تحية محملة بالخيرات والنعيم عليك أيا كان مكانك في هذه الدنيا، أيا كان دينك، أيا كان جنسك، وأيا كانت جنسيتك. حلقة النهاردة أو لايف النهاردة مهم، ويمكن بصراحة أنا ما كنتش ناوي في يوم من الأيام أعمل حاجة في الموضوع ده، ولكن مع اللي أنا شفته وبعض الجلسات اللي بتجيلي ونتائج كتير شفتها لها آثار مختلفة، المعظم فيها ما كانش زي ما أنا عايزه، بما إني بحب دايما من وجهة نظري أبين أساسيات أو أدوات تقدر لما أنت تستخدمها في حياتك تبقى عندك معيار كده وترمومتر يبدأ يكشف لك إزاي تستفيد من معلومة وإزاي تخلي بالك من معلومة تانية. وفي البداية موضوع اللايف بعنوان مفهوم الطفل الداخلي، هو نشأ إمتى؟ إيه إيجابياته وإيه سلبياته وإزاي تتعامل معها. بس في البداية لو أنا سألتك سؤال وقمت قايل لك أنت طفل، يا طفل، قول لي إيه اللي هيتكون جواك؟ إيه معنى أصلا طفل جواك؟ وخلي بالك لأن النقطة دي اللي هنبني عليها كلامنا، وفي معلومات كتير دقيقة وخطيرة هتيجي إن شاء الله بعد شوية. في بعض الناس كلمة طفل ممكن تبقى بالنسبة له شتيمة، لأن هي بالنسبة له معناها مفيش وعي، بالنسبة له معناها تفاهة، بالنسبة له معناها مثلا مش مدرك. وفي حد تاني طفل ممكن تكون بالنسبة له معناها أنه بسيط، معناها أنه طيب، معناها أنه على الفطرة. وفي حد تالت ممكن تبقى طفل بالنسبة له معناها أن ما بكلكعش الأمور وأنا عايش يعني فطرتي وبسطتي، أنا عايش حقيقي، أنا صادق، أنا بحب من قلبي، أنا بعرف أعبر بصدق. فكل كلمة هي ليها مفهوم ومدلول عند الشخص اللي بيسمعها. الخطورة اللي حصلت إن لما المصطلح ظهر كل واحد من وجهة نظري في اللي حصل، كل واحد أسقط مفهوم الطفل بالنسبة له وطلع منه معلومات. فبحسب مفهوم الطفل عندك ممكن تخرج معلومات مصيبة تودي في داهية، ممكن تخرج معلومات مفيدة تعمل تطوير ونجاح في حياتك. لأن في بعض الناس بالنسبة لهم الطفل يعني ضعيف، يعني منتهك، يعني متحكم فيه، يعني مذلول، يعني ضحية، يعني مسكين. وللأسف الفئة دي كانت الأكتر اللي صدرت المعلومات دي لبعض الناس. وفي البداية عايز أقول حاجة المفروض إنها بديهية، والمفروض بقى اللي بيتابعني من زمان يبقى عارفها وعنده وعي بيها، إن أنت وعيك وسلوكياتك تجاه شيء هو اللي بيطلع النتائج، مش المعلومة اللي أنت خدتها. كلنا فاهمين ومفيش حد عنده اختلاف إن الكتب اللي ربنا أنزلها السماوية هي موضوع علشان تخلي حياة الناس جنة، ولكن في القرآن مثلا هتلاقي إنه مخصص يعني فيه شفاء وهدى ورحمة للذين يؤمنون. وخلي بالك بقى، والذين أظلموا هو عليهم عمى. فهمت قصدي؟ أو الذين كفروا هو عليهم عمى. فإذا البناء المعرفي أو الوعي مؤمن أو كافر بيشكل هتستفيد إيه من كتاب الإله. ممكن يبقى هو نور وشفاء ورحمة، ممكن يبقى عمى ويوديك في داهية. ولا يزيد الظالمين إلا خسارة، ممكن يزودهم خسارة وضياع. يقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا وما يضل به إلا الفاسقين. فهو اتكلم عن حالة ظلم، عن حالة فسق، عن حالة كفر ممكن تودي في داهية بمعلومة إيجابية إلهية. فما بالك بقى بالمعلومات العادية البشرية اللي جاية من بشر أو من علماء بيبحثوا وبيتطوروا. خليني في البداية أقول هو نشأ أصلا مفهوم الطفل الداخلي ده، بدايته أو جذوره نشأت منين؟ يمكن أول حد بدأ يتكلم ويربط المشاكل النفسية والحياتية بمرحلة الطفولة هو اللي بيسموه أبو علم النفس سيغموند فرويد. هو أول حد بدأ يربط موضوع المشاكل بالعلاقة ما بين الطفل وأمه والطفل وأبوه، وخصوصا العلاقة الجنسية، وبنى عليها مبدأ التحليل النفسي.
بعد كده في عالم تاني اسمه جون بولبي بدأ يطلع نظرية اسمها الارتباط العاطفي، وبدأ يحدد باختبارات هو عملها علاقة الطفل بأمه وبأبوه وتأثيرها على حياته اللي جاية، وبدأ يتكلم في الموضوع ده. وده من ضمن الناس اللي أسهموا بقوة في بدايات المفهوم ارتباط الطفل والعلاقة القديمة في حياته باللي بيحصل له في المشاكل النفسية أو في أمراضه اللي بيعاني منها. أكتر حد أو أول حد استخدم مفهوم الطفل الداخلي كان كارل جوستاف يونغ العالم السويسري. ويمكن كارل هو صديق فرويد، اتعرف عليه يمكن 1900 تقريبا وخمسة، وقعدوا أصدقاء حوالي 7-8 سنين إلى أن بدأ يعني يبقى فيهم خلاف فكري. وكارل يونغ هو أول من أنشأ منظومة كده واتكلم فيها عن الطفل، حتى سماها الطفل الإلهي Divine Child، وبدأ يحدد سمات لهذا الطفل، وحدد 7 سمات خلاص. وبعدين بدأ بعد كده يجي عالم تاني اسمه جون براتشو، ويمكن جون براتشو في الثمانينات، يعني يمكن علماء النفس في الأوائل في أواخر الأربعينات وأوائل الخمسينات لما بدأوا يكتشفوا موضوع ارتباط المشاكل مع الطفولة. لكن جون براتشو هو أول حد في العصر اللي ظهر فيه الميديا بدأ يطور المفهوم، وهو كاتب ومتحدث تحفيز يعني. ويمكن اللي ساهم في شهرته كانت أوبرا وينفري، في إن هو يبدأ يحدد بدقة مفهوم الطفل الداخلي الانر تشايلد، ويبدأ يطلع تدريبات وميديتيشنز وحاجات قوية إزاي أتعامل معاه لتقليل أو لتحجيم أو لعلاج وتشافي الجروح بتاعته أو المشاكل اللي في الماضي. ثم بدأ الموضوع يتفاقم، وبدأت الناس تاخده، وطالما دخل ناس كتير في مفهوم ما، الوعي بتاع كل حد دخل بيأثر على المحتوى اللي بيقدمه، وهنا تكمن الخطورة. هعيد المعلومة تاني، وعي كل إنسان بياخد مفهوم ما بيشكل المنتج بتاعه، وبالتالي الوعي ده لو في بعض الحاجات اللي مش مظبوطة هيشكل المنتج بتاعه اللي بيخرج للناس. ويمكن بطبيعتي أنا ما بحبش أتكلم على أفراد ولا بتكلم على أشخاص، ولكني بتكلم عن معلومات. ويمكن اللي عارفني من زمان عارف ان انا من فضل ربنا بتحاشى، عشان ما تبقاش غيبة او نميمة، ان انا بتحاشى اتكلم على اشخاص. فانا هنا بتكلم على معلومات، يعني عملا بمبدأ سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم لما كان بيشوف حد بيعمل حاجة غلط كان بيقول ما بال أقوام يفعلون كذا وكذا، ما بيحددش حد بالاسم ولا يطلع يتكلم على الملأ عليه عشان ما تبقاش كأنها فضيحة. فالفايل ده نصيحة مني لكل زملائنا اللي شغالين في المجال والعاملين في مجال الوعي أو علم النفس أو الصحة النفسية. يا ريت خلوه كده يعني قدامك من ضمن المعلومات المتاحة. مفيش إنسان في الكون بيدعي إنه عنده المعلومة الصحيحة أو بيدعي إن معاه الحق، ولكن دي وجهة نظر، خليها في عينك عشان تبقى منتبه ليها، وانت كمان بتقدم معلومات للناس أو وانت بتستقي معلوماتك من آخرين في مجال الوعي. لأن الناس دلوقتي بقى الانترنت مفتوحة، فكل التيارات الفكرية كل مستويات الوعي بتقدم معلومات دلوقتي. وخلي بالك عشان دي حته مهمه جدا، كل المستويات الوعي الديني. يعني هديكم مثال، مثلا كارل يونغ اساسياته اصلا كانت دراسته مسيحيه، وبدأ يدرس، اهتم جدا بالجانب الروحاني، واهتم جدا بموضوع الروح ومفهوم النفس وارتباط حتى كان من ضمن مفاهيمه كان مقدم ان في نوعين من الروح، واتكلم عن جزء منها اسمه الجانب المختص بالروحانيات والجانب المختص بالحياة والحياة اللي انت عايشها والماديات والاسقاطات الواقع اللي حاصلة في الواقع. واهتمامه بالتأملات بالذات، ودي يمكن رسالة كده خفية لبعض الناس اللي يقولك التأملات ده كذب وده معرفش مين. ان كارل يونغ من علماء النفس الكبار كان بيمارس التأمل، ويمكن ده اللي خلاه يكتشف معلومات مهمة أسهمت في علم النفس بقوة وجعلته واحد من أعمدة علم النفس. الوعي بتاع البني آدم ودراسته سواء كانت علمية سواء كانت دينية سواء كانت مجتمعية بحسب العادات والثقافات والكلام ده ثقافية، يعني بيأثر على المنتج بتاعه. فمهم نكون واخدين بالنا من الحتة دي. ليه بقول الجملة دي؟
لما واحد، هديكم مثال ديني ومثال علمي عشان تدرك ازاي ممكن تكون معلومة إلهية حد ياخدها ويدمر بيها ناس لأنه وعيه عنده مشكلة. خلاص؟ لما، ودي هتشوفوها كتير قوي قوي، ويمكن من ضمن أقوى الحاجات اللي بنسفها من أول ما طلعت 2009 ولا حاجة على السوشيال ميديا يعني. فكنت مركز قوي أنسف المعلومة دي بالذات. حد عايش بوعي الضحية، إن أنا دايما ضحية، وإن أنا أسير، وإن أنا مسكين مش عارف أتصرف، كأني قطعة شطرنج وتحرك كما شاءت الظروف أو كما شاءت الأحداث أو كما شاء بابا وماما أو كما شاءت الحكومة أو كما شاء رصيدي في البنك أو كما شاء شركتي ومديري ورؤسائي. المهم إن أنا ضحية. فالوعي ده لو دخل على آيات ربنا هيمسك آية بتقول إيه؟ ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين. هوب، يبقى ربنا اللي بيعمل لنا وربنا اللي بيسوي لنا وأنا ضحية، والمفروض بقى أصبر واحتسب. فده وعي دخل على آية خدها من كتاب سماوي المفروض نكون بناخده كامل عشان ندرك، نشوف الآيات المتشابهة والآيات المحكمة عشان أفهم الصورة كاملة، مش أخد حاجة كده بحسب وعي وأسقطها وصدرها للناس. حلو كده؟ المعلومة هياها. حد تاني واعي إن ربنا جعلني خليفة، وواعي إن ربنا سبحانه وتعالى قال لنا ما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير، يبقى أنا عملت حاجة جابت لي مشاكل. أولما أصابتهم مصيبة بما كسبت أيديهم ذلك بأن الله لم يكن مغيرا نعمة أنعمها على قوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. دي كلها آيات محكمة بتحط لك القاعدة الرئيسية، يمكن اتكلمت عنها بالتفصيل في فايل اسمه سيكولوجية الابتلاء. فلما يدخل بهذا الوعي هيبص للآيات دي هيبدأ يفهم ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات، إن ربنا بيقول لي أنواع الابتلاء اللي هتجيلي لما أكون مستحقه. لما أنا أعمل حاجة تجيب لي ابتلاء دي أنواعه. وصلت؟ هيلاقي آية في القرآن بتقول بسم الله الرحمن الرحيم فأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه، ما ده ابتلاه فيقول ربي أكرمن، وأما إذا ما ابتلاه فقدر عليه رزقه فيقول ربي أهنن، كلا بل لا تكرمون اليتيم، وأما الأسباب اللي بتخليك يجيلك الابتلاء السلبي. يبقى أنا بقى عندي وعي مختلف، فأنا بقيت حتى بقرأ آيات ربي الكتاب اللي موجود نازل من السماء بوعي مختلف. وبالتالي الخطورة بقى في وعي الضحية يصدر معلومات في الدين بالحتة دي. طب ده من الناحية الدينية كمثال ديني. لو خدناه من الناحية النفسية، احنا كلنا عارفين ان اساسيات خروج الانسان من اي مشكلة في الحياة هو الاعتراف بان انا المسؤول. انا المسؤول اللي حطيت نفسي في الظرف ده او في الموضوع ده بسبب شيء انا عملته. وبعض الناس اللي بيعترضوا على الفكرة العلمية دي دايما بقول لهم طب ده احنا عندنا في الدين المعروف حتى التوكيد. بعض الناس فاكرينه دعاء، هو مش دعاء. التوكيد، التأكيد اللي بيخرجني من مصايب. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. أنا عامل حاجة، أنا اللي كنت من الظالمين، فعشان كده جالي مشاكل. لما تقر وتعترف إن أنت اللي من الظالمين، أنت المسؤول، أنت اللي بإيديك عملت أشياء جابت مشاكل، وفي نفس الوقت أنت اللي لو عدلت هتطلع منها. لما تكون بتتكلم بالوعي ده هيبدأ الموضوع يتحل. بعض الناس بقى اللي عندهم وعي الضحية، وعي إن أنا للأسف أسير، بياخدوا أول ما يسمع كلمة طفل داخلي يقوم واخد الموضوع ويسقط كل مشاكل حياته وكل دنيته وكل عرقلته. الطفل الداخلي اللي كان فيه مشاكل والحاجات اللي حصلت لي في الماضي والأحداث، ويفضل عايش ضحية ويفضل يدور حوالين نفسه. ليه؟ أصل الطفل عندي كان فيه مشكلة، أصل كذا كذا. خليني أقول لك مثال وعارف إجابته، ولكن فكر معايا فيه بعمق. لو أنا دلوقتي نازل أمشي في الشارع، لقيت واحد على الأرض واقع وإيده مكسورة، عنده كسر في عظم الذراع مثلا، إيه اللي المفروض أعمله في التوقيت ده؟ واحد، لو أنا دارس طب وعارف أتعامل إزاي مع الحالة، بسرعة هبدأ بعمل إسعافات أولية وهبدأ أساعده. لو أنا مش دارس،
بسرعة هبدأ أشوف الإسعاف واتصل بالطوارئ وناخده بسرعة على المستشفى، وأول ما يوصل للطوارئ في المستشفى هياخدوه عشان يدخلوه بسرعة يتعاملوا معاه. عمرك سألت نفسك سؤال، أو عمرك تتخيل إن في حد من اللي هنقابلهم دول في المستشفى يقول ثانية واحدة أنا عايزك تقول لي إيه السبب اللي حصل له في الطفولة أو في الماضي أو من ساعتين خلى الإيد تتكسر؟ ولازم نعرف بالتفصيل هي اتكسرت إمتى واتكسرت فين، وكان بيقول إيه لما كسرها، وكان راكب عربية لونها إيه، والعربية دي 4x4 ولا عربية سيدان ولا عربية SUV، ولا عربية كهرباء ولا بنزين. ايه كل التفاصيل اللي هتدخل نفسك فيها دي؟ يا عم في عندي كسر اتعامل معاه. وهي دي المشكلة، ان اي ظرف حاصل على المستوى النفسي بيعمل اشياء سلبية جوايا. انا هدخل اتعامل معاها حتى لو ما عرفتش انا ايه اللي حاصل، لو انا مش مدرك ولا فاكر لان كلنا مفيش بني ادم على وجه الارض بيقدر يبقى متذكر وفاكر كل اللي حصل له قبل 6-7 سنين. مفيش انسان في الدنيا بيعمل كده. وده اللي عمل للي بيسمع معلومات كتير عن الطفل الداخلي، عمل له دربكة وعمل له لخبطة في حياته ودخله في دوامات لانه حاسس بالعجز. مين اللي يقدر؟ يعني انا دلوقتي اهو بعتبر نفسي واحد فاهم في علم النفس بقالي فترة، انا عمري ما هقدر اجيب ذكريات الماضي ولا اقدر اعمل ديجن جوه لغايه ما افهم ايه اللي حصل. اصل بابا في الموقف ده لما عمل لي كذا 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 حصل لي كذا. دي مصيبه لو انا اعتمدت ان انا اتشافى او ابقى سعيد او ابقى غني او ابقى ناجح اني اعالج ده. هي دي الكارثه. يا عم انت عندك مشكله تعامل معاها، عندك كسر تعامل معاه، عندك جرح تعامل معاه. مش لازم تعرف مين اللي عمله ولا عمله ازاي ولا كان ماسك مشرط شكله عامل ازاي اللي بيعورك ده، ولا كانت سكينة ولا ساطور ولا كان بيزعق ولا كان بيبتسم وبيعملها. مش مهم، انت في جرح تعامل معاه. وزي ما المادة، عشان كده ركزوا معايا كده في معلومة بقولها دايما في كورس اسمه شفرة الكون، يمكن هو لسه منزلش وربما ينزل السنة الجاية ان شاء الله 2024. من ضمن أقوى معلومات الحياة اللي فادتني، وخصوصا لما كنت داخل عندي مشاكل وعندي لخبطة، ثم اتفتحت على العلوم اللي موجودة دلوقتي في العالم ما بين الطاقة وما بين التأمل وأنواعه والهيلينج وأنواعه والهوليستيك هيلينج وكل التفاصيل دي، كان في معلومات كتير متضاربة لأني كنت بحضر لمدرسين كبار ودكاترة كبار من كل تيارات العالم، ناس من مختلف الديانات معايا، وللأسف ما لقيتش حد منهم كان دارس الديانة الإسلامية، اللي درس الديانة المسيحية واللي درس الديانة اليهودية واللي درس الديانة الهندوسية وتيارات مختلفة، وكل واحد بياخد المعلومة العلمية ويصبغها بالدين بتاعه. يعني لو حد مش دارس دين هيفكر لو بيسمع معلومة من حد هندوسي ان دي ديانة هندوسية، زي بعض الناس اللي للأسف مش فاهمين فبجهل يقول لك لا دي هندوسية دي بوذية. هي زي الكهرباء بالظبط. وبالتالي لما الواحد بقى عنده معلومات وبدأت أحس إنها مصطبغة بديانات، لأن كانت دراستي أصلا دينية من صغري، فبدأت أخد بالي المشكلة حاصلة فين، وبدأت أرجع كل معلومة أنا مش عارف أمسكها ولا عارف أقيسها ماديا ولا معمليا إلى الأصل بتاعها الديني عشان أقدر أعرف هي صح ولا غلط، لأني عمري ما هعرف. أو أخضعها لتجربة لو مش قادر أمسك، لو ما كانش عندي حتى الوعي اللي يخليني أعرف أصلها الديني عامل إزاي، هعمل تجربة فيها، لأن الأساس أصلا واضح. الأساس اللي هو إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم، ده واضح إنها المسؤول. الأساس إن كل حاجة ربنا وحطتني فيها في الأرض أنا قدها، لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، أنا وسعها. فأنا وسعها إزاي وانا بعتبر ان في طفل قاعد مشوه جوه طالع عين اللي خلفه، ابو اللي جابه، ام اللي جابوه، هو اللي ملخبط لي الدنيا معايا؟ فين وسعها دي؟ وسعها ازاي وانت قاعد بتعاني بقالك 4-5-6 سنين بحجة ان طفلي حد خربشه في تحت باطه مثلا، وانت مش فاكر كان بيخربشه امتى ولا كان ماسك قوي بيخربشه؟ ايه ده؟ فتم تلاعب بالمفهوم وتم دخول معلومات كتير. يعني من ضمن الحاجات الغريبة اللي انا سمعتها، طبعا بدون ذكر اسماء، بس ركزوا معايا، هقول قاعده وبعد كده اقول الحاجه الغريبه اللي انا سمعتها. في قاعده مهمه جدا في الحياه بتتكلم على ان بعض الناس منظورهم ابيض واسود. دي يمكن نتكلم عنها بالتفصيل في كورس اختراق المجال الطاقي، نظريه الالوان الابيض والاسود. المهم، وحتى اتكلمت عنها في محاضره مجانيه موجوده اسمها الوان الحياه.
على اليوتيوب عندي على القناه، او على دريم، على قناه دريم اي ثينك، ما خدتهاش عندي تقريبا. المهم، اللي ماشي بعقليه ابيض واسود بياخد الحياه بلوكات، يا ابيض يا اسود. موقف واحد حصل خرب الحياه كلها، يعني هو الدنيا كلها عنده بلوكات ابيض واسود، وبالتالي بيصدر لو هو عقليته ابيض واسود طبيعي جدا يقول معلومه خطيره سمعتها من كذا حد، وجات لي في الاسئله وشفتها في جلسات. يقول لي اصل انا حد قال لي ان انا حصلت لي مشكله وانا في سن 3 سنين وقفت لي حياتي، وقفت لي نموي، خربت لي عمري من يوميها، فانا دلوقتي عمري 3 سنين. قلت له نعم يا اخويا، بجد والله العظيم عمرك 3 سنين؟ قال لي وكان مقتنع. اصل حد قال له كده، انت عمرك متوقف عن 3 سنين عشان موقف حصل، عشان ظرف انت مش فاكره. ايه الدوامه اللي دخل نفسك فيها دي؟ ايه اللخبطه والكلكعه دي؟ في حاجه اسمها حد عمره يتوقف عشان ظرف حصل، عشان موقف حصل؟ لا. طيب ايه المعلومه اللي انا شايفها من وجهه نظري صحيحه في الحته دي؟ ان كلنا طول الوقت اعمارنا، خلينا نتكلم في الحته دي بدقه. في حاجه اسمها عمر الجسد، وفي حاجه اسمها العمر العقلي. خلاص، العمر الجسد الطب مسؤول عنه، يحدد لك جسمك ويشوف انت عمرك قد ايه ويبان، وده اللي كلنا لما نتكلم عن العمر بنشوفه بالجسد. حلو كده. في حاجه اسمها العمر العقلي، الادراك والعمليات العقليه، ودي اللي علم النفس بيدرسها. ولما حد طبيب نفسي يقول لك عمرك العقلي توقف عند مرحله معينه، ده مرض نفسي ما ينفعش حد يقوله الا لما يكون متخصص وعنده ادوات وعنده مقاييس معينه لقياس الشخصيه ولقياس العمر العقلي، وبناء على هذه المقاييس يقدر يحدد العمر العقلي مقارنه بالعمر الزمني او عمر الجسد. حلو كده. فاللي يقول ان العمر توقف دي مصيبة سودة، لانه بيتكلم في حتة خطيرة بتعتبر مرض نفسي في علم النفس. طب في حاجة ثالثة بقى، اللي هو عمرك في مجال الوعي، ودي طول الوقت الحاجة اللي احنا ما درسناهاش عمرنا فيها صفر. يعني انا النهاردة عمري في الوعي في الطيران صفر، يعني عمري قبل الطفل، لسه جنين يلا. فانا عمري ما اتعلمت اسوق طياره ولا اعرف بتتساق ازاي، ولو حد حطني على كرسي الطيار مش عارف كل زرار ولا كل جهاز بيعمل ايه. فانا عمري هنا طفل. روح خد كورس عند حد متخصص على حسب الدوره الزمنيه بتاعت الدراسه الطيران، على ما اذكر تاخد لها 2 أو 3 سنين. 3 سنين بقى عمرك بروفيسور، بقى عمرك حد بقى اساسي كبير شاب يافع، عمر الرشد في المجال ده. يعني عايز تقول لي ان احنا هنفضل طول الوقت في اشياء معينة تفصيلية ما عندناش معلومات فيها، هنبقى صغيرين. واحد النهاردة عمره في حياته ما درس عن الثقة، ولا عرف ازاي يبقى واثق، ولا عرف ازاي ينمي شخصيته، هيبقى طبيعي جدا في الحتة دي هو عمر جنين مش طفل حتى. فما يجيش حد يقول لك ان اللي عنده مشكله في الطفوله هيبقى دايما ما عندوش ثقه وعنده تأنيب عالي. لا يا حبيبي، روح ادرس ثقه، التأنيب يروح على طول، ولا طفل داخلي ولا كلام فاضي. انت ما عندكش معلومات عن الثقه. التأنيب اول علامات اللي عنده مشكله في الثقه، اللي عنده تأنيب، الشعور بالعار. اذا هو مش واثق، مش مقدر نفسه، ما عندوش التقدير الذاتي، وبالتالي ما تعلمش ازاي يقدر ذاته. روح اتعلم قدر ذاتك ازاي، يختفي التأنيب وتختفي المعاناة، ولا طفل داخلي ولا شيخ داخلي. وصلت؟ وبالتالي المشكلة اللي بتدوم بقى ان انا قابلت ناس عندهم مشكلة في الثقة وما فكرش ياخد له كورس عن الثقة اللي موجود في كل حتة، الناس كلها بتتكلم عنه. بالمناسبة يمكن هينزل حاجة فيه قريب في الأكاديمية ان شاء الله. وبالتالي ما فكرش يدرس عن الثقة، وقاعد بقاله، كان عندي حد بقالها 3 سنوات بتلف عشان الطفل الداخلي عندي انا عايشة مشاعر العار ومشاعر التأنيب. ليه الطفل الداخلي؟ ما اعرفش ابويا كان بيعمل ايه، امي كانت بتعمل ايه، وفي حاجات مش فاكراها، ويلا نخش جوه بقى عشان نبدا ندور ونفتكر امتى حصل العار وامتى حصل ايه ده كل ده. ليه افضل اسير؟ وليه افضل بعاني؟ وليه بعض الناس يعني مع الاحترام للجميع، يعني ان انت وانت بتروج لحاجه انت بتقدمها ولا كورس بتقدمه، تدخل الناس في دوامات وتبدا ترسم لهم ان حياتهم كلها خربانه، والحل هو الموقف اللي هتقدمه او الكورس او المحاضره. ليه
اديلهم معلومات، اديلهم وعي، اديلهم حاجه في ايديهم يستفيدوا منها، وخلاص استفادوا بقى بيتطور، بس عايز زياده خش خد كورس، ده الطبيعي. مفيش حد في الدنيا هيبقى نفس المعلومه المجانيه هي نفس المعلومه المدفوعه، ده شيء مفروغ منه. لكن انا اوهمه او استخدم السمات الشخصيه اللي موجوده، زي واحد عنده تانيب، او واحد عنده عار، او حد مثلا الثقه عنده فيها مشكله، او واحد مش عارف يتعامل، عنده مشكله في العلاقات، او واحد عنده مشكله مثلا في المال وما عندوش ماني مانجمنت، والكلام ده كله اللي هي مشاكل محتاجه وعي، او مسقطها على الطفوله. لا، دي حاجات محتاجه وعي، محتاجه ادراك، محتاجه معلومات. يبقى اول حاجه نستفيدها ان في 3 اعمار موجوده في حياتنا، في العمر بتاع الجسد، وفي العمر بتاع النفس خلاص اللي هو العقل يعني، وفي العمر بتاع الوعي اللي بينبثق منه بقى انفعالاتي ومشاعري. لان برضو سمعت بعض الناس يقول لك ايه، لو انت بتعاني من مشاكل نفسيه كتير، وعندك مشاعر سلبيه كتير، وعندك معاناه كتير، يبقى الطفل ده عندك فيه مشكله. لا، انت ما عرفتش تتعامل مع الحياه. اللي عنده مشاعر سلبيه كتير عقليا ما تدربش زي حيد. بس الحياد، ركز معايا في الحته دي، الحياد هو اهم واكبر وسيله. يعني عارفين لو في كبسولة كده بتخليك تبقى شباب، وفي كامل الصحة، وفي كامل العافية، وفي كامل النجاح، وفي كامل الثراء، وفي كامل السعادة، وفي كامل السلام الداخلي، وفي كامل البهجة، وفي كامل النعيم، كبسولة الحياد اللي اسمه في الدين الصبر. انك تكون محايد، الرضا، accepting، انا متقبل اي شيء، حالة الاكسبتنس دي. طب عكسها هو ايه؟ الرفض. هو سبب كل المشاكل النفسية في الحياة. يعني لو جيت ألخص علم النفس كله، وقلتها 500 ألف مرة قبل كده، بالأمراض النفسية اللي حصل فيه كلها سببها الرفض. إذا رفضت الماضي، ضيق، خنقة، معاناة، عذاب، ألم. رفضت المستقبل، خوف، توتر، فزع، رعب، والفوبيات كلها. رفضت الحاضر، ملل، زهق. رفضهم كلهم هو اللي بيعمل اكتئاب والتفكير في الانتحار. فاللي عنده حالة اكتئاب شديدة وعنده ألم نفسي شديد، معناه ال3 دول بيعملهم رافض ماضي، رافض حاضر، رافض مستقبل. طيب اتعلم ازاي احيد، اتعلم ازاي ما ارفضش، يتفك كل الكلام ده حتى لو ما عرفتش اي حاجة عن الطفولة. خلي بالك، انت بدأت ترفض عشان في الطفولة اتعلمت ترفض. اوكي، انا خلاص بقى مش عايز اعرف مين اللي علمك، ولا كان بيعمل ايه وهو بيعلمك، ولا كان بيضربك وهو بيعلمك، ولا بيغتصبك وهو بيعمل لك، ولا كنت، مش مهم اعرف الكلام ده. المهم اعرف ان في عندي حالة رفض. يلا، في كسرة اهو، والايد خرجت عن مكانها، يلا نركبها. مش مهم اعرف القصة behind الموضوع ده، القصة وراء الموضوع مش مهم اعرفها، لان مش كل حد يعرفها. في علماء متخصصين في جلسات نفسية متخصصة ممكن يعرفوا، لكن مش كل الناس علماء، مش كل الناس متخصصين. وبالتالي من الخطأ ان انا ابدأ اتكلم في ديتيلز تفصيلية مع ناس اصلا مش دارسة. يعني هديكم مثال كده، هو ينفع حد دارس كلية طب واخد الامراض ولا الفارماكولوجي؟ عارفين كتاب الفارماكولوجي اللي دارسين طب او صيدله فاهمين اللي انا بقوله ده، كتاب الفارما اللي بيتكلم عن التفاصيل كلها بتاعه الادويه وبتاعه الامراض والاعراض معايا، ويحكي لك تفصيل. زي مثلا حتى الDSM-5 بتاع علم النفس اللي بيتكلم عن كل الامراض النفسيه اللي موجوده، ده كتالوج الامراض النفسيه في علم النفس DM5 معايا، او DSM-5 اقصد. المهم، فتخيل بقى حد دارس الفارما والامراض واعراضها، او دارس الامراض النفسيه بتفاصيلها، وخارج يعمل كورسات ومحاضرات للناس العاديه عن تفاصيل الامراض، هتلاقي 500 الف نوع مرض هتتشتت منه. هو قاعد يدرس الكلام ده في 7 8 9 10 سنين، جاي بيقدمه لك في كورس 4 5 6 ساعات. شيء طبيعي هتتلخبط وتتشتت، لان دي مش شغلك انت، دي مش حياتك انت، مش ده اللي مطلوب منك. وصلت؟ اللي مطلوب منك تعرف القاعدة العامة، انك تبدأ تاخدها وركز في اللي هقوله وفي دقة اللي هقوله. فلما هتعرف القاعدة العامة وتتعامل معاها، هتبدأ بنسبة 90% من كل اللي بيشوف المعلومة العامة هيبدأوا يجنوا ثمار رائعة. هيتبقى 10-15% اللي كان عندهم أحداث عنيفة كبيرة في الحياة، وفي الغالب هم فاكرينها وعارفينها، بس مش عارف يتعامل معاها، وبل عارف اتعامل معاها ازاي ومحدد المشكلة، ولكن مشاعرها عندي عنيفة وما عنديش القدرة اتعامل معاها. هنا هقول له خلاص، تعالى روح لحد متخصص هيعمل لك جلسة في الحتة دي. مش مهم تبقى دارس انت كل الكلام ده،
وصلت؟ مش مهم كل الناس تكون دارسة كل الطب، هتروح لحد متخصص في الحالة دي عشان يعمل لك، بس انت بقيت عارف الإسعافات الأولية، عارف القواعد العامة. وخدها قاعدة بقى في الجانب النفسي، كل ما أدركت القواعد العامة من بدري كل ما حميت نفسك، كل ما تدركت في الحياة بصورة كبيرة. حلو كده؟ يبقى خلينا نخلص لقاعدة في الحتة دي. شيء طبيعي احنا بنسجل معلومات من يوم ما اتولدنا، شيء طبيعي البيئة بتأثر عليا، الأصدقاء بيأثروا عليا، نوعية التعليم اللي خدته في المدرسة بيأثر عليا، تعامل بابا وماما معايا بيأثر عليا، جيراني في التعامل وأصدقائي بيأثروا عليا. ركزوا معايا بقى، أعادي مع نفسي وسرحاني وتفكيري أكبر مؤثر عليا من أيام الطفولة. يعني إيه الكلام ده؟ يعني ممكن بابا وماما يروحوا يضربوا طفل، يقوم قاعد مع نفسه كده ويقول هما بيضربوني، طيب أنا هوريهم بقى أن أنا ناجح وأن أنا هعمل اللي أنا عايزه رغم أنف أي حد. ده عمره في حياته ما يحصله مشكلة من ضرب بابا وماما. ده هيخليه حافز، يبقى هو نفسه خلى نفس الظرف حافز قوي يدعمني، يخليني ما عنتش مستني حد من بره يحفزني ولا مستني دعم من حد، وبالتالي أنا ببني أساس قوي. وياما ناس كتير طلعوا من تحت رحم الفقر والمعاناة، والأسر اللي مش متعلمة اللي كانوا بيضربوهم وبيجلدوهم وبيلسعوهم. أنا أعرف حد من أصدقائي الناجحين كان أهله كده عندهم قناعة أن أنا أجيب المعلقة أسخنها على النار والسعوا بيها، ولكن الأحداث دي كلها طلعت منه راجل لا يشق له غبار، يتحط في أي موقف يكسر الدنيا. ليه؟ حديثه الداخلي مع المواقف دي كان حديث تحفيز، كان حديث فيه قوة، كان حديث فيه هنتصر رغم أنف اللي بيحصل، كان حديث في يوم من الأيام أنا هخرج من كل ده وهعدي. فلما طلع نجح جدا بمنتهى القوة منطلق. حد تاني نفس الحدث، أصل بابا قفل الباب في وشي، أصل ماما قالت لي أنا مش طايقاك، موقف في أنظار بعض الناس بسيط، يقوم واخد الكلمة وينهار ويتدمر. حديثه الداخلي رغم أنه طفل، حديثه الداخلي هو اللي خلاه يبدأ يحط قناعة سلبية ويبدأ يراكم ويبدأ يرمي ويعمل لايرز، طبقات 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 طبقات. الطبقات دي كلها تراكمها يؤدي إلى مصايب كتيرة في الحياة. يقوم بعد كده لأنه عاش دور الضحية من بدري، يقوم بعد كده اللي حاصل يجي في المستقبل عاوز يسمع معلومات بقى ويطور نفسه، هيرجعه تاني لدور الضحية هو مش واخد باله. وصلت؟ فمهم جدا نكون واخدين بالنا من الحتة دي. يبقى طبيعي ان الهيستوري بتاعنا، الذكريات بتاعتنا فيها تشكيل للشخصية اللي حصلت. في حد بقى هيعتبر ده هو السبب وده هو اللي مسؤول وأنا ضحيته، هنا مشكلته في التعامل مع ده. مفيش حد يقدر ينكر إن اللي حصل معاك في الماضي عامل تأثير، وخلي بالكم، وهتفضل لغاية ما تموت تكتشف فيه. يلا يا سيدي، هقول المعلومة دي بعد شوية. مفيش مخلوق على وجه الأرض هيقدر يكتشف في جلسة ولا في 10 ولا في 20 كل مشاكل الماضي. حلو؟ كل الناجحين في الحياة وكل المبدعين وكل اللي عاملين نجاحات على مستوى المادة، نجاحات على مستوى التأثير في الأرض، كل مرحلة من حياتهم في الأربعينات والستينات والسبعينات بيجي يكتشف حاجات من الماضي. عادي، إيه المشكلة يعني؟ وهنفضل نكتشف طول العمر، وعمرها ما هتخلص، لأنها 7 سنين من الحفر والتفاصيل، وعلى حسب كل حد كان في بيته عاملة ازاي وحياته عاملة ازاي. وصلت؟ لكن إن أنا بقى أبقى باني حياتي وموقف حياتي وموقف مستقبلي إن أعرف كل ده، لا، مصيبة سودة، مش هقدر. يبقى طبيعي جدا أحداث الماضي بتأثر عليا، طبيعي جدا التعاملات اللي حصلت في الماضي بتأثر عليا، طبيعي جدا الأحداث المؤلمة اللي بنسميها تروماز أو اللي بقت هي على فكرة هو الحدث مش تروما، تعاملي معاه اللي خلاه تروما. يعني التروما باختصار كده هو موقف انت رفضته فولد مشاعر سلبية كتير، وبنيت معاني سلبية، فالمعاني اللي انت حطيتها فضلت متسجلة، ثم بدأ الأثر السلبي بتاعها يطلع وبقيت تعاني منها وهي متسجلة من يوم ما انت حطيت الموقف ده.
ركز معايا بقى، بس اشرب واقول لكم. فيبقى المعاني اللي انت حطيتها والتفسيرات اللي انت حطيتها والرفض اللي انت عملته هو السبب في جعل الموقف اللي بابا عمله تروما، في جعل السبب في اللي ماما عملته تروما، في جعل السبب في ان لما حد اغتصبك وانت طفلة ولا اتحرش بيكي خلاه تروما. معايا كده؟ يعني لو جبنا موضوع التحرش ده او الاغتصاب، في بعض البنات الموقف ولا كان عامل لهم حاجة في حياتهم ولا مأثر فيهم ولا حتى أي حاجة، ولكن لما بدأوا يسمعوا التدمير اللي حصل لبنات تانيين بسبب ان هم حد حرج بيهم وحد اغتصبهم بدأوا يتدمروا بحسب الوعي ده. يعني ركزوا معايا الله يخليكم، دي معلومة دقيقة. طفلة اتعرضت لتحرش وهي صغيرة، بس هي مش فاهمة ايه ده، هو عمال يعمل كده ليه، فبدأت تقلق وبدأت تبعد عنه وبدأت مستغربة ايه اللي بيحصل وبدأت تبقى خايفة وراحت تجري. وحتى لو الموضوع بقى تحرش كامل بتلامس جسدي يعني، بس هي مش فاهمة ايه ده، مش مدركاه، وراحت مكبرة دماغها ده حاجة هبل كده، انا مش عارفة ايه اللي بيحصل، انا ما اقعدش اتعامل مع الشخص ده تاني. بدأت تجري وبدأت تبعد وبدأت تحمي نفسها، تصرخ تروح لماما ما اعرفش مين، او ما تتكلمش معايا، بس تبقى مش عايزه تروح البيت ده او مش عايزه الشخص ده يكون متواجد معاها في مكان لوحدهم، وتعاملك مع الموضوع بالمنظر ده. ثم عدى الايام وعدت الشهور وعدت السنين وخلاص مفيش تأثير في حياتها. دي مستحيل يبقى الموضوع بالنسبه لها تروما. لكن لما تقعد تسمع حد بعد الموقف ما حصل قعدت منهارة في الأوضة وتبكي ومش عارفة تقول لماما وخايفة من الرعب وخايفة ان لو قالت لماما هتضربني او قالت لبابا هيطلع عيني، او شافت حد قال لمامته فاتضرب ولا اتعاقب فبدأت تبقى مرعوبة وبدأت تجيلها هواجس وبدأت طول الليل مرعوبة جدا وتحس بحالة من القهر وحالة من ان انا منتهكة وحالة من ان انا ما عنديش ظهر، وعاشت الحالة دي فبدأت تبني تروما، ثم بدأت تأثر عليها لغاية لما كبرت. الأولى ما حصلهاش حاجة من دي خالص، الموضوع عدى عادي. لما تسمع في المستقبل بعد ما بقت بالغة وبقت كبيرة القصص بتاعت دول بتبدأ هي تبني وهم تعيش فيه. عشان كده هقول لكم في الحتة دي قاعدة: إذا أنت غمضتي عينيك يا أنثى وأنت بتفتكري الموقف اللي حصل من التحرش ما عملش مشاعر، يعني ما كانش فيه تروما أصلا. بلاش وهم، بلاش تعيشي في وهم. وصلت؟ لأن نسبة التحرشات اللي حصل في العالم العربي كتير جدا بسبب ما كان يقدم في الإعلام في التوقيت ده والكبت والمنع والتربية اللي كنا بعض الناس متربيين فيها غلط. بيحصل تحرشات كتير وبيحصل أخطاء كتير معايا مع الأطفال، لكن مش كل حد بيحصل له حاجة يبقى لازم يجي نفس المشاكل بتاعتها. يعني حتى بيقال دايما في مجال الفيزياء لكل فعل رد فعل مساوي له في القوة ومضاد له في الاتجاه. لكن في المجال الإنساني لكل فعل ممكن يبقى فيه 100 رد فعل مبني على البناء العقلي بتاعك، ثم بعديه البيئة ودرجة الحرارة والمشاكل اللي قبل كده وحالتك النفسية في التوقيت ده وظروفك والخبرة السابقة والخبرة، تفصيلات كتير. ممكن موقف واحد يطلع 100 رد فعل. فللأسف اللي مش دارسين سيكولوجي في المجال من زملائنا الأعزاء بلاش تبقى واخد الموضوع وتحصر كل المشاكل في ظرف، وكأنك بتقول للناس إن لو بابا تعامل معاك بالشكل ده وانت صغير، أو بابا زعق لك أو ضربك أو أهانك وانت صغير، اللي معظمنا حصل له كده إن لم يكن كلنا يعني معايا، يبقى هتتدمر في حياتك. لا، مين قال كده؟ في ناس اتضربوا واتكسر عليهم حاجات وهم صغيرين وطلعوا ناجحين. ليه؟ هو بيتعامل بمنطق نفسي سليم، ما عندوش هشاشة نفسية. وصلت؟ عنده ما يسمى الآن بالصلابة النفسية من بدري. خلاص؟ طيب نرجع لموضوعنا بقى. ايه اللي بيخليك او ايه اللي يخليك كبني آدم دلوقتي ما تبقاش عايش ضحية ما حدث في الماضي؟ انك تبقى مدرك عقليا ان كل تأثير مشاعري هو نتيجة لها سبب. ركزوا معايا في دقة اللي هقوله. كل تأثير مشاعري هو نتيجة، يعني هو مش سبب، هو نتيجة.
وهذه النتيجة لها سبب. ايه السبب؟ 95% أفكار و5% أشياء خارجية. يعني ايه الكلام ده؟ يعني النهاردة حد عمل لي كده، وجعت، فدي مشاعر، بس دي مش أفكار، ما هي وجعت، في خبطة جامدة، ايدي اتلسعت، دي ما اسمهاش أفكار، دي حاجة من الخارج. معايا؟ شك الدبوس، وجعت، ما دي مشاعر. تخيل بقى ان كل الحاجات الخارجية هي 5% وساعات 3 وساعات 2% من مجمل مشاعرك في الحياة. طب 95% من مشاعرك تفسيراتك، الطريقة اللي انت فسرت بيها الحدث اللي حصل. حلو كده؟ فلو انت ما تعرفش اي حاجة لا عن المواقف اللي حصلت في الماضي ولا على التفاصيل ولا على الأحداث، بس حاسس مشاعر سيئة دلوقتي، ركز معايا. أنا الآن بحس بحالة من الخنقة، أنا الآن بحس بمشاعر تأنيب وعار، أنا الآن بحس إن أنا مخنوق، إن أنا متكتف، إن أنا يعني منتهك، إن أنا أيا كان، ما هي مشاعر أهي. ركز معايا بقى. لو أنا على المشاعر دي دخلت بوعي رفض برضو، فوعي الرفض هيزودها، هيخليها تزيد. وحد حط لي معلومة إن ده بسبب الطفل الداخلي، فأنت كونت رفض تجاه الطفل الداخلي، وكونت عداء تجاه الطفل الداخلي، وكونت تصور ذهني إن هذا الطفل مسكين منتهك طالع عين اللي خلفوه منهار، فأنت حطيت له وعي سيء. ثم هتبدأ تحارب هذا الطفل الداخلي، فأنت أنشأت صراع أنت في غنى عنه. هعيد الجملة تاني، فأنت أنشأت صراع أنت في غنى عنه. خد المفاجأة، لو الرفض لسه موجود وخدت كل كورسات الأرض وسمعت كل من تحدث عن الطفل الداخلي وخدت كل المديتيشنز لعلاج الطفل الداخلي والتشافي منه، وانت أصلا لسه رافض، والله ما هيحصل تشافي. يلا يا سيدي، وخد المفاجأة، ولو ما تعرفش حاجة عن الطفل الداخلي ولا تعرف حاجة عن اللي حصل ولا تعرف المشاعر دي حاصلة ليه، ولكني قررت أتقبل، فأنا عارف إن أنا متألم دلوقتي وحاسس بالخنقة، وعارف إن أنا ما عنديش معلومات ومتقبل، وعارف إن أنا مش فاهم هي جاية لي ليه، وعارف إن في معلومات متضاربة على الإنترنت في كل المجالات اللي أنا تخص الموضوع اللي عندي، ومقر إن أنا ما أعرفهاش، بس أنا متقبلها. وركز في اللي هقوله الآن. وقررت أتذوقها، هدوقها، هحسها، خلاص كده. ولما أحسها بتقبل، الوعي بتاعي هيبدأ يعلى. فأول ما الوعي بتاعي هيبدأ يعلى، هبدأ أدرك إيه اللي مخلي المشاعر دي تحصل لي. هقوم قافش فكرة بتتكرر معايا طول اليوم النهاردة، لأن لا يمكن يطلع مشاعر دلوقتي إلا ما يكون في فكرة طلعتها. فكرة مثلا تفسير سلبي، إن أنا مثلا ماليش قرار، أنا ولا حاجة. حلو كده؟ فأنا قفشت فكرة أهو، هتعامل مع الفكرة وهبدأ أفككها وأبدأ أعكسها، وبدل ما أنا مصدق إن أنا ولا حاجة، هبدأ أبني بالتوكيدات بالوعي بتاعي، بوعي لإلهي اللي خلقني، إن أنا مستحيل أكون ولا حاجة، وما خلقني ليه؟ عشوائي كده يعني؟ صدفة؟ فرقعة حصلت؟ لا. وبالتالي هبدأ أناقش الفكرة وتقبل وجودها، ثم هبدأ أفككها. فلما أفكك الفكرة وأدرك أن أنا إنسان له كينونة وعبد من عباد الله، وربنا مسخر لي ما في السماوات وما في الأرض، ده ربنا خلى الملائكة تسجد لي في سورة أبونا آدم، وبالتالي أنا بقيت مدرك قيمتي، ده الشيطان اتلعن لأنه رفض يسجد لي. فأبدأ أغير الفكرة دي. إيه اللي هيحصل أنا بسمع الكلام ده أو أنا بغير الأفكار؟ يبدأ شعوري بذاتي يتحسن، تبدأ قيمتي الذاتية تتحسن، أبدأ أحس بمشاعر إيجابية من غير ما أعرف بقى مين أول حد أهني، مين أول حد قال لي أنت ولا حاجة. مش ممكن أعرف، مش غير ما أعرف التفصيل اللي حصلت، لأن الفكرة موجودة. خدوا القاعدة المهمة دي، اللي بيفضل في ذكرياتنا صور، ألوان، حركة، أصوات، مشاعر، أفكار.
خلاص كده، ده اللي بيتسجل جوانا في اللاوعي، في ذكرياتنا. في الغالب ناس كتير جدا، ممكن اقول كل الناس، ما بيعرفوش يفتكروا الاحداث، الصور ولا الوانها ولا المكان اللي انا فيه ولا الصوت اللي كان بيتقال لي ولا ال الافكار اللي كانت محطوطه، ولكن معظم الناس بيبقى عندهم مشاعر لانها موجوده الان، فانا حاسسها. حلو كده. يبقى لما الخص كل الهيستوري بتاعي في الماضي لصوت، صوره سواء بقى متحركه او الوان، لمشاعر وافكار، انا مش هفتكر اول 3، صوت وصوره ومشاعر، لا وافكار اقصد، لكن انا حاسس مشاعر. اوكي، حلو جدا. يلا بالراحه كده. لن تستطيع معرفة المعنى أو الفكرة اللي محطوطة اللي مطلعة المشاعر إلا لما تحس القبول والحياد مع هذه المشاعر. هبدأ أحس القبول، أتقبلها، أنا داخل، أنا عايز أتألم النهاردة، أنا داخل أتألم، عايز أتوجع، يلا ونويها كده، واقعد اسمع وحس. أول ما تبقى متقبل مش حالة الرفض ولا حالة النفور دي، الجسم هيسترخي، فدرجات الوعي بتبدأ تعلى، هتبدأ تلقط المعاني. ايه المعنى اللي انا حاسه؟ انا حاسس بان انا ايه دلوقتي؟ انا ليه متألم الألم ده؟ غوص جوه في المشاعر دي، هيجي لك الفكرة. ابدأ فكك الفكرة. عشان كده يمكن اول كورس انا عملته هو قوة كلمة وتفكير، ده اساس كل الكورسات، لانك لو ما ظبطتش افكارك الحياة هتلخبط وهتلف حوالين نفسك. وبالتالي مهم تكون فاهم ازاي اتعامل اول مرحلة وانا داخل مجال الوعي كده، اتعامل مع افكاري ازاي، لانها هي المولدة للمشاعر وهي المولدة لنجاحك او فشلك. بل بالعكس، افكارك هي اللي هتدخلك جنة او نار في الاخر. يلا يا سيدي، لو انت افكارك سيئة عن الاله هتخش جهنم. لو افكارك سيئة قادتك لفعل سلوكيات سيئة زي اللي طلع يحرق القرآن ده ويستهزئ بيه، ما افكاره اللي عملت كده، هتدخله جهنم، جهنم في الدنيا وجهنم في الاخرة. وافكارك هي اللي دخلك جنة. فالاصل جوه، ان الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بانفسهم. يبقى مهم جدا جوه دي اولها فكرة. عشان كده دايما الخطاب في القرآن يعقلون يدركون أولي الألباب يتفكرون. ده المهم. مش هربطها بحدث في الماضي، مش هربطها بالماضي وابقى عايش أسير الماضي، لا، هي الفكرة موجودة دلوقتي، الفكرة مستمرة معاك لغاية دلوقتي، مشاعرها اللي هو جزائها مستمر معاك لغاية دلوقتي وهو فضل مستمر. يبقى تعالوا كده نرجع بالماضي كده بقى. الحدث اللي حصل بره أنا كونت فكرة بناء عليه، بناء على التعامل الفكرة ولدت مشاعر، وبقيت الفكرة مع المشاعر عالقة في ذهني حتى هذا اليوم. إن شاء الله ما عرفت اليوم ده حصل إيه ولا إيه اللي حصل، أنا عن طريق المشاعر أستطيع إدراك الفكرة. شكرا جزيلا. وهفضل طول الوقت لما يجي لي مشاعر أغوص في العمق أقفش الفكرة. ممكن بقى لما تقفش الفكرة تفتكر الموقف اللي حصل، بس أنت خلاص تعاملت معاه، وهتفضل طول حياتك عامل كده. وصلت؟ من غير ما تبقى عارف حتى وانت طفل، او انك اصلا ذكرياتك كلها في الطفوله اتمسحت يا سيدي، مش مهم تبقى عارف. بس انا خلاص ادركت ان اللي عالق في ذهني وفي عقلي اللاواعي من الماضي مشاعر ولدها فكره، انا بقيت فاهم بقى، فانا هدخل على الفكره اتعامل معاها عشان اخلص الموضوع ده. بسم الله. يعني هديكم، او خلينا يلا. سلبيات المحتوى الحالي اللي بيتقدم عن الطفل الداخلي. هنتكلم عن سلبياته، وهنتكلم عن ايه بقى المعنى الحقيقي للطفل الداخلي، وازاي اتعامل مع الاحداث اللي حصلت او الترومات اللي في الماضي، وايه الايجابيات اللي لما اظبط المفهوم بتاعي صح اقدر اتعامل معاها في حياتي باذن الله. وان شاء الله الرحمن يا رب، بنيتي باذن الله يكون ده افاده كبيره لكل حد بيسمعني في الموضوع ده بالذات. اول سلبيه، ربط كل المشكلات النفسية بالطفل الداخلي ونزع المسؤولية عنك والعيش في دور الضحية. ودي من أكبر المشكلات اللي حصلت، واللي كان قاعد مستني حلقة الطفل الداخلي هتلاقيه هو مستني، لأنه قاعد معلق كل حياته على معلومات الطفل الداخلي دي، فرابط كل حياتي بأن الطفل اللي حصل ده أو الأحداث اللي حصلت لهذا الطفل هي اللي ملخبطة كل حياتي. فأنت بدل ما تبقى أنت اللي قائد
وانت اللي واعي ان كل حاجة حاصلة في حياتي انا قدها، انا وسعها وهبدأ افكر وانطلق في حياتي، لا انا مستني بقى لما سيادته اعرف مشكلته ايه، ولما سيادته يتشافى ويخف. اللي مش عايز يخف بقاله 50 سنة ده معايا. يعني بالمناسبة اي جرح بيحصل لو انت سبته ما عملتش حاجة هيخف لوحده. يعني من الفطرة. انا ما قلتهاش ليه؟ لما كنت بقول لكم عندي كورس اسمه شفرة الكون، انا ايه اللي خلاني انسى؟ طيب خليني ارجع لها. انا خدت بالي ان انا ما قلتش المعلومة دي. لما في شفرة الكون في معلومة دقيقة وخطيرة قوي. لما الواحد بدأ يدرس ويلف بقى وياخد الكورسات بره، وكان في معلومات كتير مش قادر امسكها ولا ادرسها. لما بدأت ارجع للكلام الديني عشان اقدر افهم المواقف دي او الاشياء دي، قابلتني آية خطيرة جدا بتتكلم عن ان ربنا مثلا ألم تروا الى الفلك، ودايما الفلك ان في ذلك لآيات، وبتتكلم على الشمس، بتتكلم على القمر. ولقيت قاعدة قالوها العلماء زمان قوي، يعني كل علماء الأساسيين الأصوليين بقى كانوا بيقولوا أن القرآن كتاب الله المقروء، والكون كتاب الله المنظور. فالكون كتاب ربنا المنظور، والقرآن كتاب ربنا المقروء. لو أنا قلتها بالمعنى البلدي الآن بالتكنولوجيا اللي احنا فيها بقى والذكاء الصناعي اللي مش عارفين هيودينا لغاية فين. عارفين اللي عنده ويندوز مثلا او عنده اي او اس بيشغل له برنامج، او اندرويد ايا كان، الظهور اللي حاصل على الكمبيوتر بالويندوز ببرامجه الدرايفات بتاعت الهارد ديسك والكلام ده كله، هو ده التجلي الحسي للسوفت وير اللي مكتوب. السي دي فيه الكود، لما تضغط على الفايل يشغل الكود تك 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 يقوم ظاهر قدامك. يظهر بقى في شكل ابلكيشن اسمه سناب شات، انستجرام، ثريدز بقى اللي طالع دلوقتي وربنا يعينه، وتويتر ربنا يسهلهم الاثنين مع بعض. نشوف بقى مين فيهم اللي هيبدا يظبط نفسه. والتنافس ده حلو قوي، بيخلي دايما كلنا نكون مستفيدين. المهم، فالتجلي اللي حاصل ده المنظور، والمكتوب هو الكود المبرمجين حطوه. ودي معلومة خطيرة قوي قوي قوي، خلي بالكم منها. لأن لما اكتشفت المعلومة دي يمكن من 12 سنة، أقسم بالله حولت حياتي الجنة. لأن اكتشفت إن كتاب ربنا هو الكود اللي الاكستراكت بتاعه أو الاكستنشن بتاعه، أو إن أنا أخليه يشتغل ويتفعل، يبقى يحصل له أبلاي في الحياة، هو اللي احنا عايشينه. هو الكود، هو الكون اللي احنا عايشينه. فالكون المنظور، لما زمان كانوا علماء بيدرسوا في الكتاب المكتوب كانوا بيطلعوا كنوز وبيطلعوا روائع. لما العلماء النهاردة بيطلعوا روائع واكتشافات علمية كبيرة في الكون المنظور، بنلاقي ليها أدلة في الكتاب المكتوب. والاتنين مع بعض اللي بيبدأ يدرس. عشان كده أكدت إن هو مش لغة عربية، هو بالكود الأصلي. اللغة العربية دي متحرفة، البشر العرب حرفوها، فلما تدخل على كتاب ربنا بيها ممكن تضيعك. وانا عامل حلقات بالتفصيل اسمها سيكولوجية القرآن في الحتة دي معايا، وهكملها ان شاء الله بس لما افضى. المهم، فالنقطة المهمة جدا ان انا مهم ادرك ده في كون منظور زي الجسد زي الحياة، وفي كتاب مكتوب مقروء. فلما عاوز ادرس او اعرف ما هو غير مرئي، مهم أتفكر وأستخدم الإمكانيات اللي ربنا ادهالي لتأمل المرئي لإدراك غير المرئي. هعيد الجملة: كل ما بقى عندك مهارة تأمل المرئي لإدراك غير المرئي، كل ما قدرت تبقى عندك جايد أو عندك ترمومتر يبين لك إنك ما تغلطش. يعني إيه الكلام ده؟ يعني الجرح مثلا، أنا النهاردة لو حصل لي جرح في إيدي وسبته من غير ما تدخل، لوحده هيلتئم ويتشافى. هعيد الجملة: لوحده هيلتئم وهيتشافى. فلو الطفل بتاعي سيادته الجميل البيبي اللي حلو ده الجرح وسبته، هيلتئم ويتشافى. لكن مشكلتك ان انت مش سايبه، انت عمال تنسج معلومات
يعني انت تخيل كده، انت عمال كل شويه تفتح الجرح، الله ده لسه طويل، تيجي يوم يطلع قشره وما قشر قشره وفتحه تاني، يا الله لا ما اعرفش، وعمال تعيط جنبه. ده اللي بيحصل مع اللي بيخش غلط يتعامل بمعلومات وهو مش دارس سيكولوجي مع النفس، وانت عمال تخش على الجرح كل شويه. خش هيلتئم ازاي؟ مستحيل يلتئم، بالعكس ممكن يسيب سكار، يسيب علامه. في حين انك لو سبته اصلا، لو ما كانش حد قال لك انه مجروح من الطفوله، كان الجرح هيخف لوحده. وصلت؟ المفاجاه بقى ان ايه الحاجه اللي بتفضل مخليه الجرح مفتوح؟ الفكره اللي انت فسرت بيها الموقف. لو فكيت الفكره وحطيت حياد وحطيت تقبل وحطيت معاني ايجابيه، المشاعر السيئه هتختفي وهيحصل هيلينج لوحده من غير ما تبقى عارف انت عامل ايه. يبقى هنرجع تاني، مهم تبقى عارف المشاعر وحاسسها وتطلع الكلمة اللي انت قايلها، المينينج، الاسم اللي انت حاطه. هقول لكم حتة كده تسريبة يمكن قلتها من زمان وهقولها دلوقتي. بسم الله، ركزوا معايا. كلمة كن فيكون، لأن ناس كتير ما بيدرسوش، لما بيسمعوها بياخدوها كده انها على ربنا خلاص. ولكن للأسف ده انتقاص من معاني رهيبة ربنا قايلها في القرآن. لأن كن فيكون جاء في القرآن في كذا آيات كتير، بس هم 5 حالات، 3 حالات، يعني آيات كتير تقريبا 7 8 I think، مش متذكر قوي، ولكن هم 3 حالات مالهمش رابع. أول الحالة اللي الناس كلها عارفينها، إن ربنا إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. دي على الله خلاص كده. ربنا سبحانه وتعالى اختص مجموعة من الملائكة بيقولوا إنما أمرنا إذا أردنا شيئا أن نقول له كن فيكون، بهذه القدرة اللي ربنا اداها لهم. دي الحالة الثانية، ملائكة. الحالة الثالثة أنت كإنسان، ربنا ادالك هذه الخاصية، وركز معايا كويس قوي في الحتة دي. إن مثل عيسى عند الله كمثل آدم خلقه من تراب، هو خلقه خلاص اهو خلاص، ثم قال له كن فيكون. فربنا لما خلقك قال لك كن فيكون، مش كن فتكون. هو اتخلق خلاص، او مش كن فكان، بيقول لك كن فيكون، مش قال له كن فكان. وصلت؟ يبقى مثل آدم أو مثل عيسى عند الله كمثل آدم خلقه من تراب ثم قال له كن فيكون، مش فكان. وصلت؟ هم بيفهموها فكان. وبالتالي كن يا ابن آدم فيكون يا ابن آدم. خلاص كده؟ اللي مش عاوز يقتنع بيها براحته، هيضيع معاني مذهلة في حياته. فالنقطة الخطيرة ايه بقى؟ انا يمكن مطلع منها كوت مهم قوي، احفظوه رددوه. كن فيكون ولا تنتظر ان يكون لكي تكون. في بعض الناس مستني لما يبقى معاه فلوس لكي يشعر الغنى، لكي يكون غني. دول اللي بيتعرقلوا في حياتهم. في بعض الناس مستني لما الطفل يتشافى لكي يستشعر التشافي. دي مشكلته، مستني لما حد تاني بره ولا حاجة تانية حاصلة ولا موقف تاني يحصل لغاية لما أنا أتشافى. خليك مستني. اللي مستني شيء يكون لكي يكون هيفضل يلف حوالين نفسه طول الوقت، عايش بدور الضحية. لكن اللي بيبدأ يكون، أنا واعي إن أنا خليفة، أنا واعي إن ربنا سبحانه وتعالى جعلني في الأرض وادالي كل الأدوات للتعامل مع أي شيء. أنا واعي إن كل ما بقيت متقبل هعيش سلام، فأنا هكون متقبل. يوم كل حياتي تبقى قبول، ونتائج كل القبول والسلام تعيش في حياتي. لما أنا أكون متقبل وفي حالة سلام مع أي شيء، مع أي موقف، مع أي أحداث في الماضي، مع أي ظرف، حالة السلام دي هتخليني أكون في سلام. يوم كل ما ينبع عن السلام وكل نتائج السلام وكل تشافي السلام هيكون في حياتي. كن فيكون. ولا تنتظر أن يكون. ما تستناش لما الطفل يعيش سلام،
ما تستناش لما الطفل يكون متشافي، ما تستناش لما الاحداث اللي حصلت في الماضي دي كلها تظبطها وتبدا تفتكرهم واحد واحد وتقعد تعمل ديجنج وتخش في دوامه وشبكه عنكبوتيه وتبقى مستني يكون عشان تكون. فده ملخص الحياه. انت يا قائد يا تابع، مع اي موقف، مع اي معلومه دينيه، مع اي معلومه علميه، مع اي معلومه في مجال الوعي، في اي مجال انت ايه بالظبط. خلاص كده؟ يبقى مهم تكون واخد بالك بقى ان اول سلبيه بتحصل ان بعض الناس بيعيشوا في دور الضحيه ومعول كل حياته على ده. السلبيه الثانيه فقدان الامل مع التعامل مع المشاعر والتشافي طالما لم يتم شفاء الطفل الداخلي. خلي بالكم، يعني انا قبل ما اعمل الحلقه دي كلها تقريبا كل اللي بيتكلموا على الطفل الداخلي على السوشيال ميديا سمعتهم، سواء انجليزي وسواء عربي. في معلومات رائعه وفي معلومات تودي في داهيه. هعيد الجمله تاني، معلومات رائعه ومعلومات تودي في داهيه. دورك انا بديلك قاعده، بديلك جايد، بديلك ترمومتر، تبقى وانت بتسمع المعلومه هي هتسمع في دي ولا في دي عشان ما تلخبطش الدنيا. وصلك كده؟ مش معنى كده ان كل اللي بيتكلم في معلومات في طفل داخلي غلط، لا، ولا كل اللي بيتكلم صح، لا، ولكن انا عايز ابقى عندي جايد يعرفني انا ماشي ازاي. خلاص؟ معلومة رقم 2 ان بعض الناس بدأ يحسوا بفقدان الامل في التعامل مع المشاعر وفي التشافي طالما لم يتم شفاء الطفل الداخلي. يعني انا دلوقتي عندي الام وعندي لخبطة او عندي امراض او عندي مشاكل في العلاقات او مشاكل في الجواز او مشاكل في المال، فانا مش عارف موقف التعامل معاهم وموقف اخد معلومات في الوعي تعلي العمر رقم 3. احنا قلنا 3 اعمار: عمر الجسد وعمر العقل والعمر بتاع الوعي، ادراكك ووعيك. ده غير العقل خالص، تمام؟ العقل هو العمليات العقليه والحسابيه والكلام ده غير الوعي، ان انا عندي معلومات واعيه بموضوع ما. حلو. الوعي ده زي ما اتفقنا هتدرس فيه معلومات وعيك فيها يعلى، وحاجات تانية وعيك يبقى قليل، وهنفضل طول الوقت كده زي المؤشرات طالعه ونازله، مفيش حاجه كامله، مفيش يا كله يا بلاش، مفيش موقف حصل لي لخبط لي وعي وثبتني في سنه معينه او زمن معين، مفيش حاجه اسمها الكلام ده. وصلت كده؟ في موقف معين انا ما اتعلمتش اتعامل فيه صح فوقف تعاملي في الحته دي، لكن في المال ممكن اكون مش شغال كويس، ممكن في الذكاء في اللف والدوران والتكتكه والمكر والخباثه شغال زي الفل، وعي حد يعني واصل لمرحله اعلى درجه في الوعي. في ناس في المكر وفي في الضرر وفي التخطيط لايذاء الاخرين وفي السرقه وفي النصب عندهم الوعي بسم الله ما شاء الله، الشيطان يقوده، فمعلي الوعي في الحته دي قوي. عشان كده في ناس فاكرين ان كلمه وعي كلمه سلبيه. هو الوعي يعني وعاء، انت ما داخلك هو وعائك، هو وعيك. وصلت كده؟ مش معناه ايجابي خالص، ولكن كل ما زاد الوعي بتاعك بحيث يشمل الوعي السلبي والوعي الايجابي، دي الحاله الايجابيه. وصلت كده؟ الوعي بتاعك عندما يزيد وتبقى من جواك مستوعب الضدين، الطاقتين، بحالة هارموني، بحالة سلام، هو ده الحالة الإيجابية. خلاص كده؟ لكن في حد وعي في اتجاه كذا، وحد وعي في اتجاه كذا، حد وعي في اتجاه ضرر، حد وعي في اتجاه سلام. ده وعي وده وعي. فانت حالة الوعي بتاعتك بتحدد انت في انهي اتجاه ورايح في انهي حته. ولكن مجازا لما نقول وعي الناس بتاخده في الجانب الايجابي، بس هنا قلت احددها بدقه يعني عشان تبقى معلومه للي عايز يعرف. رقم 3 الدخول في دوامة النسيان والجهل بالمواقف اللي حصلت والشعور بالعجز. ان بعض الناس بسبب مفهوم الطفل الداخلي دخل في دوامة ان انا ما اقعدش عارف وانا ناسي ومش عارف ايه اللي حاصل ومش هفتكر. وبعدين يبدأ بقى يسمعوا بعض الناس اللي افتكروا، فيبدأ يسمع هو ده لما كان حد. انا مثلا في مرة حضرت جلسة في امريكا، حد كان بيعمل جلسة ديب هيبنوسيس، يعني تنويم بالإيحاء قوية، وبعض الناس في الأجهزة الأمنية بره بيستخدموها لجعلك تتذكر معلومات أنت مش فاكرها. حلو كده؟ يعني في بعض الناس واصلين، أنا لغاية الآن ما عرفتش أعملها، أنها محتاجة تدريبات قوية جدا وأنا مش محتاجها. بس في بعض الناس ممكن لو أنت عدت حادثة قدامك وبسرعة جدا شفت رقم العربية بس مش فاكره، ممكن تحت تأثير جلسات معينة مكثفة تجيب الصورة وتفتكر رقم العربية. وفي بعض الناس بيفتكروا ذكريات وبيفتكروا شتايم كان الأب بيقولها للأم أو الأم بتقولها للأب وهو في بطنهم، لأن الطفل بيسجل المعلومات دي كلها في العقل اللاواعي حتى وإن لم يدرك معانيها.
ويمكن حتى اللي مش هيصدق الكلام ده هيفهمها او يصدقها لما اقول له معلومه تانية هو عارفها، ان في امهات كانت وهي حامل بتذاكر وبتحفظ صور معينه وهي متسجله عند الطفل، وبعد كده لما الطفل كبر من غير ما يحفظ لقيته بيسمعها، هو حافظها متسجله جواه اصلا. فاحنا لا زال العلم عمال يكتشف القدرات المذهله اللي جوانا. فاللي انا اقصده، انا مش مطالب ان انا اكون عندي القدره لتذكر كل احداث اللي حصلت لي، او ان انا اعمل ديجنج لكل التفاصيل دي عشان اقدر اعيش حياتي وابقى سعيد. مين قال لك كده؟ مين ربطك بكده؟ فهمت اقصد ايه؟ وخلي بالك، مش بقولك ده غلط، انت رايح تعمله للزياده، انت طورت وانت بدأت تنجح وبسم الله ما شاء الله منطلق، ورايح بقى تعمل جلسة لاكتشاف حاجات تانية من أجل تزكية، ماشي حلو، مش هقولك غلطان. المشكلة انك تكون موقف حياتك ومعرقل عمرك على ده، الدنيا كلها واقفة وخربانة أصل أنا مش عارف. فلا، هي دي الغلط، دي المصيبة، ده الفهم الخاطئ للمعلومة اللي متقدمة لك اللي انت مش واخد بالك منها. نقطة رقم 4، تعقيد عملية التنظيف أو التشافي. تعقيد عملية التنظيف أو التشافي أو التشتيت بكثرة المصطلحات. يعني أنا من ضمن المعلومات اللي سمعتها وأنا نفسي يعني قلت إيه، ليه مدخلين الناس في حاجة زي كده، إن بعض الناس مقسمين الطفل الداخلي ل7 مراحل، والمراحل دي كلها مرحلة منهم مثلا الطفل المجروح، والطفل المجروح جواها، خد معايا بقى، الطفل المهجور والطفل المرح والمحامي والتابع للمثل الاعلى والمطيع والمتفوق والمتواضع. ايه ده؟ انا مش عارفهم اصلا، انا كاتبهم عشان ما انساهمش، مش هحتاج انا الكلام ده. طب انا ليه ادخل الناس في كلكعه زي دي؟ يعني انا افهم مثلا لو انا قررت اتخصص بعمق وبقوه في الحته دي تفصيلا، وبدات ابقى عندي القدره ان اقدر افرق بينهم كلهم كمتخصص، هحتفظ معلومة عندي عشان لما حد يجي لي أنا أفهم هو مين في دول وهتعامل معاه إزاي. ليه أطلع أقولها للناس أصلا؟ ليه لخبطهم؟ فده خطأ بيحصل من حد متخصص تعمق في الحتة دي وبدأ يوصل لتفصيلات دقيقة جدا فيها، وقام خارج ملخبط كل الناس. هم مش دورهم يعرفوا كل الكلام ده، انت عرفهم عندك. لما تيجي حد بيعمل لك جلسة اتعامل انت معاه فيها، خليه يطلع مرتاح من غير ما يعرف هو كان ايه، ولا كان الطفل الايه، ولا كان عنده عامل ايه. شكرا. انت بتروح للدكتور هو دارس كل التفاصيل اللي عندك والخلايا وانواع الخلايا والبرانشيميه والمعرفش ايه اللي كنا بناخدهم حتى زمان مش فاكرهم حتى دلوقتي، والكذا وكذا وكذا والضمه والانسجه وكذا. هو دارس كل الكلام ده، مش هيقوله لك، هو يديك دواء، هو عارف انت عندك ايه، شكرا انت كده خد كذا. لكن مش دورك تقعد تشرح له الانسجه بتفاصيلها بكليات الدم وانواعها بتدخله في دوامه تتوهه، وهو اصلا مش شغله يعرف الكلام ده. وده الناس المتخصصين كفاية تطلعوا معلومات سواء في كورس أو سواء في معلومات على السوشيال ميديا تفصيلية تشعبية تلخبط الناس. ده خطأ كبير، مش شغلك تعمل كده، ومش هتبقى الواو الرائع اللي عمال يفصل، مش هينفع، ده مش صح، لأنك فعلا بتؤدي إلى لخبطة لناس مش شغلتهم يدرسوا الكلام ده بالتفصيل. وصلت الكلام ده؟ دي نقطة مهمة جدا، يا ريت حتى اللي في المجال يخلوا بالهم منه بالله عليكم. رقم 5، ودي حتة خطيرة ركزوا فيها كويس قوي، إنشاء وعي مريض داخلي بقوة الخلق اللي ربنا اداها لك. ربنا ادانا قدرة على الخلق اللي بنعمل بيها كرييشن ونعمل بيها إبداع. لو ما كانش عندنا قدرة الخلق ما كناش لا عملنا بيوت ولا عملنا تلفزيونات ولا الكاميرا اللي طالع بيها دلوقتي ولا المايك اللي بيصورني بيسجل دلوقتي ولا كل الكلام ده كنا عملناه. دي قدرة جوانا اسمها قدرة على الخلق. خلاص كده؟ عشان كده ربنا قال في القرآن تبارك الله أحسن الخالقين، ففي القرآن أقر إن في خالقين. وسيدنا عيسى ويخلق من الطين، فعمليه الكرييشن اسمها خلق في القران، عشان بس الناس اللي عندهم بعض الجهل الديني ولا كده بيقول الخلق كلمه قرانيه معناها ان انا بكرييت شيء او بعمل انشاء شيء من تجمعات اشياء تانية. المهم فاللي بيحصل ايه بقى؟ انا انشاء وعي مريض داخلي بقوه الخلق لديك لطفل داخلي مريض متألم مجروح معاني، والبقاء في صراع طويل مع هذا الوعي اللي انت انشأته. ودي حتة خطيرة. بعض الناس مطلع، لان احنا عندنا القدرة على الخيال دي بتنشئ بتكريت اشياء، بتخلق اشياء جواك. فانت خلقت جواك طفل وطول الوقت عمال تغذي هذه الصورة بانه بيعاني
وبانه مليان جروح ومتشرح بقى وماسك له مطوه وحد مشرحه من كل اتجاه ومشوه ومسكين ومنهار، وانشأت هذه الصوره، ومعلوماتك عن الطفل ووعيك عن الطفل حطيته عليها، اذا كان متألم، اذا كان مسكين، اذا كان مجروح، اذا كان منهار، اذا كان كذا، خلاص كده. وبعدين لما انشأت الصورة دي وانشأت الوعي ده اللي انت انشأته، قعدت تعمل صراع معاه، فهتخش في دوامة لا تنتهي. ويا سلام بقى لو انت شايفه طفل اهبل وطفل مريض، طفل بقى، فانت سلمت حياتك ومستقبلك لطفل لا فاهم ولا مدرك، وعمال بقى متألم وعايش مخنوق وعايش حزين وبيفلفظ بقى. وخلي بالك، خدها قاعدة، ركزوا في دقة اللي هقوله. كل مخلوق يسعى من أجل الحياة. هعيد الجملة: كل مخلوق يسعى من أجل الحياة. يعني ايه الكلام ده؟ يعني البكتيريا أو الفطريات أو الفيروسات هي مخلوق، هي بتسعى من أجل الحياة. فلما تيجي عند حد تأثر على رئتينه مثلا زي الفيروسات أو زي البكتيريا لما تطلع في الجلد أو الكلام ده كله، هي بتسعى للحياة، وانت كمان بتسعى للحياة. فكل ما طاقة حد منكم تبقى أقرب للموت، هيبقى بيدي حياة لمخلوقات بتتغذى على الطاقة اللي بالنسبة لك انت موت. يمكن لما كنت ببحث زمان على موضوع الآية الرهيبة اللي بتقول بسم الله الرحمن الرحيم: هو الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. ركزوا عشان دي حتة خطيرة قوي. فربنا خالق الموت والحياة كامتحان لمين فينا، وبيكلم كل المخلوقات، مش حتى البشر بقى، أيكم أحسن عملا. يمكن المعنى الأشمل للبشر، ولكن ركز معايا في الحتة دي، المعنى اللي وراها يعني هو العام أو المجمل أو الغالب هو للبشر، لأن احنا عندنا أعمال حسنة وخير، ولكن الأعمال الحسنة والخير هيحصل فيه موت وحياة. الحرب اللي حصل بينهم من ضمن امتحاننا، إن لو أنا عملت شر، المخلوق اللي هيحيا على الشر بتاعي أنا قعدت أنمي الحياة عنده، فالموت عندي هيبدأ يزيد. يعني واحد النهاردة، ركز في دقة اللي هقوله، لم يأكل أكل صحي، فهو الآن في موضوع الموت والحياة بيعمل عمل سيء، فهيخلي طاقة الموت عنده تعلى وطاقة الحياة تقل. هيقوم المخلوقات اللي هتعيش وهتحيا عليك هتبدأ تزيد، فطاقة الحياة عندها هتعلى وطاقة الموت عندها تقل، كل ما أعمالك تبقى سيئة. فلما كل أعمالك تسوء، طاقة الحياة عندهم هتعلى، وربنا جعل اختبار الموت والحياة ده ابتلاء لنا كلنا. لكن اللي بيعمل أعمال صالحة، طاقة الحياة عنده هتعلى، فالأشياء اللي بتضر طاقة الموت عندها هو اللي هيعلى، فيبدأوا يتلاشوا ويبعدوا. كذلك أي وعي بينشأ لما يكون بيستمد، يعني النهاردة مثلا الوعي الشيطاني، وعي هو عايز يسعى للحياة. طب بيسعى للحياة ازاي؟ بانه يخليك تعمل اشياء سيئة وذنوب تخلي طاقتك سيئة عشان يفضل عايش، عشان يفضل كبير ويأثر فيك. هو عايز يعيش وانت مديله الحياة. ده من ضمن معاني الآية دي كمان. انت النهاردة دلوقتي بيجي لك فكرتين، فكرة من الشيطان وفكرة من الملك اللي بنسميه الضمير في العامية، يعني فكرة إيجابية وفكرة سلبية، وانت اللي بتختار. فلو انت اخترت الشيء السيء، تشتم، تأذي، تفضح، تطلع تعمل غيبة، تعمل نميمة، تسرق، تزني، فانت كده اخترت العمل السيء اللي بيكبر وبينمي وبيحيي الشيطان جواك. يوم الجانب الملائكي عندك يضمر، وتلاقي نفسك دايما الشيطان متحكم فيك، لانك انت اللي غذيته وكبرته. تخيل بقى لما انت، وركز معايا احنا لسه في الشيطان، لما الشيطان يرمي لك فكرة سلبية، الفكرة السلبية عشان تفضل عايشة بتحتاج ان انت تستحضرها عشان تولد مشاعر سيئة عشان تتغذى عليها. وبالتالي في قوة الكلمة والتفكير بقى اللي حضروا كنت بقول لهم ايه؟ الفكرة السيئة هشة، لو انت وقفت عنها الغذاء بتختفي وتتفكك.
طول ما انت عمال تغذيها وتستحضرها وتأكدها وتبدأ تتبناها، انت عمال تغذيها. فطول ما انت بتغذيها بتفضل باقية حية بمشاعرها السيئة المؤثرة عليك واللي ممكن تدمر أشخاص كتير. فتخيل بقى ان انت بالقدرة اللي عندك على الخلق خلقت فكرة طفل داخلي وعمال تغذيه، فبيتغذى على ألمك وبيتغذى على وجعك، وعمال تحط الصورة سيئة طول الوقت وانت مش واخد بالك. فانت عمال تربي جواك كيان انت اللي عملته عشان يدمرك، وعشان تبقى انت معلق حياتك عليه، معلق حياتك على صورة ذهنية، راسم لربنا الطريق للأسف ان انا مش هعرف يا رب انك تفيدني، ويا رب انك تخليني زي الفل لما حتة العيل ده زي يخف. فلا، هي مش كده خالص. ايه اللي انت عامله ده؟ فخلي بالك كويس قوي من الحتة دي. من ضمن الحاجات اللي حاصلة كمان عدم الاستفادة من قانون التسخير وفقدان سيطرتك على تشكيل واقعك الحالي، فأنت المسؤول وأنت الخليفة. يعني ايه الكلام ده؟ اللي بدأ ينشئ جواه فكرة طفل داخلي وانه بيعاني، وانه هو مستنيه يتشافى ومستني جروحه تلتئم ومستنيه يخف، وان انا لما حصل لي بقى عمري وقف عند الموضوع ده وحياتي وقفت من يوميها، وبابا هو السبب وماما من ساعه ما عمل كده خلاص طفل عمل كده، فانا بقيت خرجت من القانون اللي ربنا حطه لي انه مسخر لي كل شيء. خرجت من القانون ان انا خليفه، ونزلت ان انا من العبيد المتألمين اللي التابعين اللي قاعد مستني مسلم كل حياته وكل مفاتيحه في الطفل لما تتطور تتحسن. فده مفهوم بيدمر الحياة. فبعض الناس لما سمعوا كلمة الطفل الداخلي أخدوها بالمفهوم ده، فانتبهوا بالله عليكم. رقم 7، استمرار العيش بدور الضحية بأنك تحس حالة السخط والغل تجاه الأب أو الأم والغضب منهم باعتبارهم السبب في كل المشاكل. وخلي بالك بقى، ركز معايا في اللي هقوله ده، انك توصل لمرحلة انك تسامح ويبقى جواك صفاء ونقاء محدش بياخدها إلا لما يبدأ يوقف أشياء سيئة، ويوقف الحكم على الناس، ويوقف السيئات اللي ممكن تبقى غيبة أو نميمة أو انتقاد أو مثلا اللي هي السيئات، مش الذنوب، السيئات. خلاص، كل ما بينك وبين البشر ما حدش بيعرف يوصل لمرحلة التسامح اللي هو العفو، اللي هو أقرب للتقوى، اللي هو يعني العفو والصفح. بقى الصفح أعلى درجة من العفو على فكرة. إن أنت توصل لمرحلة، خليني عشان أكون دقيق، هو مش الصفح مش أعلى درجة من العفو، هو اكتمال العفو بيوصل بالصفح. خلاص، يعني العفو ده أعلى حاجة، ولكن إن أنا ممكن أبقى غفرت لدرجة بالنسبة لي من وجهة نظري إن أنا أبقى مقر إن حد عمل لي مشكلة أو حد عمل لي شيء، ولكني مش هعاقبه ومش هتعامل معاه تاني، بس أنا غفرت، أنا خلاص مش هعاقبه. المغفرة معناها مش هعاقب، فأنا خلاص غفرت. خلاص، إن أنا أعمل عفو يبقى كأنه ما عملش الحاجة. يبقى المغفرة ممكن أبقى أنا غفرت مش هعاقبه، بس كل ما أشوفه أنا فاكر هو عمل إيه ومش عايز أتعامل معاه تاني، بس أنا غفرت. ده عادي، اسمك غفرت، دي درجة. خلاص كده، يبقى درجة الغفران إن أنا مش هعاقب مش هنتقم، دي درجة، بس يصاحبها إن أنا ممكن ما أتعاملش معاه تاني، حقك، دي درجة، ده ليفل. الليفل الأعلى إن أنا مش هعاقب وهنسى الموضوع اللي هو عمله، خلاص هشيل الموضوع من دماغي، مش ولا كأنه عمل حاجة. فده حالة العفو. الصفح اللي هو اكتمال العفو بقى، ان انا ابقى بتعامل معاه كأنه صفحة جديدة، كأني اول مرة اشوفه النهاردة، فتلاقي تعاملي بقى جميل براقي واحتسر وفيه. فاللي بيوصل لمرحلة العفو والصفح دول، ده اقرب درجة للمتقين، وان تعفو اقرب للتقوى. والمتقين احنا عارفين ربنا بيطلع لهم مخرج من كل حاجة هم فيها، وبيرزقهم من حيث لا يحتسبوا. خلاص كده، فيطلعوا من اي حاجة، لا تقول لي طفل داخلي ولا طفل خارجي ولا شيخ معرفش مين ولا الكلام ده. حلو، طيب.
فاللي انا اقصده ايه؟ ركزوا بقى عشان نوصل للنقطة اللي انا جيت بيها ودخلت في الحتة دي. نطلع شوية كده من التفسيرات اللي انا قلتها دي. محدش بيعرف يعمل العفو ولا الغفران إلا لما يبدأ يكسر وقف الأحكام ويبدأ يدرب نفسه في إيقاف السيئات، فبتاخد له شوية وقت. حلو كده؟ فلو أنا أصلا مش واخد بالي ودخلت في مفهوم الطفل الداخلي وأنا أصلا لسه ما اتدربتش على الغفران ولا اتدربت على العفو، وأصلا لسه مش عارف أعفو عن نفسي أساسا. ما هو اللي بيعيش تأنيب وبيعيش عار هو مش عارف يسامح نفسه، يعني حتى لسه مش متدرب على التسامح أصلا ولا على العفو. حلو كده؟ ولا على الغفران، لا عارف يغفر لنفسه ولا عارف يسامحها. فانا اصلا عندي مشكله في المفهوم ده لسه ما ظبطتوش. ويقوم حد مدخلني في مفهوم طفل داخلي اللي بيتقال لي وبيتصدر لي بقى ان هو عشان حاجه حصلت من بابا او حصلت من ماما. وبعدين وعايز اكون صادق ان معظم اللي بيتكلم في الطفل الداخلي وهو مش واخد باله بالحالات النفسيه اللي بيسمعه، بيقوم قايل لك ان السبب بابا والسبب ماما. وبعضهم انا سمعتهم بيقولوا ان رغم كده هم عملوا كل اللي يقدروا عليه وعملوا كل اللي في وعيهم في مرحلتهم الوعي، فخلاص بس اللي عملوه ده سبب اللي انت فيه، والمفروض تكون مسامحهم والمفروض تكون بتعامل معاهم برقي لان هم عملوا اللي يقدروا عليه. هو قالها لك بشكل ايجابي، بس هو مش مدرك ان انت في حالة نفسية وفي وضع لسه مش عارف حتى تسامح نفسك. ما هو اللي عنده عار وعنده تأنيب لسه مش عارف يسامح نفسه، فانا اقدم له معلومة عن الطفل الداخلي اخليه يكره ابوه ويكره امه واقول له سامحهم وهو اصلا مش عارف يسامح نفسه، فدي مصيبة سودة. فهمت اقصد ايه؟ يعني هو مش عارف يسامح نفسه. عنده اي حد عنده عار وعنده تأنيب معناها مش عارف يسامح نفسه. خلاص انا اقدم له معلومة بقى ان العار والتأنيب ده بسبب الطفل الداخلي اللي ابوك وامك اللي السبب فيه، فيبدأ من جوه يحس غل ويحس في صراع ان انا ما اقعدش عارف اسامح بابا ولا عارف اسامح ماما وهم السبب، وادخله في دوامة اصلا. هل ده منطق يعني؟ لا. ما هي وانا مقدر ومتفهم اللي عمل كده لانه مش دارس سيكولوجي، هو مش عارف هو بيعمل ايه، هو ممكن يكون بيعملها بحسن نية بس ده غلط، ده مصيبة. يبقى انا لما افهم الكلام ده بقى بغض النظر عن الطفل الداخلي ولا ايه اللي حصل، انا مهم رقم واحد افهم وادرس ازاي اسامح نفسي، ازاي اغفر لنفسي، اتدرب على التسامح. لما ابدا اتسامح وفعلا اسامح نفسي وينتهي من عندي التأنيب وينتهي من عندي هذا الشعور بالعار لاشياء انا عاملها، لان في بعض الناس عندهم الشعور بالعار بينقسم لكذا سبب، من ضمنهم حد عمل حاجات او حد في حاجات هي مش وحشه بس هو شايفها وحشه، ان انا مثلا انا سودة والناس كلها بيضة، او انا ابيض والناس كلها سودة، او انا طويله وهم قصيرين، او انا قصيره وهم طوال، فحاسس بالعار من حاجه هو ما عملهاش. وده اسوأهم، اللي هو بيكون عنده مشكله بقى في القيمه الذاتيه والكلام ده، واي حاجه متعلقه بالثقه او بالتعامل مع النفس هتحل كل الكلام ده. لكن انا اصلا لسه ما اتعاملتش مع ده ويتقدم لي معلومه كده، يبقى ده غلط جدا. فكون انت نفسك حذر، انا دلوقتي عارف اسامح نفسي ولا لا؟ اخدت معلومات تعلي وعي في التسامح بحيث اتسامح مع نفسي واتقبل اخطائها وافهمها ولا لا؟ ما عملتش ده ما تخش على حد تاني بقى، انسى بابا وماما خالص دلوقتي. وصلت كده؟ لان في ناس كتير جدا بقى عندهم كره ومش عارفين. وبعدين خلي بالكوا بقى، هو مش عارف يتعامل مع الكره ده ومع حالة الضيق وتحملهم المسؤولية، فمن جوه متضايق وبقى عارف ان ده غلط وده حتى دينيا مش مظبوط، فبقى عنده صراع، فراح واقع في التأنيب تاني، واقع في اللوم تاني، فدخل في دوامة. ليه اعمل في نفسي كده؟ ليه ادخل معلومات كتير تشوه لي الدنيا وانا اساسيات الحياة ما عملتهاش؟ فهمت قصدي؟ فلو سمحت بالله عليك ابدأ اولا بالبحث عن ازاي قيمتي الذاتية اعليها، ازاي اعرف اتسامح مع نفسي، ازاي اعرف اغفر لها واصفح عنها واصاحبها واحبها بعبلها وايجابياتها باي شيء سلبي واي شيء ايجابي فيه وتقبله. ده هيبدأ يخليك تتطور، وساعتها ابدأ نمي نفسك وادراكك في اشياء تانية. النقطة اللي بعد كده، الوهم بانك تشافيت من مشاكل الطفولة وانك مش هتتعرض مجددا للمشاكل، انك بنسميه وهم الشفاء التام، وهم ان انت بقيت زي الفل. بصوا بقى، في بعض الناس، وخلي بالكم النقاط اللي بقولها دي مش لازم يكون الكل واقع فيها،
بس انا بحط لك زي خريطه بحيث تبقى شايف انت كنت في ايه بالظبط. فاللي كان عنده النقاط دي كلها يبقى ده كانت في مشكله كبيره، واللي عنده 4-5 منهم يبقى كنت في نص نص، فيبدا ظبط. ولما نتكلم في الايجابي وازاي تفهم المفاهيم الصح عشان تعيش في الحياه صح، هتقدر تخرج من اي مشكله او من اي ادراك خطا حصل لما فهمت مفهوم الطفل الداخلي او سمعته من اي حد بيتكلم فيه. فمن ضمن الحاجات دي ان بعض الناس بيوصل لهم كده حاله، وهي برضو عقليه الابيض واسود هي اللي وقعتهم في ده، ان ابدا احس ان انا خلاص الطفل الداخلي ده انا عملت جلسات واخدت كورسات فيه ونظفت الطفل الداخلي، فانا بقيت زي الفل وبقيت جميل وبقيت كل حاجه متظبطه، ويتوهم ان انا كده عملت كل حاجه وان انا عمري ما هتحط في مشاكل تاني. فيبدا يحصل له مشكله ويحس ان انا ايه ده شكل الجلسه اللي عملتها للطفل الداخلي ما كان فيها اخطاء، فيبدا يشوف حد تاني وحد تالت، لان المشكله اللي عنده ان انا طالما ظبطت الطفل الداخلي يبقى كل حاجه زي الفل. مين قال الكلام ده؟ انت لو لسه عندك عقليه الرفض فابشر باشياء سلبيه كتير تعملك الم طول حياتك. انسى الطفل الداخلي بقى، انت الان اهو وانت شحط داخلي مش قصدي والله، بقولها بحب يعني، وانت كبير داخليا وانت يعني عجوز داخليا، العجوز الداخلي والقبضاي الداخلي. لا، احنا طول الوقت عملياتك العقليه هي اللي بتحدد مشاعرك وبتحدد سلوكياتك. هفضل اقولها كل شويه، عملياتك العقليه وتفكيرك هي اللي هتدخلك يا جنه يا نار. فافهمها كده، معلوماتك عن الاله، معلوماتك عن الدين، ثم سلوكياتك بعدها هي اللي بتحدد جنه او نار. تخيل، فما بالك في الحياه بقى العاديه. وبالتالي مهم جدا تكون واخد بالك ان انا لما اتعامل مع المواقف بوعي رافض، بوعي سيء، هو ده اللي بيعمل الالم. انسى موضوع الطفل الداخلي، بل بالعكس، الطفل اللي هو انت لما كنت صغير انت برضو بنفس العقلية دي، لما تعاملت مع الموقف بالطريقة دي هو ده اللي عمل ألم، مش الموقف اللي عمل ألم. هقول لكم معلومة غريبة قوي قلتها كذا مرة، بس يعني في وسط لايفات طويلة ممكن يبقى فيها الناس ما خدوش بالهم منها، وهي من ضمن برضو كورس من الكورسات اسمه سحر اليقين. كانت بالنسبة لي اكتشاف رهيب وما كانش حد واخد باله منها لما كنت بتكلم معاهم فيها زمان. ان من الحاجات اللي ربنا وضعها لنا في الارض هي رائعة للي يدرك روعتها ومصيبة للي ما ياخدش باله من روعتها، ان كل ما يحدث في الكون من اشياء، سواء ماديات، سواء ظروف، سواء اشخاص وتعاملات، سواء اهل، سواء اصدقاء، سواء حكومات، سواء ايا كان، كورونا، اي ظرف حصل في الكون، لما بيجي بيزود لك اللي انت عليه، بيزود لك اللي انت عليه. يعني لو انت كنت عايش في سلام وعايش في روقان وعايش في حالة من الغنى، مش متعلق، مش عمال تجري ورا فلوس، مش عايش ديون، مش عايش ألم، مش عايش معاناة، أي ظرف هيجي هيزود لك اللي انت فيه. والعكس صحيح، لو انت عايش ألم، عايش رفض، عمال تجري مش عارف تستمتع بالواقع وبالحاضر وعايز تحسن حاجات عشان تستمتع، إذا انت عمال تهرب من الحاضر وبتجري عشان تعمل حاجات تمتعك، إذا انت رافض الحاضر، انت متألم بالحاضر. فوالله لو جالك فلوس، لو جالك ذرية، لو اتجوزت، هيعيشك في اللي انت فيه. وبالتالي اللي حصل من بابا وماما في الماضي ملوش تأثير عليك إلا لما أنت تعاملت معاه بطريقة ممكن تعمل له ألم ومعاناة، أو تعاملت معاه بطريقة ما تعملش ألم ومعاناة. طب تعاملت معاه زمان بطريقة تعمل ألم ومعاناة، يا سيدي النهاردة ممكن تعمل معاه تعامل مختلف تشيل الألم والمعاناة، بس خلاص تفكك الغذاء اللي بيغذي الفكرة مخليها حية. طالما الفكرة لا زالت بتعمل لك ألم إلى هذه اللحظة، إذن هي حية، وطالما هي حية أنت عمال تغذيها إما بالأفكار السلبية تأكيد عليها للقناعات السيئة المعرقلة، أو تغذيها بأشياء سلبية، سلوكيات سيئة بتعمل نار، هي بتعمل لك الألم من مقدار ألمك. تعرف حجم الطاقة السلبية اللي جواك، وبالتالي أنت عمال تعمل أشياء دلوقتي هي اللي عاملة الألم وعاملة المعاناة وعاملة العرقلة. لأن ببساطة، ركز معايا بقى في اللي هقوله،
لو إنسان بدأ يركز على إنه يعمل أشياء صالحة وأشياء إيجابية وأشياء فيها حسنات من الإحسان، ويبعد عن السوء والسيئات اللي أولها أحكام أو غيبة أو نميمة أو سرقة أو نصب أو كلام، اللي هي تعاملات مع الأشخاص اللي أكثرهم بقى في مجتمعنا الآن حتى من المتحدثين باسم الدين أو بيكلموا باسم الدين وهم بيعملوا مصايب وهي عند الله، يعني تحسبونه هينا وهو عند الله عظيم. ده من أكبر مدمرات الناس في الحياة، إنك تكون بتعمل ده فأنت عمال تغذي الأشياء السيئة وتغذي الطاقات السيئة، يوم اللي عندك يبدأ يزيد واللي في الماضي يفضل معرقل والحاجات عمالة تتكدس. لكن لو انت ما درستش وما تعرفش بس بدأت تعمل أشياء حسنة وبدأت تطهر نفسك من الأشياء السيئة دي وتبدأ تتدرج في الإيجابي، حتى لو انت ما عرفتش وعمرك ما سمعت عن المصطلحات دي، نفسك هتنضف وهتبدأ تتطهر، وهيبدأ يجيلك تدريبات أو معلومات أو أشخاص تسمع منهم يظبطوا لك الدنيا من غير حتى ما تعرف أي حاجة حصلت من الماضي. وصلت؟ الموضوع كله قوانين استحقاق. انت مستحق ايه؟ انت الآن بتعمل ايه دلوقتي؟ فمستحق تعيش ألم أو تعيش نعيم الآن، مش الماضي ولا المستقبل. انت دلوقتي، حياتك دلوقتي بمشاعرك دلوقتي مربوطة باللي انت بتعمله دلوقتي. وصلت؟ فإذا انت كنت متألم الآن واحنا بحثنا شفنا لقينا الألم بسبب حاجة حصلت في الماضي وكذا كذا كذا، حلو جدا، بس ده سبب يخلي الألم يحصل، بس الألم ده انت مستحقه عشان بتعمل حاجة النهاردة. لو انت النهاردة زبطت استحقاقك بحيث ما يحصل لكش ألم، والله لو 50 موقف في الماضي ما يعملوا لك اي تأثير. شفت حلاوتها عاملة ازاي؟ فأنا مهم جدا أكون ببني النهاردة شخصية جديدة، شخصية واعية، بركز على سلوكياتي الحالية النهاردة. أولها التقبل، تقبل لمشاعري، تقبل لأخطائي، تقبل لأي حد، أتدرب على التسامح، ما التسامح من التقبل. ما هو عشان أسامح لازم أتقبل، حلو كده، ولازم أبقى واعي ولازم أشيل الأحكام. يعني خلي بالكم، شوف الأحكام من السيئات، يعني الأحكام ظلم، من أكبر الظلم هو الأحكام. عارف لما ربنا اتكلم ولا يزيد الظالمين، او يا ربي بسم الله الرحمن الرحيم الايه، ولا يزيد الظالمين الا خساره، تقريبا الايه على القران. فاللي بيخسر ظالم، ومن اول الظلم تحط حكم على حد، انت ظالم. عشان كده لا تحط حكم على حد. واللي بيحط حكم على حد بقى بحكم تخصصي وخبرتي في اللي شفته في حياتي، اللي بيحط حكم على حد سواء كان بابا ماما من المحيطين الكلام ده كله، هو اكتر حد بيحط احكام سيئة على نفسه تضيعه وتألمه وتعيشه في ألم ومعاناة وتأنيب وعار والى اخره، او يخش الشيطان يخليه يحط احكام ايجابية على نفسه تحسسه ان هو الرائع الجميل زي الفل. المهم الاتنين غلط، الاتنين غلط. تحيشه ان هو زي الفل، هو اللي فاهم، هو اللي ما شاء الله، هو اللي من حقه بقى ينتقد الناس ويحاسبهم ويطلع اخطاء ده ويعمل مشاكل، ده عايش في وهم احكام ايجابيه على نفسه. وصلت؟ اللسان الواعي بقى اللي لا بيحط حكم على سلبي على حد ولا ايجابي على حد، عارف ان كلنا ممكن نغلط، كلنا ممكن نعمل اخطاء، وبالتالي لا يمكن اتكلم على حد سلبي، لا يمكن احط حكم على حد، لا يمكن انتقد حد، لا يمكن اخصص وقتي في اني اقعد احلل حد بيعمل ايه عشان اقعد اتكلم عليه. واعي، انا مركز في نفسي، انا مشغول بنفسي. يبقى انا دوري الان ابدا اركز في نفسي، الان ابدا انتبه دلوقتي سلوكياتي انا بعمل ازاي. لما احس الم واحس معاناه النهارده فهو جزاء للي انا بعمله، ابدا اظبط ده حتى لو لسه ما عرفتش، لاني هستحق الاول اعيش مشاعر ايجابيه. فلاني استحقيت اعيش مشاعر ايجابيه سيكشف لي فيما بعد ازاي اظبط، واذا كان في حاجه في الماضي هي اللي سبب في حاجة معرقلة الآن، فلو أنا مستحق أعيش نعيم هكتشفها بسهولة وهعديها بمنتهى الروقان، وخلص الموضوع. بيس يا مان، الدنيا سلسة، مش مكلكعة، مش مليانة حاجات كده كومبليكيتد داخلة في تفاصيل أنا مش دور أبدأ أتخصص فيها ولا أعرفها ولا أقعد أعيش بقى، لأنها كلها نظريات وكلها آراء أشخاص مبنية على تصوراته. يعني أقول لكم مثال كده على السريع مع كل الاحترام للجميع، كل اللي بيتكلم عن الروح بصيغة المؤنث او بصيغة انها بتكبر او تصغر، لان بعض الناس سمعتهم بيقولك ان الروح عجوزة وروح كبيرة وروح بقت شيخوخة والكلام ده، او بيتكلم عن الروح انها مجموعة ارواح والكلام ده كله، كل دول عندهم معلومات مغلوطة مستمدة من الغرب، لان في كتاب ربنا الروح مفرد مذكر. الروح اصلا من عالم الامر، يعني هي لا متعلقة بالزمن
لا طفل ولا عجوز متعلقة بالزمن، ولا متعلقة بالجنس لا ذكر ولا أنثى، ولا متعلقة بالمجموعة مش كتير وقليلين. يوم يقوم الروح، شكرا، خلاص كده. فالروح في القرآن من الإله، فنفخت فيه من روحي، دي حاجة متعلقة بالإله، ففيها من صفات الإله. المفرد لا يجمع ولا يؤنث ومش في الزمن. فلما بعض الناس بدأ ياخدوا معلومات من الغرب عن الروح والكلام ده، وبقى تلاقيهم بيتكلموا عنها مؤنثة والتفاصيل كلها، عنده مشكلة او عنده يعني ما قدرش يحكم المعلومات اللي هو واخدها من حاجة أصلية زي ما أنا بعتبرها، لأن بعض الناس ممكن يكون مش معتبر كده، بس أنا معتبر الكتاب ربنا القرآن الكريم هو يعني اليونيفرسال كود للكون كله، اللي بيه بقدر أعرف الصح من الغلط، وبالتالي اي معلومه. فانا مهم بقى دلوقتي اكون مؤسس نفسي صح عشان تبقى الرؤيه بالنسبه لي واضحه، وبالتالي ما ضلش او ما اعيش في حاله سيئه. طيب، اخر نقطه في النقاط السيئه اللي ممكن تعمل مشاكل بسبب مفهوم الطفل الداخلي السائد يعني، ودي اخطرها للاسف يعني، وقلت حبيت اخليها في الاخر: البقاء دوما في حاله صراع ونقمه على هذا الطفل، وإنشاء وعي قتال وحرب، لأنك داخل بمبدأ الرفض الشديد، وده من معرقلات إنك تبقى واعي أصلا. إن أنا أبقى طول الوقت عايش في صراع مع الطفل الداخلي. في ناس، ركزوا معايا في اللي هقوله، في ناس وصلت لمرحلة إن من كتر ما هو مش قادر يعرف إيه اللي حاصل، بقى بيلعن الطفل الداخلي وبيلعن اللي حصل فيه ومن جواه حالة غل تجاهه. فأنت أنشأت وعي وأنشأت حرب وأنشأت غل تجاهه، أنت في غنى عن كل الكلام ده. وفي ناس بقوا زي ما قلت عايشين في حالة الصراع دي فترة طويلة، يبقى أنت هتخف إزاي أو هتتشافى إزاي أصلا؟ فابحث، أنت لست حقيت ده. هعيد الجملة تاني: ابحث بوعي وبصدق، أنت لست حقيت ده. ومهم ترجع في الأول، ادرس إزاي أتحكم في الأفكار، لأن كل ده أفكار. ازاي يبقى عندي كنترول على افكاري، ازاي افهم مشاعري نتجت ازاي من الفكرة، فانا بقى عندي تحكم في المفاتيح اللي بتحكم مشاعري وبتحكم سلوكياتي. وصلت؟ وبالتالي بقت النقطة دي عندي واضحة، فانا بقيت عارف انا هتعامل ازاي وهمشي ازاي. ننتقل لجزئية تانية مهمة جدا بقى، هو ايه الطفل؟ واقول لكم مفاجأة عجيبة شوية. لما رجعت ابحث في كتاب ربنا عن طفل، لقيت 4 آيات بالظبط بتتكلم عن مفهوم الطفل. مثلا الآية في سورة النور اللي بتتكلم عن وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن، في آخر الآية ولا يبدين زينتهن إلا لبعولتهن، وكملت الآية: ومن ضمن الناس اللي أنا ممكن كأنثى أبدي زينتي إليهم أو الطفل الذين لم يظهروا على عورات النساء. خلاص، ادي آية. الآية التانية في سورة النور برضو: وإذا بلغ الأطفال منكم الحلم فليستأذنوا كما استأذن الذين من قبلهم. برضو بيتكلم عن البيوت والعورة، وان الطفل امتى يستأذن وهو بيدخل على البيت. الآية اللي بعد كده في سورة الحج: بسم الله الرحمن الرحيم: يا أيها الناس إن كنتم في ريب من البعث فإنا خلقناكم من تراب ثم من نطفة ثم علقة، تك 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 تك، بقية الآيات ماشية: ثم نخرجكم طفلا ثم لتبلغوا أشدكم. وفي سورة غافر: هو الذي خلقكم من تراب ثم من نطفة ثم من علقة ثم يخرجكم طفلا ثم لتبلغوا أشدكم. فتلاقي ال4 آيات بيتكلموا على أنهي واحدة من ال3، على العمر الجسدي ولا العمر العقلي ولا عمر الوعي؟ ها، فكر. هتلاقي الآيتين بتوع سورة الحج بيتكلموا عن الجسد. خلاص كده، آيتين سورة الحج بيتكلموا عن الجسد، والآيتين بتوع سورة النور بيتكلموا عن الطفل وإنه يبلغ الحلم. والحلم الناس حتى عارفة لو خدناها بالمفهوم الدارج المعروف، الاحتلام.
يعني برضو بيتكلم على الشيء الجسدي. مفيش آيات بتتكلم عن مفهوم كوعي ولا كعقل اسمه طفل، ودي كانت مفاجأة بالنسبة لي. خلاص كده مفيش آيات بتتكلم على ده خالص كمفهوم طفل. يعني أنا ممكن في العامية ومجازا أقول ده وعي طفل والكلام ده كله، لكن بلغات القرآن لما يتقال طفل بيتكلم على الجسد فقط. حلو. طيب قد لما نتعمق في موضوع الحلم يطلع لها معنى تاني ما بحسش فيها وما تعمقش فيها بصراحة، ولكن في الوعي الحالي الأربع آيات بيتكلموا على الجسد. طيب النقطة المهمة بقى، يبقى أنا هل من الصح إن أنا لما أجي أقول طفل أبقى بقصد بيها حالة وعي أو حالة نقاء أو حالة صفاء بألفاظ القرآن؟ هي خطأ. بالعامية تمشي، احنا ساعات في العامية يعني مثلا هديكم مثال كده، بألفاظ القرآن يغير معناها ينتقل من إيجابي لسلبي، بس يتوب معناها من سلبي لإيجابي. لكن في العامية ساعات يقول لك يا عم غير المفرش، غير طبيعي، خلاص بالعامية بنقولها، بس أنا عايز أبقى عندي الأساس، وأنا لما حد يرمي الكلمة أبقى عندي الفهم بتاعها. فإحنا بالعامية بنقول إيه؟ جواك طفل. حلو كده. يعني حتى كمان لما كنت بعمل أغنية مدمن نجاح الأولى بتاعت تكسير الأصنام، وإحنا بنحط الكلمات مع تامر حسين المبدع اللي عمل الكلمات، قلت له أنا عايزك تتكلم على الطفل، جواك طفل، اوعى تغيره، ما تقعدش تخبيه. فانت جوانا بالمعنى الدارج. ان انا حتى نفسي بقول حتى قرايبي المقربين يعرفوني، بقول لكم ايه، انا جسم شحط بس جوايا طفل، فانا طفل في جسم كبير. حلو. اقصد ايه بطفل بقى؟ ودي اللي المفروض انت تبقى واخد بالك منها، اللي هو لو خدنا المعنى المتعلق بوعي كطفل، يعني في صدق، يعني في براءة، يعني في نقاء، يعني في وضوح مفيش كلكعة، يعني في سلاسة، يعني في يسر، مش قوالب محفور فيها في الدماغ. وبالتالي أنا عن نفسي عشان كده ما أسهل إن لما أجي أعمل محاضرات أو أعمل حاجات أبدأ أتكلم كلام علمي، وأخد بدل ما أنا بتكلم ببساطة كده بالطريقة بتاعتي اللي أنا بعتبرها حتى شكلها طفولي شوية وأنا بحبها أصلا، أنا ده شخصيتي الحقيقية. أنا ممكن أخد وعي دكتور الجامعة، وما اسهل نعمله. ولما يكون عندي مؤتمر رسمي بعملها، لما اكون مثلا منحاضر في جهات رسميه الكلام ده كله باخد الوعي ده، لان الموقف يستدعي الحاله دي. لما نكون في مؤتمرات علميه وبنتكلم في ابحاث علميه، ودي حصلت كذا مره حتى في نقاشات ومؤتمرات طبيه، بتكلم بوعي علمي وبتكلم مصطلحات انجليزيه ومصطلحات وادله، واقعد بقى اتكلم في الابحاث واجيب الاقتباسات بتاعتها والمراجع واساميها ايه. ده الوعي بتاعه محتاج كده. لو اتكلمت زي ما انا بتكلم في السوشيال ميديا يبقى شكله غريب. وصلت؟ وبالتالي انت لما تيجي تسمع كلمة طفل مهم تبقى مدرك الوعي بتاعها اللي انت هتتبناه. انا كأحمد عمارة بحب اتبنى بوعي كلمة طفل، هي البراءة، هي النقاء، هي الصفاء، هي اللي هي حالة نعيش اللحظة، مش قاعد برمي بقى، ولا لما اجي اتعامل مع حد افضل فاكر له اللي هو عامله لي، ولا في غل. صف طفل. الطفل ممكن تيجي النهارده تضربه توجعه يقعد يعيط، سيبه بس ساعة وارجع له كوتشي كوتشي هيضحك. ده وعي الطفل، وعي بريء، ما بيشيلش، ما بيغلش، ما يفكرش في الانتقام، ما يفكرش في الإيذاء. فده معنى الطفل عندي. وركز معايا في اللي هقوله. هنتكلم في مصطلح دلوقتي مهم قوي وسمعتوه كتير جدا، اللي هو الإيجو. اللي أنا بقولها الإيجو لأن اللي علمني كان بيقولها إيجو، فأنا بقيت بقولها إيجو زي ما هو كان بيعلمها لي معايا لما خدناها في زمان بقى. ولكن هي النطق بتاعها صحيح إيجو، بس أنا متعود فخلاص فوتوها لي يعني. وما ما نويتش اقعد اتدرب عليها واقولها ايجو، يمكن طلعت المره دي كويس يعني. المهم، فمفهوم الايجو في ناس كتير مش واخدين بالهم منه، يمكن عشان كده تطرقت ليه بشيء من التفصيل في كورس قوة الكلمة والتفكير، ثم بشيء متعمق في كورس اختراق المجال الطاقي. لما الوعي بدأ يعلى بدأت افرق بقى بين ايجو نمبر 1 وايجو نمبر 2، وازاي تبقى مدرك الفرق بين الاثنين، لان في ناس كتير جدا واقعين في مشاكل في الحياة بسبب عدم ادراك الاثنين دول.
اللي هو يعني ايه كلمه ايجو؟ في ناس اصلا لما يسمعوا كلمه ايجو بيفكر انه معناها الغرور او الكبر. لا، مش كده خالص. ده من علامات الايجو ان اطلع اقول لك ايه، العبد الفقير الى الله. ده من علامات الايجو على فكره، يعني مش تبقوا عارفين يعني ان انا عايز اوصل لك صوره ان انا متواضع، ما هي ايجو. انا الوعي الاصلي زي ما سيدنا ابراهيم، زي ما سيدنا حتى يوسف قال اجعلني على خزائن الارض اني حافظ عليم. ده وعي عادي. اللي مش فاهم يقول لك ده بيكبر، ده بيتكلم عن نفسه. الوعي الفطري بيتكلم عن نفسه عادي، لا بيضخم ولا بيحقر، وبيتكلم باللي هو شايفه عشان الموقف اللي هو عايزه. ما بيحطش احكام. اجعلني على خزائن الارض اني حفيظ عليم. لو حد بتقول لي من دول اوبا ده هيتكبر، ده بيقول لك بتاع علم نفس، يعني ايه المشكله؟ انا بقر موقع، انا احمد عماره اللي دارس كذا وعامل كذا وشخصيتي وعندي ناس متابعيني كذا، وعملت تغيير في مئات الالاف من الناس بكذا ولا ملايين وكذا كذا كذا. ايه المشكله؟ لان النيه هي اللي وراها. النيه انت بتتكلم عشان توصل معلومه، او بتقول دي عشان هتاخد منها حاجه، ولا بتقولها عشان تتمنظر؟ ودي بتاعت ربنا ومحدش يعرفها. وصلت؟ ممكن حد يقول ان حافظوا عليه عشان يكون بيتكبر. هتعرفها ازاي اذا كان بيقولها بجد بفطره بنقاء، ولا بيقولها بتكبر؟ مش هتعرفها. ولو انت وعيك سيء هتدرك السيء، هتفهمها سيء اصلا. فعشان كده مهم تكون واخد بالك ان حالة الايجو اللي الناس كتير بتتكلم عنها، ولا اكيد سمعتها كتير، هي باختصار، ركز معايا في اللي هقوله، الانفصال عن انا مين بجد. وركز كويس قوي في دي. لو سألتك انت مين، بنسبة كبيرة جدا جوابك كله هو الايجو. لو قلت لي انا اسمي كذا، ده ايجو. انا اسمي احمد عبد، ده ايجو. انت متخيل؟ انا اسمي احمد عبد اللطيف عمارة، ده ايجو. انا عندي مثلا دلوقتي اهو 46 سنة، ده ايجو. انا شهاداتي كذا كذا كذا، ده ايجو. انا الاب اللي عنده باسل ونور ويامن، ده ايجو. انا الزوج اللي متجوز زوجتي نانسي، ده ايجو. ايه ده ايجو؟ اه طبعا. ليه؟ لان الايجو هي الصورة الفيك اللي انت هتسيبها وهتتلاشى لما دي تطلع في الاخر تقابل ربنا. فلما تطلع في الاخر ده انت الحقيقي. لا جسمك ولا سنك ولا شهاداتك، لان انت كنت انت قبل ما ابوك وامك يسموك اصلا. ده انت بقى، يعني قبل ما انا اتسمى احمد، ما انا كنت موجود وبوق ولسه بيفكروا في اسمي ايه. ده لو كانوا مثلا ما حطوش الاسم قبل كده. فانا قبل ما اتسمى ده انا، وانا اللي كنت في الجسم اللي كان بيوقوق صغير ده، وانا كنت في الجسم اللي انا مراهق، وانا اللي جربت تجربه الاحتلام، وجربت تجربه ان انا ابقى اكبر وابلغ، وانا اللي جربت تجربه ان الجسم عمال يكبر بقى في الاربعينات، انا اللي هجرب الجسم. فانا عمال ابقى في كذا جسم، بس هو انا. فانا مش الجسم ولا الصوره ولا الشكل. فاللي بيشوف نفسه الصوره اللي بيصدرها للناس بشهاداته، باسمه، بجنسه، ذكر او انثى. لان انت الحقيقي مالكش جنس، الجسد هو اللي له جنس. وصلت؟ ففي حد نزل في اختبار انثى فخد جسد انثى، لما يطلع احنا ملناش جنس اصلا في وعينا الاصلي. وبالتالي عدم ادراكك للمعلومه دي، وهي يمكن متقدمه شويه، بنشرحها في كورسات متقدمه عشان ما تلخبطش الناس، بس مهم اقولها هنا عشان حته الطفل الداخلي دي. فانت كأنت بجد مالكش جنس، مالكش سن، خارج الزمن. الوعي بتاعك اللي انت بتنشئه بقى عن الاحداث وعن الظروف بيشكل النفس. فتبدأ النفس تبقى مرهقة او مريضة او متألمة، وده اللي اسمه في الدين ظلم النفس. وما ظلمهم الله ولكن كانوا انفسهم يظلمون. شايفينها طفل معاق مجروح طلع عين امه، فانت اللي ظالمها. فانت قاعد تحط احكام وتحط معاناة، عمال تظلم في النفس وتجني ثمار ظلمك للنفس وانت مش واخد بالك. وبالتالي لما تكون مدرك بقى ان احيانا لما بنقول الطفل اللي جواك بنكون بنقصد، وانا لما بقولها بقصد بيها انت الحقيقي، انت اللي خارج كل الاكاذيب دي، كل الصور الفيك دي. انت اللي هتروح تقابل ربك يوم القيامة عشان تشوف نتيجة اللي انت كنت بتعمله، نتيجة
اللي انت كنت بتعمله مع الجسد عملت ايه معاه لما كان صغير، وعملت ايه معاه لما كان مراهق، وعملت ايه معاه لما كان شباب. ان لجسدك عليك حق، عملت معاه ايه؟ ولما تكون بتتعامل مع النفس، عملت مع النفس ايه؟ ظلمتها وطلعت عينيها وقعدت تظلمها. ده في 11 آية في القرآن، وما ظلمهم الله ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. فال11 آية دي كلها بتلخص معاناة الناس في الأرض. فمن ضمن ظلم النفس ان ابدا اشوفها بقى عايشه في الم وعايشه في معاناه بسبب حد في الماضي. انت اللي عامل كده في النفس، انت اهو. وصلت؟ فالنفس هي تشكيله الوعي اللي انت بتحطه. النفس بتتشكل بوعيك. لما ان شاء الله نزل كورس الثقه بالنفس، في معلومات مذهله في الحته دي، لان انت اللي بتشكل قيمه النفس بالوعي اللي انت بتديه. هتشوفه وعي ضعيف هيفضل ضعيف، تبقى نفسك ضعيفة. وعي منكسر تفضل منكسرة. انت اللي بتعمل كده. وصلت؟ وعمرك ما هتعرف تخرج من ده إلا لما تشتغل على النفس وتظبطها، وتبقى عارف قيمتك وقيمة نفسك من كتاب ربك. معايا؟ فأنا مهم أكون مدرك بقى إن لما أقول جواك طفل، معناها انسى الصورة دي، انسى شهاداتك، انسى جنسيتك، انسى فلوسك في البنك، انسى عمرك، انسى دراستك واللي انت خبرتك، حتى لو ما كانش شهادات، لو هي خبرة في مجال، انسى كل ده. كل ده فيك، كل ده ايجو. لما تروح تقابل ربنا يوم القيامة مش هيبقى الخبرة كذا، انت وعملت ايه. يعني انت ثم ماذا فعلت. بس خبرتك دي بقى هي شكلت افعال ايجابيه، حلو، فانت تاخد جزاء على الافعال، انسى الخبره. شكلت افعالك الى اشياء سلبيه، تاخد جزاء الافعال، انسى الخبره. فده كله ايجو. وما تشوفش نفسك الخبير، شوف انت بتعمل ايه. لان خلي بالكم في ناس بيقعوا في الحته دي، يجي يقول لي ايه يا دكتور انا خدت كورس كذا. اقول له نعم، انت خدته ازاي اذا كان انت اصلا بتعمل عكس اللي فيه؟ يعني انت مخدوع في ايجو انا حضرت الكورس. نعم، ما انت لسه من شويه جاي بتقول لي، يعني مثلا، ودي بتحصل كتير جدا في الجلسات، مثلا يقول لي ده صعب قوي. والله ما انا عارف بس الموضوع ده صعب صعب. اقول لهم هو اول صنم اتكلمت عنه في قوه الكلمه والتفكير هو ايه؟ اول صنم صعب. يبقى يعني ايه حضره؟ يا فرحتي. يبقى يا فرحتي انك خدته، ده ايجو، بس عملك عكسه، فانت هتحاسب على دي. استفدت ايه بقى من ان انا واخده وعندي كده في الكور في الاكاديميه وموجود بسم الله ما شاء الله؟ استفدت ايه اذا كان عملي لم يتطور بحسب المعلومه دي؟ وده بقى اللي اسمه الايجو اللي بيوقع الناس. زي حد يقول لك المدرب المعتمد قال ما اعرفش كذا كذا كذا، قال مش، ما ده من الايجو. يعني من فضل الله، من فضل الله، يعني انا هقولها كاقرار مش بصوره تفاخر. ما فيش حد في العالم العربي في مجالنا بيجي له جنسيات من 40 من 30 40 دوله في كورس قد ما بيجي لي، بس عمري ما اطلع اقول المدرب العالمي. مش كده. ما تقعدش تعملها بالمنظر اللي ان انا اتغر بقى ان انا اللي واخد الكورسات، او انا اللي واخد كذا واخد كذا، مع ان سلوكياتي مش مبينه الكلام ده. وصلت؟ فانا مهم جدا اكون مدرك ان انا الحقيقي اللي بقابل ربنا يوم القيامه ده معزول عن كل ما كنت شايف نفسي بيه. ده بقى اللي هو انا الحقيقي، اللي هو المفروض ده الطفل اللي جواك. سيبه، اللي بيطلع لما تكون مع الاصحاب الانتيخ، قصدي الانتيم، صاحبك الانتيم اللي انت كده الانتيميت فريند، يعني اللي انت في بينكو تكسير لكل الماسكات والقوالب. بتطلع انت الحقيقي، اللي هو الطفل الحقيقي اللي جواك. انا طفل بحب اهزر، بحب اضحك، بحب اعمل كذا. ايه المشكله؟ ما بقعدش اعمل ديك ديك وما اعرفش مين. ما بحبش الاستنباط دي. عشان كده هتلاقيني دايما لما تلاقي حد مثلا بقول معلومات او حد بيقول كلام سلبي، انا مش فارق معاه، المهم ربنا شايفني ايه. شكرا. انا قبل ما اقول حاجه او قبل ما اتكلم في شيء، المهم كيف يراني الله. انا طفل بتعامل مع ربي، مش عايز بقى حد يشوفني المفروض كذا ومش كذا. يعني مثلا ساعات مثلا كنت حاطط مره مش عارف ولا كنا فين، فقمت عامل رقصه كده واحنا مع ناس في جروب كده، فحد ما في دكتور محترم يقول لهم يا جماعه مش دكتور، انا طفل. يا انسى كلمه، انسى الاستنباط، انسى الايجو ده. انا طفل،
انا بعمل حاجه وشايف ربنا هيحاسبني، هيقول لي ايه؟ شكرا. انسى بقى الاستنباط اللي انت عايشها، وانسى انك تعيش في دور الاله عشان تبقى ماسك ورقه انت اللي مألفها ومخدوع، او حد اللي قايل لك عليها فانت مخدوع، فانت عمال تحاسب الناس بالمفهوم اللي المفروض كأن ربنا يحاسب. ايه اللي انت معيش نفسك فيه ده؟ دول ربنا يعافينا يا رب اللي بيعيش كده، اللي عايش في دور ان انا عمال احاسب الناس وان انا عمال اعمل لهم اخطائهم. ده مشكله كبيره، ده مصيبه سودة. وهم دول اللي كتاب ربنا بيضلهم، لان اصلا من ضمن، عارفين الفسق في القران معناه ايه؟ مش وما يضل به الفاسقين. الفسق هو البعد عن اوامر الله، وبالتالي لما انا ابعد عن اوامر الله هبدا افسق. من ربنا قال ان الحكم الا لله ما عليك من حسابه من شيء، فتقعد تحاسب هتفسق، انت حر، هيضلك. وحتى لو جبت ايه قرانيه انت بتحاسب ليه؟ الايه دي ليك انت الحقيقي بقى. يبقى انا عشان اخرج من حاله الفيك وارجع لاصلي، ابدا اشوف انا بعمل ايه. اشوف انا دلوقتي الكلام اللي متقدم لي ده انا بطبقه ازاي، المعلومه اللي انا فاكر نفسي درستها انا طبقتها ولا لا، شفت نتائجها قدامي وعشتها ولا لا. مش كده وخلاص، ان انا لما هقابل ربنا يوم القيامه في الاخر هقابله بالشهادات، بالجسم، بالعضلات مثلا، لو حد بقى انا البادي بيلدر، انا معرفش مين، لا، ان انا اطلع بشكل معرفش ايه وشو مش لا. امال بقابله بايه؟ باللي انا كنت بعمله. وبالتالي لما انا ابدا اشوف عشان ارجع اخلص نفسي من ازمه موضوع الطفل الداخلي والكلام ده، مهم ارجع لفطرتي، اتعامل بالفطره اللي هي الشكل الجميل للطفل الحقيقي، اللي هي يعني انا هقول جمله عجيبه شويه. احنا دلوقتي مثلا لو جه حد النهارده بيكلمني وريحه بقه وحشه، خلاص، فالفطره تخليني اقول على فكره في ريحه وحشه في بقك مضايقاني، دي فطره. وانا اتوقع ان الناس زمان اللي كانوا على الفطره عايشين طفولتهم كانوا بيعملوا كده. لكن الوعي الايجو اللي اتحط دلوقتي عيب وما يصحش وما ينفعش تقول له كده. يقوم نتيجته ايه؟ انه يفضل ريحته وحشه والناس كلها مخنوقه منه ومنافقين ومحدش بيقول له، ويفضل عايش كده مش واخد باله. ده في ازواج عايشين مع بعض سنين مش عارفين يقولوا كده عشان الايجو ده، فعايشين في معاناه ونافرين من بعض. والمسكين التاني اللي ما يعرفش، ما حتى مش عارف يتعامل معاها لانه ما يعرفش، مش واخد باله. فتخيلوا بقى الدوامات اللي ممكن تحصل في التفاصيل دي عشان بس كده في شكل ان ما يصحش اقول كده. انا معاك ان ممكن اللي قدامك يزعل، بس انا عندي كاحمد عماره لما اقولها بوعي مناسب للموقف وزعل شويه بس قام يظبط، احسن 1000 مره مما يبقاش زعلان وكل مخنوق منه. اللي بيبص بقى بالصوره الكامله الكبيره، انا عايزه هو يزعل ولكن يروح يظبط نفسه، ولو اتقفل مني مش مشكله، بس هيشتغل على نفسه ويبقى واخد باله بعد كده ويبدا يشوف ايه الموضوع ويعالجه معايا. واحسن من ان انا ما اعرفوش ويبقى شكلي قدامه حلو ويا سلام بسم الله ما شاء الله، والناس كلها عماله اول ما تيجي ناحيته تبدا تبعد تنفر منه، ويبدا الناس كلها تبقى عارفه من جوه انه شكله ريحه مثلا فمه سيئه، بس ما حدش بيتكلم والكل مخنوق منه وهو مبسوط. وصلت؟ في ناس كده على فكره. يعني حتى كمان انا بعيش بمبدا ايه؟ يعني رحم الله امرئا اهدى الي عيوبي. انا بحب كده. ده انا حتى اكيد شفتني في كذا مره حد عمل لي نبهني الخطا بديله مكافآت. انا بحب كده. انا بحب اعيش الفتره كده. فانا مهم دي من ضمن عيش طفولتي جوايا طفل اخرجه اسيبه يطلع. بلاش حاله الايجو دي، بلاش حاله التكتيفه دي. لما اجي اضحك من قلبي اضحك مش عشان الايجو والتكتيفه، لا، ليه حاله التكتيفه دي. يبقوا اسمعوا بقى الاغنيه اللي عملناها في الحته دي، اغنيه خليك حقيقي للمطربه الجميله ساندي، كلمات تامر حسين وتوزيع عزيز الشافعي. عايز شغالها؟ لا مش وقت خلينا بس ما عنديش وقت دلوقتي، خلينا نكمل. عايز شغال المخرج جاهزه اطلع حته منها بعد كده او نحطها في الختام. يلا جاهز خليك حقيقي، نحطها في الختام، هتلاقيها على الاكونت ساندي على اليوتيوب. المهم
فالنقطة المهمة ان انا لما اكون واخد بالي من كده بقى، فمعنى ان انا اعيش الطفل الداخلي، اعيش بسلام، اسيب الطفل يطلع بحرية، بلاش حالة القيد، اعمل اللي انا حاسه. يعني هقول لكم مثال غريب شوية، انك تبقى عايش طفولتك وتسيب الطفل اللي جواك يطلع، خرج الطفل اللي جواك. المعنى اللي انا اقصده بالجملة دي ان انا معناها ايه؟ في بعض الناس عشان يطلع شكله حلو ممكن يكون كرش شوية زي حالتي لما كرشت كده، يقوم قاعد جايب بتاعة كده بتتلبس عشان تكبس على البطن، وبتتباع حتى على الانترنت، فتكبس الكرش تخليه ما يبقاش ظاهر، وتخلي بسم الله ما شاء الله الاستومك كده والمعدة سلام كده زي الفل، عشان يبقى شكله حلو قدام الناس، وده من الايجو. فيبقى هو مخنوق ومطلع عين ابو الطفل الداخلي عشان يبقى شكله حلو. وصلت؟ اللي عايش طفولته انا عملت اخطاء واكلت اكل غير صحي وقعدت فتره فزدت وعملت كرش وهظبطه الفتره الجايه، وانا عارف الخطا اللي حصل، والخطا اللي حصل ده حصل كذا كذا كذا، بعدت فيه عن التراك وعارف الطريقه. شكرا. اللي يقول لي عندك كرش، ما هو حر، ما في كرش طلع، ايه المشكله؟ في لغده حتى حصل، ايه المشكله يعني؟ وشغال عليه وماشي في التراك الحمد لله. واللي مش عاجبه هو حر. انا ملغى لو اشوف بيتكلم في الوعي وعنده لغد، شفت اللغد؟ ما اللي يتكلم في خطأ حصل، والخطأ ده كذا كذا كذا. ويمكن شاء الله الرحمن لما اعمل باذن الله في المستقبل بتكلم عن الوزن المثالي وازاي تعيش في حاله صحيه، اخطاء رهيبه الواحد اتعلم منها لما وقع في الفتره بتاع الاكل غير الصحي واللخبطه دي كلها. فهمت اقصد ايه؟ فهتبقى مفيده باذن الله، وهيبقى الموقف اللي حصل زمان ده مفيد بتجربه حقيقيه بنتائج رائعه للناس اللي عايزه تستفيد. لكن اقعد بقى تبقى متجمل وعايش شكل ما اللي مش عاجبه حر. المهم ربنا شايفك ازاي، دي احلى حاجه. عيش طفولتك معناها المهم ربنا شايفني ايه، مش مهم الناس شايفاني ايه. المهم اللي بعمله حلال ولا حرام، مش مهم الناس شايفينه ازاي. مش مهم ان ربنا امرنا في القران بالتدبر مثلا، او امرنا بالتفكر في ناس مش عاجبهم، ما تحكمش بيهم. ربك اللي امرك، ولانه امرك عارف انك ممكن تغلط، فما حدش يوقفك على الغلطه ويقعد بقى يمسك لك الاخطاء. يمسك الغلطه دي يمكن قالها بسم الله الامام احمد بن حنبل زمان. كده اللي حكى لي القصه دي بصراحه، بس انا يعني مش فاكرها، ويوم من الايام هعمل فيها مسابقه بس لما احدد الموضوع ده. كان بيقول ان حد بدخله على المزرعه بتاعتي فيها بقى غنم وفيها ابل وفيها كذا كذا كذا، قام اخذ باذن الكلب. داخل يا عم خد عندك حاجات حلوه، واخد الكلب ليه؟ ففي ناس كده دبانه بتحط على الاشياء السيئه، في ناس كده. فاللي انا اقصده اللي عايز يعيش الطفل الداخلي وعايز يعيش بسلام، هو ده بقى اللي بيبدا ببساطه لوحده كل يوم هو هيلينج بالنسبه له. لانه ركز معايا، وقف التدخل فساب الفطرة اللي ربنا حاططها لنا، فطرة التشافي، تشتغل لوحدها بعدم تدخلك، بالتقبل، بالسماح، بان انا في حالة حياد، تسليم، متعة التسليم، خشوع. شكرا، انا متقبل كل اللي حصل، متقبل كل اخطائي واخطاء غيري. وانا دلوقتي عارفين لما قالوا زمان لا يوجد رجل فاشل، وانما يوجد رجل بدأ من القاع وبقي فيه. ما هو انت اللي باقي فيه يا سيدي، اهلك كانوا في القاع وبقيوا فيه، انت بقى ايه؟ ما انت بقى عندك معلومات ونت ودلوقتي وعي، لسه مستني في القاع ليه؟ يلا انطلق، انت المسؤول، انت لا طفل ولا احداث ماضي ولا كلام انت. واللي موجود من الماضي عالق جواك بسبب في شكل مشاعر وفكرة بس. اشتغل على الفكرة، على المشاعر، خلص الموضوع، شكرا، وانطلق بقى في حياتك. خلاص؟ ايجابيات فهمك للطفل الداخلي، وازاي بقى تتعامل مع احداث حصلت في الماضي لسه ليها اشياء سيئة ممكن تكون حصل لك. من الايجابيات اللي ممكن تفهمها لما تعيش بوعي بقى، ان انا مفهوم الطفل ده هو مش بالشكل اللي بقى عند بعض الناس دارك كده، وان هو مش كينونة منفصلة جوايا، وان انا المفروض ان انا معيش اسير لهذه الاحداث. فمهم بقى من ايجابيات الفهم ده ان انا ابقى عامل ازاي، ان انا ابقى واعي، لان مفيش طفل داخلي بمفهوم طفل منفصل جوايا، وانما هي استعارة او طريقة مقترحة بتتقال عشان ابقى فاهم وعي كينونتي اللي انا يعني لخبطتها بتشويه الصورة اللي حاصلة جوه. وبالتالي انا ما عدتش هعيش الصورة الفيك، ما عدتش هبقى عايش بالحالة اللي هي الايجو، وانما هعيش طفل. الطفل اللي انا كاتمه جوه هخرجه.
نفسي اللي انا كابتها جوه هحررها. حلو كده؟ فلما هحررها الدنيا هتتظبط. نقطة رقم 2، طريقة لعيش البساطة واليسر والخروج من القيود والقوالب التي تسيطر على معظم الناس. لما أنا أعيش طفولتي، أخرج الطفل اللي جوايا، هي طريقة معناها أن أنا أعيش بسيط، أعيش بيسر، أنسى حالة الإيجو، أنسى الناس هتقيمني إزاي، أنسى الناس هتشوفني إزاي. فأنا عايش حر، خرجت برا القيود. الحالة دي لوحدها بتعمل تشافي، الحالة دي لوحدها بتعمل سلام. وخد المفاجأة، وانا مش هحط قوالب ولا هحط قيود، لان من ضمن قوالب وقيود هي المفروض كان يعمل كذا، المفروض كان يتعامل معايا بالشكل. يا عم خليك بسيط. عمرك شفت طفل صغير لسه حد بيعلمه بيقول له المفروض يا ماما تعامليني كذا كذا يا ماما؟ مش هينفع خالص كده. مفيش طفل في الدنيا بيقول لأمه وهو في اللفة المفروض تعملي لي كذا، وقاعد الطفل مخنوق ومبوز، ومجيله بعد شوية ومبص له الاقيه عامل كده. ليه؟ اصل المفروض ماما كانت تسخن لي الرضعة في درجة حرارة كذا ويعمل يا عم في ايه؟ مفيش كده. فانا لما اعيش ببساطة معناها ان انا اترك الحرية لكل حد حواليا، بدءا من بابا وماما واخواتي واصدقائي وجيراني وقرايبي، كل اللي حواليا بيتعاملوا بالوعي بتاعهم، هم حرين. وصلت؟ امتى ممكن اتدخل بقى؟ لو حد بيعتدي او بيعمل لك اعتداء او عايز يضرك، تتحرك لصد الاعتداء. لكن وانا بتحرك لصد الاعتداء انا عارف ان ده وعيه، وقدمت نصيحة او اتكلمت، مفيش فايدة، خلاص اوكي اعمل صد. بس برضه وانت بصد عارف ان ده وعي، انا متقبل، بس انا عايز ما يوصلش عندي ضرر، فانا بعمل صد او بعمل دفاع. وصلت؟ وبالتالي مهم اكون واخد بالي من الكلام ده. فلما تبقى كده مش هيبقى عندك غل ولا عندك حقد ولا عندك نار، لا، هتبقى بتتعامل بمتطلبات الموقف، لكن انت في حالة سلام. خلي بالك، انت في حالة سلام حتى لو واضح انك في حالة قتال او في حالة حزم او في حالة شدة، لان احيانا بعض المواقف تحتاج شدة، احيانا بعض المواقف محتاجة حزم، محتاجة موقف صارم. بس انا عايش سلام، عملت الموقف ده ورجعت بعد شوية عايش سلام، مش شايل الحرب معايا وشايل الحرب ايام ولا شهور ولا سنين. فانا بدأت اعيش ببساطة، كسرت كل القوالب. خد المفاجأة اللي بعد كده في نفس النقطة دي، ان انا اكون واعي. ركز معايا، واعي ان في وعي ممكن يخلي اخ يقتل اخوه. ما ربنا قال لي في القرآن اخ يقتل اخوه. فانا مش هتصدم بقى لما اخويا يشتمني، اخويا يسرقني، خال من خلاني يقاطع مثلا او مشكلة مادية فيطلع يفضح. انت واعي ان في اخ قتل اخوه اصلا، فانت بقيت فاهم في حالات وعي، وربنا ادالك وعي في الكتاب فانت مدرك، فخلاص. كل واحد بيتعامل بوعيه، كل واحد بيختار هو بيعمل ايه وبيختار ربنا يحاسبه ازاي. فانت بقيت فاهم، مفيش بقى حالة الصدمة ولا ازاي ولا كذا، لانك واعي ان الارض هيفضل فيها الشيء السيء والاشخاص السيئين، وهيفضل فيها الاشخاص الايجابيين طول العمر. فانت واعي للصورة دي، فانت بتتعامل ببساطة. شكرا. وصلت؟ ولكن زي ما اتفقنا بقى في ضرر انا هصده، بس انا واعي للمرحلة دي، وكل انسان بمرحلة وعي هو حر ومسؤول عنه وسيحاسب قدام ربنا. بس انت خلاص فاهم الصورة، فانت عايش الدنيا بالطفل الداخلي، بروقان الطفل الداخلي، بعرف الطفل من سمات الطفل ان هو بيتفنن ازاي يسعد ويمتع نفسه بنفسه. لو دخلت حتى ما اديتلوش لعبه، هتلاقيه عمال يلعب بايده ويلعب في رجله، هو عمال ينشئ لعب وفي بهجه لوحده. ده لدرجه ان الطفل ممكن يكون عايز يضحك فيتلكك على كلمه انت تقولها يقوم ضاحك. هو قرر يضحك على الكلمه بتاعتك اللي هي ما تضحكش اصلا. فنروح احنا بقى ايه ده ضحك، نكرره يضحك. هو اللي بيشتغلنا مش احنا اللي بنشتغله. هو قرر يمسك في كلمه انت قلتها يضحك بس. وبالتالي هي دي الطفولة اللي أنا أفهمها واللي أنا أكون بقصدها. أنا عايز أعيش الطفولة دي، ده الطفل اللي جوايا بقى اللي أنا عايز أعيشه وأطلعه للحياة.
فتعيش بسلام، تعيش بروقان، تعيش بحالة جميلة، تعمل هيلينج لوحدها. نقطة رقم 3، طريقة الفهم بقى لوعي الطفل اللي جواك، هي طريقة عشان تكون رحيم مع نفسك، عطوف، تستعيد فطرتك ونقائك وبهجتك وبراءتك. خلاص أنا تحررت من أي شيء في الماضي، أنا عايش ببهجتي، عندي حالة من الود والألفة والرحمة والاتصال بنفسي، مقدر نفسي إنها فيها أشياء سيئة وفيها أشياء إيجابية، مقدر إن ممكن أكون ضعيف، ممكن أكون بعمل أخطاء، ومقدر إن في عندي نقاط قوة وعندي نقاط فيها حاجات صح، مقدر إن في بالانس، في توازن، مقدر إني بشر مش ملاك، مقدر إني بشر مش إله عمال يحاسب الناس. لا، وصلت؟ اللي بيقعد يحاسب الناس ده هو اللي شايف نفسه إله. عشان كده ربنا قال في القرآن ما عليك من حسابهم من شيء. لكن أنا بقى عمال أحاسب بابا، أحاسب ماما، أعمل قوالب، أحاسب أصحابي، أحاسب كذا، أنت كده كأنك شايف نفسك إله ومش واخد بالك. وصلت؟ ده حتى في بعض الناس من ضمن الكوميديا إن هو بيعمل كده لأنه شايف نفسه إله، عمال يقيم الناس. ده بتاعت ربنا بس على فكرة. ده حتى الرسول نفسه ربنا قال له ما عليك من حسابهم من شيء، ويتهم الناس هم شايفين نفسهم، يعني هو بيقيمهم ويحط لهم تقييم إن أنت شايف نفسك إله، مع إن هو اللي بيعمله كده هو ده الإله بيحاسب. وصلت؟ وبالتالي النقطة الخطيرة اللي لازم تاخد بالك منها إن أنا أتفهم أخطائي، أتفهم إن أنا ممكن أكون وقعت في الأخطاء دي قبل كده، وببدأ أحط خطة عشان أظبطها، فأنا بقيت هادي. حالة التفهم اللي هي حالة القبول اللي هي حالة الرضا، هي دي اللي بتعمل هيلينج. النقطة اللي بعد كده، احترام مشاعرك وعدم الهروب منها، والسعي بوعي وشغف لتذوق واختبار التجربة من أجل النجاح فيها. هقول لكم معلومة بالله عليكم خلي بالكم منها، ودي بقى من حد شاف كمية ناس كتير. يمكن احنا الحمد لله بقابل ناس من سنة 95 واحنا في تانية في الجامعة بننزل بنعمل، يمكن كان في كذا سيكشن، في مستشفيات وفي سجون وفي مدارس وفي مصانع. احنا كنت في مدارس ومصانع الأول، ثم بعد كده الواحد بدأ يبقى بيستفيد من اللي هو درسه عشان الأصدقاء والمقربين والكلام ده. فقلنا بنعمل دراسات حالة، يعني احنا في مشاريع دراسات حالة عملناها من واحنا في ثالثة في الجامعة. فالفترة اللي احنا شفنا بيها خبراتنا دي، وسواء حتى يمكن لما كنا في السعودية كنا يعني بغض النظر يعني ما كانش ينفع ان انا اقابل مستشفيات، كان دايما ابناء البلد هم اللي بيدخلوا مستشفيات، لكن كنا بنسمع بعد كده القصص اللي بيجوا زمايلنا كنا بنناقشها قدام الدكاترة والاطباء والدكاترة بيدرسونا يعني. فالنقطة المهمة ان طول الفترة دي وطول المدة دي، ركز في اللي هقوله، مفيش بني آدم بيرفض مشاعر معينة، يرفض يعيشها وعمال يحاربها إلا وعمال يعاني بسببها من أول يوم جات له ومن أول ما رفض. خلاص؟ يعني إيه الكلام ده؟ يعني أنا فاكرين لما قلت لكم إن كل اللي بيحصل في حياتك رسول جاي بيقول لك حاجة معينة، فأنا بعتبر المشاعر هي رسول من الله سبحانه وتعالى، لازم أتعامل معاها باحترام، أتقبل وجودها، أحتويها، أحسها، أتذوقها، وأنا بقول له يا رب طالما هي جت فأنا مقر إني عامل حاجة حتى وإن لم أكن أعلم أنا عملت إيه، ولكني هدوقها. فلما تذوقها أنا كده بعيش التجربة، بعيش الخبرة، بدأت أحس، وده إحساس ما عنديش فيه معلومة قريتها في حتة يعني، إن من علامات زيادة وعيك تذوقك وأكلك للمشاعر السلبية، ومن علامات ضيق وعيك وضيق أفقك هي هروبك من المشاعر السلبية. فكل اللي بيهرب من المشاعر السلبية، هروبك ده هو اللي موقف لك وعيك في مرحلة معينة متعرقل بقالك سنين بسبب هروبك، مش الموقف بتاع زمان، لأنك لازلت في حالة هروب
ولا زلت في حالة عداء مع المشاعر، ولا زلت في حالة عدم تقبلها، ولا زلت في حالة انك بتقاومها وعايز تخمدها، هو ده اللي مخليك مشكلة مستمرة. لكن لما احسها وادرب نفسي على الاسترخاء مع ألمها، يعني هديكوا تيست كده بسيط تعملوه. جرب تدخل ضافر من ضوافرك تحت ضافر تاني في الحتة اللي تحت دي بتبقى بتوجع معايا، بس ما تعملهاش بقوة عشان ما تأذيش نفسك يعني. وابدأ قول أنا هنوي أحس الألم، وابدأ اضغط تحس الألم. أول ما تحس الألم هتلاقي لا إراديا جسمك شد، لأنك متعود على الرفض. من علامات الرفض الشد، من علامات القبول السلام والاسترخاء. فابدأ اضغط، هات ألم واسترخي، هات ألم واسترخي، وانوي انا ناوي اهو اتألم وناوي ادوق الألم ده، ألم مادي اهو، انا ناوي اتألم وناوي اتذوق الألم. وخلي بالك بقى، وانا عارف ان الألم ده بسبب اللي انا عامله اهو، مفيش تأنيب ولا حاجه اهو، ما هو بسبب اللي انا عامله، انا المسؤول اهو، انا اللي عامله. فين التأنيب بقى؟ امال اللي بأنب نفسي لما يبقى الألم نفسي؟ ما انا الألم مادي هو انا اللي عامله، ومش بأنب نفسي ليه؟ لان ما انا عارف ان انا عامله اهو، اهو هي كده بالظبط. فانا الضغط بتوجع ومتقبل الألم، وعارف ان انا المسؤول، وعارف ان اللي انا عامله ده هو اللي عامل لي ألم، بس انا مسترخي وضايق الألم. ولما اعمل كده انا وقفت الألم خلاص. ايه ده؟ ثانية واحدة، يعني انا متألم، استرخيت مع الألم، تذوقت الألم، عارف ان انا المسؤول، بس مفيش تأنيب. تعالى بقى من ده نخش على المش مرئي. ده المرئي اهو كجسد. طب تعال غير مرئي، ما الألم بتاع النفس ده بسبب انا، بس بدل ما انا عامل كده عقلي عامل كده في فكرة مثبتها عاملة ألم. فانا بالراحة هحس الألم وهسترخي وهتذوق الألم، وبسرعة بروقان وانا متذوقه هبدأ ادور ايه الفكرة اللي محشورة في الضافر واطلعها بالراحة. ببساطة هشوف ايه الفكرة، ايه المعنى، 1,000,000% هيبقى معنى سلبي بيحبطني، بيدمرني، ما بيحبنيش، بحياتي اتوقفت، حياتي خربت، كلها افكار سلبية، معاني مدمرة. قوم بالراحة مفكك المعنى ده وحطت معنى ايجابي. يا سيدي مش عارف تحط معنى ايجابي، حط ده امتحان، دي سلمية هعديها، ده موقف بيحفز طاقتي انا قدها، حط معنى ايجابي. خلاص كده هتلاقي فجأة المشاعر بدأت تتحول، معناه انك شلت ايدك خلاص، ده اللي عامل ألم. بابا بقى وانا عندي 4 سنين ونص و3 شهور وانا قاعد في الصالون لابس التيشيرت الاخضر والبنطلون الاصفر، قال لي يا احمد اعمل كده، فانا عملت زيه فاتألمت. مش مهم اكون عارف القصة دي، المهم يلا شيل صبعك. مش مهم تبقى عارف كنت قاعد فين وانت لابس ايه بتعمل ايه مع مين، يلا شيل الفكرة. وصلك كده؟ فالتست ده مهم قوي عشان ابدأ ادرب نفسي على تذوق الألم، تذوق الوجع، تذوق الخوف. اهو اللي هيتدرب على تذوق الخوف مستحيل يحصل له فوبيات، لان الفوبيا هي بتنشأ من هروبك من الخوف اصلا، وانا شارحها بالتفصيل في كورس الامان التام. يعني هي الفوبيا اصلا حصل عشان خوف وانا رفضه، فانا رفضت، يعني موقف حصل رفضته فعمل خوف، فرفض الخوف فعمل خوف اعلى، فرفض الخوف وعمل فوبيات. تخيل بقى. فلو انا بقول الله خوف حبيبي انا احس الخوف ده، انا عايز اترعب، يلا عايز احسه واشوف هو فين، هيحصل خوف ازاي، يعني هتتكون ازاي اصلا. وصلك كده؟ وبالتالي مهم جدا اكون واخد بالي من الحته دي. ففهمي للطفل الداخلي اللي على الفطره الاصلي، اللي هو محايد، اللي هو متقبل، اللي هو في حاله تسليم، هو ده اللي بيعلي الهيلينج وبيخليني اتعامل بطريقه واعيه مع المشاعر. رقم 5، كلما نضجت وتطورت وارتقيت، كلما أدركت أن كل تفصيلة في حياتك لها تأثير إيجابي على وعيك الحالي، فستشعر أو ستستشعر بالامتنان تلقائيا لكل ما حدث لك في الماضي. فستشعر
بالامتنان تلقائيا لكل اللي حصل لك في الماضي. يعني أنا دلوقتي يعني من ضمن الحاجات اللي أنا بشكر لله سبحانه وتعالى من قلبي عليها إن كل موقف حصل لي شديد، كان من والدي وأنا صغير، كان من والدتي، كان ظروف اتحطيت فيها واتأذيت، ناس كانوا بيتهموني بأكاذيب وكذا وكذا وكذا، ساهمت في تشكيل شخصية دلوقتي تاكل الزلط، أسد، جبل، مفيش حاجة في الكون تحركه، ماشي زي البلدوزر في تحقيق أهدافي رغم أنف أي إنسان. وصلت؟ فاللي وصل البني آدم للمرحلة دي هي تجارب حصلت كانت سيئة في الحياة، فأنا في حالة الامتنان ليها. فهمت أقصد إيه؟ يعني أنا بشكر ربنا من قلبي سبحانه وتعالى إن أنا في بداية لسه بادئ البيزنس بتاعي، لسه متخرج من جامعة قريب ودخلت في بيزنس، ناس بدأت تطلع عليا إشاعات سيئة وإنه نصاب وإنه حرامي. كنت ساعات ببكي وأنا قاعد في البيت، يا رب أنت عارف إن أنا مش كده. وكنت ساعات ببقى عايز أقوم أدافع وأعمل كده. الموقف ده ربى من بدري فيا المهم ربنا شايفك إيه، مش مهم الناس. وربى فيا أن كنت ساعات بقى يا عم ده أنت كنت معايا، إزاي تطلع تقول عليا كلمة سلبية وأنت كنت معايا في الموقف؟ يعني في حد كان معانا وشاف اللي حصل وشاف النصبة وكان معانا، يمكن رحنا عملنا مشكلة مع الشخص اللي نصب علينا وهرب بعدها ومعرفناش نجيبه، كان حاضر معانا. والشخص ده عشان موضوع ما بغض النظر نتكلم في تفاصيل، طلع كان هو اللي بيطلع إشاعات ومحدش يعرف. وصلت؟ فالنقطة المهمة إن لما تكون مدرك ده وشفت ده من زمان، تبدأ تمتن دلوقتي لما تبدأ تدخل مجال بقى وتطور نفسك وتبدأ تكسر في الأصنام. انت عارف ان ده أدعى ان يطلع حد يتهمك، فانت خلاص بقيت واعي، بقيت فاهم المهم ربنا شايفني ايه، مش مهم الناس. يا ربي لك الحمد. اكتر حاجة في الدنيا نعمة ربي اللي بيحاسب. اكتر حاجة نعمة ان هيجي ناس يوم القيامة لما هيبقوا في النار هيقولوا ما لنا لا نرى أناسا كنا نظنهم من الأشرار. معايا؟ هم كانوا فاكرين ناس معينة من الأشرار وبسبب اللي عملوه دخلوا النار فمش لاقينهم معاهم. أنا كنت حاطط أحكام. الواحد أدرك ده ودلوقتي بيشكر ربنا 1,000,000% إنه اتحط زمان في ده فنضج وكبر، فدلوقتي بقى خلاص. وصلت؟ وبالتالي بقى الواحد اتحط في موقف إنه درس دين، اتحط في موقف درس علم نفس، اتحط في موقف درس طاقة، درس وعي، فقرر بالميكس ده يمسك الفاس ويكسر، واللي مش عاجبه هو حر. وصلت؟ انا بعتبر ده، انا بتكلم عن نفسي دلوقتي، فبعتبر ده يعني نتيجة ايجابية رهيبة لاحداث في الماضي حصلت. فيا ربي لك الحمد والشكر من كل قلبي. يبقى ازاي بقى هيبقى جوايا نقمة، وازاي هبقى قاعد بقى مخنوق من الطفل الداخلي. عشان كده بفكرك تعاملك مع الموقف ووعيك هو اللي بيخلي الموقف يأثر فيك او بيخلي الموقف يبعدك. وصلت؟ يعني من اوائل الناس اللي ممكن يكون عملوا معايا مشاكل زمان وطلع عليا اشاعات كان حد من قرايبنا، وطلع عليا اشاعات ومقاطعني بقاله 20 سنة وهو ابو الاشاعات. فخلاص واحد لقط من بدري، والخلاف كان مادي بحت والعيلة كلها بقت عارفة، بقت شايفاه. فخلاص انت ليه بقى لما تكون موقف حصل مع بابا ولا حصل مع ماما ولا حصل من مقربين، لان احنا مشكلتنا ان احنا كل ما يكون الموضوع مع حد مقرب كل ما بيعمل ألم اكتر. فانت لما تبدأ تدركه وتعيش ألم، ليه تخليه تروما؟ ليه تخليه سبب وشماعة تعلق عليها حياتك اللي جاية؟ بدل ما تخليه محفز، وان رغم انف الموقف ده يا رب انا مركز في نفسي، وانت قلت لنا في كتابك يا ايها الذين امنوا عليكم انفسكم لا يضركم من ضل اذا اهتديتم، فيا رب انا مركز في نفسي. تقوم انت عمال تنجح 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 تنجح، يقوم كل ما تنجح يتجننوا فتلاقيهم عمالين يتكلموا عليك اكتر، فانت عمال تبص وتبتسم، لان كل ما تلاقيهم زادوا في حالة الغل والنار اللي جواهم دي من الهجوم، تعرف ان نجاحك مجننهم. هم حرين، هم اختاروا هذا الوعي، انت مركز في نفسك، فانت بتبدأ تبتن وتشكر ربنا من قلبك، وخلاص بقت المواقف دي لما تحصل تاني عادي، انا رايق. افتكر انك عشان تربي عضلاتك بتروح تشيل حديد عشان تدوق ألم، فعشان تربي وعيك وعشان تربي عضلات مخك إنجاز التعبير
تذوق الألم، شيل الموقف، حسه عشان عضلاتك العقلية تعلى ووعيك العقلي يعلى فتكبر، هي بعد كده عادي. يبقى ما اللي بيعمل ألم لغيرك بقى بالنسبة لك انت بقيت مربي عضلات عقلية. وصلت درجة ان ممكن حد يبص كده، هو انت ازاي رايق وبتضحك من قلبك كده وحد بيتكلم عليك سلبي؟ يقول له ايه؟ نعم، ما هو حر، اللي بيتكلم سلبي ده يا ربنا يكون في عونه، بيخرج قاذورات من بقه، انا مالي وماله؟ ما يخرج، هو حر، ده وعيه، هو اللي اختار. لكن انا حياتي وروقاني مبنية على قراراتي انا، على تركيزي انا، على تركيزي مع ربي انا. فانت مهم تعمل ايه؟ وصلت؟ يبقى مهم تكون مدرك بقى انك كل ما تكون متصل صح، وفي حالة قبول صح، وفي حالة تذوق للمشاعر عشان تدرك ما وراءها، هتبدأ تمتن بعد كده، الوعي عندك هيبدأ يعلى لدرجة انك والله هتقولها من قلبك، امتنان على كل موقف حصل زمان غيرك شايفه سيء. انت بقيت مدرك ان كل حاجة كونكتد، كل حاجة متصلة، كل حاجة محطوطة بقدر. ثانية واحدة كده، ركز في اللي هقوله ده وخليه حلقة في ودنك، ويا سلام لو قصتها وخدتها وسمعتها كل يوم. قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا. فكل تفصيلة مكتوبة ليك مش عليك، مكتوبة لإفادتك مش لضررك. كل موقف عمله بابا، عمله ماما، كل حد اعتدى، كل قصة حصلت لك هي مكتوبة عشان توصل لنتيجة إيجابية. تكذيبك للوعي ده هو اللي ضرك، تصديقك للوعي ده هو اللي هيفيدك ويخليك تستحق الإفادة. محاربتك لده هيضيعك كتير. تسليمك لده وتقبل مشاعره والبحث عن الفكرة المحطوطة والمعنى وتعاملك معها هو اللي هيخليك في يوم من الأيام توصل إنك تقعد كده تبقى حاسس حالة من السلام، بتشكر ربنا على النعيم اللي انت عايشه، وتبص على الماضي بكل أحداثه تبقى حاسس بامتنان وشكر لكل التفاصيل دي اللي وصلتك لحالة الوعي المختلف ده، اللي هيعمل لك بصمة مختلفة عن بصمة حد غيرك. وده اللي هيعمل هيلينج، وده اللي هيعمل تشافي. الحالة دي خلي بالك، انا لو عملت لك مديتيشن وعملت لك، انا بدخلك في حالة وعي. ده بقى مهم يتعمل بخطوات عملية، بجلسات مع نفسك، بجلسة تبقى قاعد بصدق، انك تبقى قاعد مع نفسك. وزي ما قلتها لكم في لايف من اللايفات، انك تفنن انك تقعد مع نفسك شوية، تتناقش، شوف ايه العيوب، ايه المميزات، طبطب عليها، احضنها، ابدأ شوف ايه الاخطاء، اتعامل معاها بوعي، ما تظلمهاش، فهتبدأ تخرج بمنتهى القوة. وصلت؟ عايز بعد كده بقى تشوف بقى جلسات شباب عاملينها ولا ناس رائعين عاملينها، اوكي، بس انا داخل بالوعي ده بقى، بعمل اضافات، بحط شوية فواكه، مش داخل منهار، داخل هو ده الخلاص. لا، الخلاص عندك انت، على البناء العقلي عندك، بناء حياد ولا بناء رفض، هو ده الخلاص. معاني سيئة محطوطة بتولد مشاعر ولا لا، هو ده اللي هيخلص، مش المواقف ولا الظروف ولا الأحداث. رقم 6، هتكون أكتر هدوء ووعي بأن كل شيء هيجي في وقته، وأن أنت طول الوقت هتكون في رحلة ممتعة لاكتشاف أشياء في الماضي لن تدركها الآن، وإنما سيحين وقتها فيما بعد. ركز معايا في الحتة دي. عمرك لو جبت أكتر حد متخصص في الأرض في مفهوم الطفل الداخلي وأحداث الماضي يا سيدي، ما هتعرف تفهم كل اللي حصل في الماضي ولا هتحيط به علما. يلا، مستحيل، ده من رابع المستحيلات. وإنما هيفضل طول الوقت وانت ماشي في الحياة بتتزكى لايرز وطبقات بتتشال، طبقة اتشالت والطبقة التانية، يقوم كل 4-5 سنين تفتكر موقف، يبقى أنا أوانه اتعامل معاه بهدوء وبروقان. 3-4-5 سنين تفتكر موقف تاني وانت رايق وناجح ومستمتع وحياتك زي الفل، وموقف ثالث وموقف رابع وموقف خامس. يعني فاكرين
لما نزلت لكم فيديو زمان مش فاكر امتى، من سنتين او من سنه 3 سنين، كنت لابس حتى بيجامه نوم كانت زرقاء كده او لونها سماوي غامق شويه، وقلت لكم كان عندي دور برد شديد، وقلت لكم اكتشفت تعلق من التعلقات اللي عندي. اهو التعلق ده كنت انا ناجح وحياتي زي الفل، رزقي زي الفل، وعايش احلى حياه بسم الله ما شاء الله، وفي دروب معين حصل موقف، افتكرت ذكريات من الماضي، عشت ألم، اكتشفت تعلق ما كنتش واخد بالي منه قبل كده، كان موجود من زمان من الطفولة وانا مش منتبه ليه، دخل مرحلته، عشت الألم، وانا في وسط الألم سجلت وانا معاكم، وقعدت احلل ونتكلم وطالع، وانا كنت حتى صوتي ضايع معايا، وصوتي كنت عندي مشكلة وعندي برد شديد، كان بقى لي فترة ما جاليش حتى برد. فهمت اقصد ايه؟ والموقف خد له اسبوعين 3 وعدى واختفى. وممكن كل 4-5 سنين يطلع لك كده، ايه المشكلة يعني؟ وليه تبقى مش عايز ده يطلع؟ ما هو ده غلط برضو. وياما ناس شفناهم ومدربين كبار وعلماء رائعين لما كنا بنقعد معاهم في الرحلات اللي معاهم ولا في الجلسات اللي معاهم، يحكي لنا، وكان حد عنده 70 سنة وهو ايه من اشهر الناس، وعنده حسابات بالملايين في حساباته، ونجح بسم الله ما شاء الله، وعايش سعادة حقيقية، واكتشف موقف وسن 60 أو 70 من زمان من الطفولة. ايه المشكلة؟ وموقف كان شديد، ولما حكاه اتألم وبكى، وبسرعة فهم الموضوع وتعامل معاه وحيد وشاف الأحكام اللي كانت محطوطة وتعامل وعدى. فهيفضل طول الوقت في توقيت ما من خلال تزكيتك يطلع لك حاجات من الماضي. ايه المشكلة؟ عشان كده بنقول الماضي موجود وبيأثر، بس ما تعيش هس يطلع براحته. المهم أنا دلوقتي بعمل ايه، النهاردة بعمل ايه، دلوقتي بعمل ايه، مش هقعد اعيش معاه. احيانا بقى اللي بيخش بقوة ينبش في الماضي عشان يطلع، ممكن يكون لايق طبقة مع التانية مع التالتة مع الرابعة مع الخامسة، هي هتطلع بروقان كل واحدة لوحدها. تنبيشك ليها في غير ميعادها هيخرج بركان، قابل بقى وانت حر. وبعض الناس للأسف اللي مش فاهمين ودرسين سيكولوجي، لما يخشوا بعمق في الجلسات دي بيحصل انهيارات من الناس منهم، بيقولنا بعد كده انهيارات رهيبة وما عرفش يتعامل معاه. لو مش دارس سيكولوجي مش عارف اصلا ايه اللي بيتم جوه، بيتخض من اللي حصل، بيتفاجئ من اللي حصل من الشخص اللي قدامه، لانه عمال يعمل ديجنج في حاجات مرة واحدة وهو مش دارس وهو مش فاهم، يقوم يخلي شخص يعيش معاناة اضعاف من اللي عاشها قبل ما يجيله الجلسة دي او يعمل معاه الموضوع ده. فعشان كده انت ليه تخش تفتح كله مرة واحدة؟ وهي كلنا بلا استثناء اهالينا ما كانوش دارسين كل حاجة 100%، فكلنا عندنا حاجات من الماضي، كلنا بلا استثناء. تخش مرة واحدة ليه؟ خدها تدريجي، وتبقى عارف انها هتجيلك كل شوية، وعمرها ما هتكون معرقلة لأي نجاح، عمرها ما هتكون معرقلة لأي تطور في حياتك. اللي هتكون عاملاه بس مشاعر سلبية. خلاص كده؟ المشاعر السلبية دي سببها أفكار وسببها قناعات، فلازم تكون متعامل مع الفكرة، عندك القدرة ودرست ازاي تتعامل مع الأفكار عشان تفكر الحاجات دي. شكرا. ولو مش مهم تفتكر، ولو ما افتكرتش الموقف بتاع زمان مش مشكلة، أنا بقيت عمال أحط الأفكار. يعني واحد النهارده مثلا ممكن يكون عايشين اهله في فقر وعندهم افكار فقر، وكل تعاملاتهم كلها تروما متعلقه بالفقر والذل المادي والديون، وبابا مثلا حصل له مشاكل واتطردوا من البيت وقعدوا في الشارع، كلها متعلقه بالفقر، ولكنه مش فاكر اي حاجه من دي. وراح اخد كورس مع حد متخصص فكك له قناعات الفقر وعلمه ازاي يتعامل معاها، وبدأ يخليه يكتشف ايه القناعات اللي عنده المغلوطة وايه القناعات الصح، وبدأ يديله وعي عن المال ووعي عن ازاي يحمي نفسه من الخسائر والماني مانجمنت والريسك. الريسك مانجمنت بالذات خلي بالكم، انا هقف عندي حتة. اي حد بيتعامل في المال، سواء مشاريع بزنس او خدمية او برودكت منتجات او بورصات او استثمارات او ايا كان، لو ما درستش ماني ريسك مانجمنت اللي هو إدارة مخاطر، انت بتدمر نفسك. ادرس، دور بقى، شوف مين اللي عاملها، افهم الحتة دي. ليه بقى؟ لان احنا ما فيش حد في اهالينا كلنا علمنا الحتة دي. انا نفسي قعدت لي فترة طويلة بكسب كويس، والمحصلة الفلوس بتروح في مصاريف كتير، ما كنتش عندي إدارة مخاطر، وادخل في مشاريع اكسب كويس جدا جدا جدا، وهو عامل اخطاء تقوم مضيعه الفلوس، او اخطاء عشان احلها يكون فلوس.
ما كانش عندي الحتة دي. لما درست الحتة دي اتحلت، وانا ما اعرفش مين المواقف اللي حصلت في حياتنا ايام الطفل الداخلي عملتها لي. وياما قابلنا ناس كده، ولما بنتكلم في البيزنس في الشركات بنقول لهم انتبهوا للحتة دي. ادرس مخاطر، هتتعامل في بورصة ادرس مخاطر، هتتعامل في استثمارات ادرس مخاطر، هتدخل بيزنس ادرس مخاطر. لو انت بقى عندك وعي بالمخاطر فانت بقيت حاسب انت داخل فين، فانت بقيت عارف لما هتخسر كام. اللي بيدرس مخاطر عارف ان لو حصل خسارة، لو حصل زلزال، لو حصل بركان، اخر يخسر كام، فعمره ما يحصل له مصيبة. اللي مش دارس مخاطر بيتفاجئ بالخسارة فيتصدم لانه مش دارس، ما حطش كل الاحتمالات، ما حطش كل النقاط اللي هيعملها، ما حسبش انا بضرب ازاي. فبالتالي لما يكون دارس وبيحط الاحتمالات هيعرف يستثمر بقد ايه. اللي مش دارس مخاطر بيحط كل فلوسه في سله واحده بيخرب الدنيا. لما يحصل له خطر هو مش عامل حسابه دمر كل ممتلكاته. طب ليه؟ عشان مش دارس مخاطر. هذا مثال اهو. وكلنا عدم دراستنا للمخاطر ان ما حدش علمنا من اهالينا، وان هم كلهم كانوا كده، وياما اتزنقوا وياما اتحطوا في مواقف ياما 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 الا من رحم ربي. خلاص، على فكره مش معناه انه يكون فقير، ممكن يكون معاه فلوس بس بيتزنق برضه. ما هو مزنوق، في حد مزنوق في 4 5 جنيه، وحد مزنوق في 200، وحد مزنوق في 3 مليون، ما هو مزنوق برضه. وصل، ملهاش علاقه بالويلث، بالثراء، ليها علاقه بان انا محطوط في مواقف بسبب المال، لاني ما عنديش اداره مخاطر. وصلت كده؟ فمهم تبقى واخد بالك من الحته دي. النقطه الاخيره في الفهم او في الايجابيات لانك تفهم بقى موضوع الطفل الداخلي وتتعامل معاه صح. هتبدا الان دلوقتي بعد اللايف ده، بعد ما تفهمه من دلوقتي، لو ما خدتش حاجه غيره هتبدا الان في مرحله التشافي الحقيقيه، من غير ما تبقى عارف انت عامل ايه ولا تفاصيله عامله ازاي. من دلوقتي وانت بتسمعني التشافي هيبدا يزداد جوه، هيبدا يحصل دلوقتي لما غيرت معلوماتك وفهمتها، لما كسرت الطفل اللي انت بنيه ده وفككت صورته اللي انت كنت عايش اسير ليه ورابط نفسك بيه ده. وبالتالي هتبدا الان في مرحله التشافي والنجاح والتطور دون انتظار اي شيء او التعلق باي شيء او العيش في دور الضحيه. وهتبقى الصوره بالنسبه لك واضحه، وهتعرف تتعامل معاها ازاي بمشيئه الله. حلو كده؟ ده المفهوم او بصوره عامه موضوع الطفل الداخلي والمفاهيم بتاعته. هنتكلم في حته دلوقتي مهمه، هي عن انا بقى لو عندي صدمات من الماضي وعندي احداث من الماضي اتعامل معاها ازاي. ركزوا معايا، هعيد الجمله اللي قلتها في نص اللايف. لا يبقى جواك الا صوره، والصوره بتفاصيلها الوان وحركه والى اخره، مشاعر، صوت، خلاص، وفكره. المشاعر اللي الان بنتكلم عنها طاقه، ما هي المشاعر هي التجلي الحسي للطاقه اللي جواك. شفت بقى البوذيه اللي بقول لكم عليها؟ فانت كده بقيت بوذي بقى ولا هندوسي او ما اعرفش مين. فالمشاعر هي الاحساس بنوعيه الطاقه الموجوده حاليا، مش الموجوده بصفه عامه. خلاص كده؟ لان في حد عنده مشاعر سلبيه مكتومه فمش فاكرها ولا متألم بيها، والطاقه بتاعتها موجوده وبتاثر وهو مش واخد باله. خلاص؟ فالنقطه المهمه اللي عايز افهمها هي ايه؟ 1، انا دلوقتي ممكن مشاكل الطفوله او ظروف الطفوله ابقى فاكرها، او مش فاكرها بس حد قال لي عنها، او انا فاكر ان بابا او ماما كانوا بيعاملوني وحش، او كنت اتخطفت، او حد اذاني، او حد معرفش مين، بس التفاصيل نسيها. حلو، خلاص. اول خطوة لازم تعملها، انا متأكد ان ده خير وداخل اتذوق الألم عشان اكتشف هيطورني في ايه. ده اول خطوة، سواء انا افتكرت الموقف ولا ما افتكرتوش، انا في يوم من الايام اتحطيت في كذا كذا كذا، وده 1,000,000% خير. قل لن يصيبنا الا ما كتب الله لنا، واللي مكتوب ده ليا، حتى رغم انه حصل بسبب اللي انا عملته بس مكتوب ليا. ما هو الكلمه مش هيحصل لي اللي مكتوب، معناه ايه؟ لو عملت كذا يحصل لك كذا، وده اللي مكتوب، ولو عملت عكسه يحصل لك عكس، وده اللي مكتوب، والاثنين خير. خلاص، ده معنى كلمه مكتوب. زي انا في الكمبيوتر هضغط كليك يمين هيحصل لي اللي مكتوب، وهم كاتبينه وحاطين صوره عامله زي من زمان اصلا،
ده مفهوم مبسط كده المعنى اللي مكتوب، مش معناه انك مجبر، لا، معناها كل من عمل فعل كذا هيحصل له اللي مكتوب جزاء للفعل ده، وكل من عمل الفعل العكسي هيحصل له اللي مكتوب جزاء الفعل العكسي، وبالتالي انت تحاسب. خلاص كده؟ فالنقطة المهمة ان انا بقيت فاهم انه مكتوب ليا حتى لو سلبي، فهو ليا عشان ينمي حاجة جوايا، عشان يطور حاجة جوايا. فانا حاليا هبدأ استرجع المشاعر بتاعت الموقف ده واحسها وانوي اتذوقها. ده رقم 1. خلاص؟ ابدأ احسها وتذوقها بالوعي ده، انا ناويها. وتكون طبعا عملت قبل كده التمرين بتاع الجسد عشان تحس المشاعر وتهدي شدة العضلات او التشنج، بحيث تبقى ريلاكس. من علامات انك متقبلها انك ريلاكس وانت حاسسها، علامات عدم تقبلها انك متشنج وانت حاسسها. حلو. رقم 2، يا ترى ايه المعاني اللي انا حاططها على الموقف ده؟ هتطلع بلاوي. في الاول ممكن ما تعرفش، في الاول ممكن وانت بتطلع مش لاقي معاني. تقبل انك مش عارف. شوف، كله حياد، انا مش عارف، انا مش فاهم، ولكن مش عارف ايه المعاني، بس هي اكيد خير واكيد لمصلحتي. انت بتحط معنى ايجابي اهو، المعنى الايجابي ده لوحده هيعمل هيلينج اللي انت مش عارفه. مش مهم تبقى عارفه يا سيدي، خلاص. المتخصصين بيبقى عارف في الجلسه يطلعوا لك ازاي، بس انت مش متخصص، مش عارف، مش مشكله، ما تكلكعاش على نفسك. انا مش عارف، بس هحط معنى ايجابي، هي اكيد خير. هديك مثال في الحته دي. اي حد، ركزوا معايا عشان تبقوا فاهمينها وتبقى مبتسم كده. اي حد ما اتدربش على ازاي يعمل فلوس، وما اتدربش ازاي يعمل ريسك مانجمنت اللي هو اداره مخاطر، وما اتدربش ازاي ينمي رزقه، بيدعي ربنا برزق كبير وبمبلغ كبير، وما اتدربش يتعامل مع المال او يتحكم في مشاعره، استجابة للدعاء انك تهجم عليك مصايب تخليك تتعلم اللي انت مش عارف تتعلمه عشان توصل لدي. فانت حصل لك بسبب دعائك اصلا. في ناس بيتحطوا في ديون ويخسر مبالغ كبيرة جدا ويخسر ملايين ويخش في معاناة ويخش في وجع، عشان كل دي مهارات اللي بيعرفوا يعملوا فلوس. فانت دعيت بده فجالك ده، بس انت مش رابط الدنيا ببعضها ورحت متعامل مع المشكلة بمصيبة. طب انت يا عم، ده انت النهاردة بالظبط كده دعيت يبقى عندي عضلات، جالك جيم وجالك اجهزة، ما تستخدمها بقى، يلا عيشها. مش تقعد تعيط على الجيم ايه ده تقيلة قوي، يلا لا لا، عضلات ايدي، اوبا اوبا، عضلات رجلي، يا نهار اسود، عضلات بطني. ايه يا عم في ايه؟ انت مش دعيت بعضلات وتخش مسابقة كمال اجسام جالك الجيم، وكل جهاز منهم بينمي عضلة معينة. فانت دعيت ربنا برزق كبير جالك الجيم. حاجات في المشاعر، حاجات في الفلوس، ديون، مخاطر، ازاي تتعامل لما يبقى عليك فلوس مع حد وحد بيكلمك ومش عارف تدفع الفلوس وعمال هتهرب ولا هتواجه. اتعلم ده عشان تعرف تكبر، ما تعلمش ده مستحيل يجيلك فلوس. بس بسيطة. فاللي حاصل لك نتيجة دعائك اصلا، ومحدش واخد باله من الحتة دي. وبالتالي مهم تكون واخد بالك بقى ان انا ده حتى لو انا مش عارف ايه السبب او ايه المعنى اللي انا حاطه، فهو خير. اهدى بقى، مكتوب لي، كل اللي بيحصل مكتوب لي، بيحصل عشاني لفايدتي، مش بيحصل لي وانا بتقلق، بيحصل عشاني، مكتوب عشاني عشان يفيدني، مكتوب ليا يعني لإفادتي، مش ضدي ولا عليا. وصلت كده؟ بالعامية بقول، مش بقول بقى بيحصل لي، لا، هو بيحصل عشاني، ده بالعامية. بالفصحى بقى مكتوب ليا يعني إفادتي مش عليا. وصلت؟ لأن ليا وليا هنا بالعامية شبه بعض بس المعنيين مختلفين. خلاص؟ فمش بيحصل لي، لا، ما بيحصل لي كذا، لا، بيحصل عشاني كذا. لو تقولها بالعامية، أنا بيحصل عشاني كذا، أنا عشاني أبويا وأمي عملوا كذا، وعشاني اتحطيت في موقف ده، فتفضل عارف إنه عشانك يعني لمصلحتك. حلو؟ تقولها بالفصحى، قول مكتوب لي كذا، ليا مش عليا، مكتوب ليا كذا لمصلحتي، مش عليا، مش ضدي. فيبدأ عقلك يحط المعنى الإيجابي، فيبدأ الهيلينج ويبدأ الاستفادة ويبدأ الاستحقاق للخير. وصلت؟ دي مرحلة. المرحلة اللي بعد كده دي نقطة مهمة قوي قوي قوي، إن أنا أبدأ أفهم نفسي وقيمتها، وأبدأ أولا بالدراسة عن التسامح، عن المغفرة، عن إزاي أغفر للناس.
لانك عمرك ما هتعرف تغفر للناس لما تغفر لنفسك. فانا افهم المغفره الاول، فاغفر لنفسي وسامح نفسي ثم سامح غيري. دي كلها بروسيس لهيلينج من اي حاجه في حياتك، واحنا بنتكلم عن النهارده وانت لسه ما تعرفش ايه اللي حصل. خلاص هتبدا تجني ثمار. على فكره انت لو انت بس درست سامح نفسي، واول ما تقعد مع نفسك تسامح نفسك، والله هتبدا بعد الجلسه بتاعت تسامح النفس دي تحس مشاعر النعيم في ساعتها، وانت لسه ما عملش حاجه في الطفل الداخلي، بس انت بتسامح نفسك على الاخطاء ومتقبل الاخطاء اللي بتحصل ببساطه. بعد كده هبدا افهم اللي انا اقدر عليه من الطاقه. يا سلام لو تعمقت في الطاقه، لان كل اللي بيحصل من هيستوري في الماضي هو بيتحول لمشاعر اللي هي طاقه. كل ما هتنظف طاقه اكتر، كل ما الحاجات دي كلها، يعني لو 50,000 موقف فهو 50,000 كوبايه طاقه. الموقف بيتخزن جواك مشاعر. حلو، فرغت المشاعر دي هتفتكر الموقف من غير مشاعر. شكرا، هو حصل بس ما عادش فيه الطاقه، ما عادش فيه المشاعر. درست طاقه وعرفت تعملها كان بها. ما درستش طاقه، اشتغل في الاستغفار. مهم جدا، هو الاستغفار هو تنظيف الطاقه اصلا. معايا؟ وانا عامل فيه في فايل كامل اسمه سيكولوجية الاستغفار، ويمكن الفايل بتاعه ما نزلتلكوش، معلش يعني هنزله، بس انا عندي حاجات متراكمه كتير بخلصها حبه حبه وحاجه حاجه. هنزله ان شاء الله، انا عندي وعدي، بس الميعاد بس التوقيت هو اللي لسه ما حددتوش. حلو كده؟ فاشتغل في الاستغفار، نظف. الاستغفار اكبر منظف للطاقه كلها، اللي هي بتاعت الطفل الداخلي والطفل الخارجي والطفل اللي في النص. يلا يا سيدي، لانه بيفرغ كل الطاقات المتراكمه من اي حدث ومن اي موقف في حياتك. خلاص؟ لان خلي بالك، اي تاثير من اي حد عليك انت عملته جواك، معناها انت ظلمت نفسك وحطيت احكام وحطيت اشياء سيئة وعشت مشاعر، فانت عملت كوكتيل ذنوب. الذنوب دي الاستغفار بينظفها، وعملت كوكتيل سيئات على الاخرين، الايجابيات بتنظفها اللي هي حسنات. فاحنا خدنا الليفل اهو استغفار. طيب الليفل اللي بعديه ليفل توبة، اللي في الدين اسمه التوبة. يعني استغفار وتوبة بمفهوم الديني يحلوا اي مشكلة في مفهوم الطفل الداخلي. يلا يا سيدي، بس اعملهم بوعي. التوبة كلها متعلقة بالسلوكيات أو الأشياء اللي فيها أفعال بتتعمل تجاه الآخرين أو تجاه الأشخاص. معايا؟ تجاه حتى جسدك أو تجاه الأشخاص اللي حواليك. فالتوبة معناها زي ما شرحتها في سيكولوجية التوبة، أوقف الفعل السيء، ولما أوقفه لسه ما توبتش، ده خطوة من التوبة. عشان تكتمل التوبة نرجع وأعمل الحسن، كده اسمها التوبة اتعملت. والتوبة مش مجرد بغبغة بالبق زي ما بعض الناس يقول لك استغفر الله واتوب اليك، لا، انت كده ما عملتش حاجه خالص، انت كده بغبغت. يعني النهارده مثلا بقول لك اقفل اللابتوب، فانا لما امسك اللابتوب واقفله اسمها قفلت اللابتوب. قلت بقى قفلت اللابتوب ونضفته، اسمها قلت. انت ما قفلتش اللابتوب ولا حاجه. انا النهارده اهو مسكت الازازه، اقول لك افتح الازازه وفضيها، يبقى انا هقوم اعملها. لكن قعدت كده افتح الازازه وفضيها، افتح الازازه وفضيها، يا حبيبي انت لا فتحتها ولا فضيتها. فهي الاستغفار والتوبه افعال. لما تقعد للصبح استغفر الله واتوب اليك، انت ما عملتش حاجه، انت قلت. فده للاسف عشان كده كنت بهاجم موروث في الحته دي، وعامل فيهم الاثنين سيكولوجيتين طويلتين بالتفصيل بعمق يعني. فتوبه، ابدا اعمل احسان، ابدا تفنن انك تعمل حاجات مفيده للناس، حاجه تضيف لهم معلومه، تحسن لهم حاجه في حياتهم. وما اكثر الان يعني اكتر زمن يقدر حد يعمل فيه احسان هو الزمن اللي احنا فيه دلوقتي. يعني الحمد لله النهارده بعمل اللايف ده، النهارده معانا كام واحد دلوقتي؟ بسم الله ما شاء الله 9500 على اللايف، ولما ينزل يوتيوب شوف كام واحد هيشوفه بالملايين. فالاحسان ده بيوازن اي شيء سيء انت عملته في حياتك، وبالتالي بيعمل لك بالانس. ده قانون الحق الالهي. فانا لما اطلع اعمل احسان واعمل حاجه تفيد واقدم معلومه مفيده واقدم حاجه فيها نفع للي بيتفرج عليا وبتطور في حياته، احسان. يلا عندك قناتك وعندك افكارك وعندك اللي حواليك وعندك الجيران، وافضل احسان، احسان للمقربين، احسان لبابا، احسان لماما، احسان لزوجي، احسان لزوجتي، احسان لاولادي. ابدا اعمل احسان. كل ما نوعت وعملت احسان انت بتلاشي اثار اشياء سيئه في الماضي انت ما تعرفهاش اصلا، وبالتالي قانون استحقاقك بيتظبط عشان يمسك التراك الايجابي. وصلت؟ في حد مش فاهم بقى بيطلع يعمل اساءه ويعمل سيئات ويعمل كده، هو حر. هتلاقي دايما عايش في جحيم، ودايما عايش في معاناه، ودايما عايش في الم، وهو اللي اختار. فانت بتقرر وبتبدا تعمل احسان. بعد كده خلي بالك،
ان الاستغفار والتوبة مهمين عشان تستحق. لو انت رحت بعد كده تعمل جلسة، لقيت حد متخصص بقى ممكن يعمل جلسة، لقيت حاجة عميقة انت حاولت تتعامل معاها مش عارف، هنا دور بقى المتخصصين اللي بقوا بسم الله ما شاء الله منتشرين في العالم العربي. روح لحد متخصص وانت عملت اللي فات عشان تكون مستحق تستفيد من الجلسة. اقول لكم على سر، وده يعني ما بدأتش اعمله الا لما بدأت افهم موضوع الاستحقاق. من يوم ما فهمته غيرت حتى شكل الجلسات اللي بعملها. كنت زمان بقى متحمس بقى، وحد بيجي لي واعمل له جلسه واعمل له تنظيف ويحس بتحسن ويحس براحه، ويقوم خارج 4 5 6 7 ايام ولا كان حاجه حصلت. كنت بقى هتجنن، ده احنا عاملين حاجه رائعه مستحيل. ولاقي حد تاني اعمل له جلسه يطلع بسم الله ما شاء الله بقى متطور وحياته متظبطه وكله رائع وما عادش محتاج يجي تاني. فاكتشفت ان كله استحقاق. اللي مش مظبط استغفار وتوبة، يعني بيعمل سيئات وبيعمل أخطاء وبيعمل ذنوب، والله ما هيستحق يعيش نعيم لو أعتى أكبر حد في الأرض متطور ودارس، سواء طب سواء صيدلة سواء علم نفس سواء طاقة سواء أي شيء، ما يعرف يعمل معاه حاجة. اللي أنا قلته ده مختصر في آية: وجزاء سيئة بمثلها وترهقهم ذلة ما لهم من الله من عاصم ما لهم من الله من عاصم ما لهم من الله من عاصم كأنما أغشيت وجوههم قطعا من الليل مظلمة. ودول بقى اللي في الغيب بتلاقيه تايه بقى في الجلسات وتايه في الناس وتايه في الكورسات وعمال يجرب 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 ومفيش حاجة مفيدة. ليه؟ لسه بيعمل سيئات. عشان كده أكتر حاجة هتلاقوني اتكلمت عنها لما الناس بقت يا عم كفايه بقى كده، هم مش مدركين انا بقولها كلها ليه. السيئات، الاخطاء، انتبه للسيئات، غيبه، نميمه، كل ده احكام. هو ده اشهر سيئات في حياتنا مع الاشخاص: سرقه، حاجات مكركه تنزل، حاجات منسوخه، افلام مضروبه، كتب مسروقه، ما دي كلها سيئات. كل ده هو المسبب لانك تعيش سيئات وعيش الم. لو انت ما ظبطتش ده ما حدش في ما له من الله من عاصم. انسى. وصلت؟ وبالتالي مهم جدا حته ان اكون بستغفر، حته اكون بتوب، دي مهمه قوي قوي قوي. وخلي بالك عشان برضو ما تاخدش الموضوع يا كله يا بلاش، يا ابيض يا اسود، لا. انت اول ما تبدا تنوي انك تبدا تحسن وتطور، انت في تراك التائبين دلوقتي. فخلاص ما تضخم، ما يجيلكش طبعا اوبا ده انا عامل 500 الف حاجه فلازم اقعد كلها اوقفها. يا عم في ايه؟ ابدا بس التراك واهدى كده واستهدى ويعني استهدى بالله وبالراحه. هتلاقي الثمار بدات تطلع من اول عمل ايجابي انت عملته. وربنا ادرى بيك وادرى بمرحلتك في الوعي وادرى بوعيك عامل ازاي ومعلوماتك، بس ابدا بنيه صادقه بس وشوف اللي هيحصل في حياتك. وصلت؟ انا مهم اكون شايف دول. المرحله اللي بعد كده بقى زي ما قلنا اروح لمتخصصين واقعد ادرس عشان ابدا ازود اللي انا ما عرفتش اعمله او اللي انا عاوز ابدا اتعمق فيه اكتر لاحسان بقى وتطوير. انا بقيت رايق دلوقتي وبسم الله ما شاء الله عمال بدات اجني ثمار. ركز معايا، بدات اجني ثمار، بدات الاقي روائع، فانا رايح ازود. لكن لسه مش لاقي حاجه والدنيا خربانه، لا، يبقى انت ما اشتغلتش في اللي انت بتعمله. عشان كده بقول لكم لما درست المواضيع دي بقيت بقى خدت قرار في الجلسات، لما يبقى حد محتاج يتعمل له جلسه قويه اقول له انا هوجع نفسي ليه وهوجع دماغي معاك ليه؟ اعمل كذا واعمل كذا واعمل كذا وتعالى لي. لما يبدا يعمل هو ويسعى هو، وانا اشوف بحكم دراستي بقى في الموضوع الاستحقاق ان هو بدا يعمل حتى ولو بوعيه البسيط، ما عملش بعمق بس اشتغل وسعى، اذا اللي انا هعمله له هيضيف. ما هو اعمل له جلسه من دي، راح واتدلع اقول له شكرا روح اعمل كذا او ما عادش تيجي تاني. يعني في ناس ببلغهم لما يكلمكم خلاص شكرا. ليه؟ هو جاي عايزك انت اللي تعمل له. يا عم انا مش ساعات بقول لهم كلمه كده ساعات بتزعل بس هي حقيقه. انا مش شغال لك مكنسه، مش شغال لك انا مقشه بنضف لك، مش خدام عندك عشان انضف لك. انت نظف نفسك الاول هاجي اكمل لك. انا عندي معلومات تنظف بس انا مش خدام عندك ولا مش شغالك ولا مش مكنسه. انت عمال تعبي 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 وتجي انا اعمل لك تنظيف ليه يعني؟ مش كده. اتعلم الاول الاساسيات وانا عندي خبره تساعدك في ده. هضيف لك خبره عندي توفر لك وقت، بس ابدا الاول. انت طور نفسك الاول، ابدا استحق التنظيف الاول، ابدا استحق انك تبقى حياتك متظبطه الاول. مش عايش في دور الضحيه وعايش في الم وبتعمل سيئات وبتعمل اخطاء وجاي عايز تبقى حياتك زي الفل. لا، انتبهوا من الحته دي وانتبهوا للنقاط دي كلها، هتلاقي باذن الله كل حاجه بقت متظبطه وماشيه باروع ما يكون. طيب
هناخد اسئله سريعه من الاسئله اللي جت من الناس. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله بسم الله بسم الله. طيب، في حد او لقيت سؤال مكتوب من كذا حد. شوفوا، مسكنا لب جذر من جذور المشكله اهو. كذا حد كاتب وانا بجري في التعليقات دلوقتي مش عارف اسامح. ازاي اسامح؟ اقرا، ابدا ابحث، اتعلم. ده الف ب ت ان انا ابدا اظبط من جوه. خلي بالكم، هقول لك خطوات مهمه تساعدك في التسامح، ولكن هي الموضوع مش عن التسامح. يمكن في يوم من الايام اعمل حاجه عنه ان شاء الله. يمكن بس يبقوا فكروني بعد كده اعمل حاجه بعمق عن موضوع التسامح. خلينا نسميها سيكولوجيه العفو ان شاء الله. النقطه المهمه ان انا مش هقدر اسامح الا لما اكون مقر ان كلنا سواء. ده لو هسامح غيري خلاص كلنا زي بعض، عندنا الايجابي وعندنا السلبي. فده رقم 1. رقم 2، اوعى تحط حكم. لن تستطيع ان تسامح حد حاطط عليه حكم. يعني ما ينفعش جوزي الشديد الغبي اسامحه. انت حاطه انه غبي وشديد، هتسامحيه ازاي؟ ما هو هيفضل غبي طول حياتك. ليه حاطه الحكم ده؟ جوزي القاسي الضلالي اسامحه. هتسامح زي ما انت حاطط احكام اصلا. او مراتي الغبيه النكديه، هتسامحها زي ما انت حاطط الاحكام دي معايا؟ جوزي النكدي اللي مطلع عيني اللي ما ليه. فرقم 2 اشيل الاحكام. ده رقم 2. رقم 3 ودي مهمه جدا عشان تعمل التسامح، تعمل انك تغفر للناس وتسامحهم، ان ابقى عارف ان مش هو اللي عامل لي، مش هو السبب، انا السبب. لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين. فيا رب انا عملت حاجه استحقيت منك يا رب انك تجيب لي ايذاء عن طريق فلان، فهو رسول منك يا رب، مش هزعل منه. انا عملت حاجه وده جزائي منك يا رب عن طريق فلان. فانا بقيت مدرك ان كل اللي بيحصل في الحياه هو من ربي، بس عن طريق اسباب. السبب ده ممكن يكون فيروس، ممكن يكون بكتيريا، ممكن يكون شخص، ممكن يكون ايا كان، بس هو عن طريق ربي. قل كل من عند الله فما لهؤلاء القوم لا يكادون يفقهون حديثا او يفقهون قولا. بس نسيت الايه معايا. وبالتالي مهم جدا اكون واخد بالي انه عن طريق من ربنا، ولكن بسبب شيء انا عملته. ظلمت نفسي، اسأت، عملت سيئة، فالجزاء جالي من الله. ما كله من الله، بس انا لما اعمل ايجابي بيجي لي من الله، بعمل سلبي بيجي لي من الله. قل كله من عند الله. خلاص. وبالتالي مهم اكون واخد بالي بقى ان انا بيجي لي من عند الله ازاي. ربنا سبحانه وتعالى يعني بينزل بنفسه يوم معذبني ولا بيجي بالاسباب؟ بيجي بالاسباب. فده اللي حاصل. يبقى السبب ده ابقى واعي، ركز معايا، لاحترامه لانه من عند الله، وابدا ابحث في الموضوع ده. خلاص. طب نفترض ان السبب ده حد بيعمل ايذاء دلوقتي وبيعمل مشكله كبيره. مهم تاخد خطوات للدفع الايذاء ايا كان بقى، بحسب ما ربنا قال في القران ومن اعتدى عليكم فاعتدوا عليه. ممكن حد يبقى جاي يضربك، فانت ممكن تضربه وتاخد دفاع عن النفس، بس انت بتدافع وواعي. يعني خارج، خلي بالكم اللي انا بقوله ده قد يكون وانا بشرحه صعب ومبالغ فيه، وانا في يوم من الايام كان صعب ومبالغ فيه بالنسبه لي. وبعد ما بدات اجرب مراحل تسامح كتير بقى اكثر سهوله دلوقتي. ان انا وانا باخد اكشن تجاهه او بدافع، مفيش غل ولا رغبه في الانتقام ولا رغبه في الايذاء والوجع. انت بتعمله في حاله دفاع وانت من جوه انت اللي خليتني اعمل كده. ما انا لو انت ما وقفتش انا هعمل كده. انت وضعني في موقف ان انا عايز ادافع لانك مش هسيبك، فانت هتخليني اعمل كذا كذا كذا، فانت اللي مخليني اعمل كده. وبالتالي بسبب الاعتداء بتاعك انا هعمل دفاع. ولما هعمل دفاع لاني مسؤول عن اللي بيحصل في حياتي، مش هسمح يحصل لي ضرر من عندك، فهاخد اكشن. وصلت؟ لان بعض الناس فاكرين بقى ان التسامح معناه انك تبقى اهبل. لا بالعكس، والا حد يجي يعتدي عليك خلاص شكرا بقى، ده يبقى كده مفهوم مضلل. انا في اوقات معينه هاخد اكشن فيها، وهاخد احيانا مواقف صارمه فيها. فانا وانا بعملها ابقى في حاله ان انا يعني
بعيد عن حالة الغل، بعيد عن حالة التصنيف، بعيد عن حالة الأحكام. ولو هو وقف اللي بيعمله أكون متسارع لحالة التسامح، متسارع لحالة المغفرة، متسارع لحالة أن أنا بكون يعني بصفح وتقبل أخطاء الآخرين. فكل ما تكون واخد الخطوات دي بالراحة، خطوة خطوة خطوة، هتقدر بسهولة جدا تعمل حالة التسامح. دي كانت إجابة سريعة. خلينا نشوف كده تاني. بسم الله، في حد تاني عنده أسئلة أو لأ؟ بسم الله الرحمن الرحيم. طيب، في بعض الناس من اللي بيظلموا النفس، حد بيقول انا ظالم نفسي ظلمه كتير قوي. انا عامل تامل زمان في حلقات سيلفيديو اسمه تامل الحريه، انا اسف يا نفسي. ده تامل مهم قوي قوي قوي، هيفيدك جدا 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 في صوره كبيره للتعامل مع نفسك في المرحله اللي انت فيها كنت ظالمها، او كنت بتضغطها، او كنت بتكبتها، او الى اخره. وبالتالي مهم جدا انك تستفيد منه. هيساعدك، موجود على اليوتيوب، اسمه من حلقات الفيديو تامل انا اسف يا نفسي. في حد تاني؟ بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله بسم الله بسم الله. في حد كاتب اهو: بصراحة المعلومات اللي خدتها عن الطفل الداخلي خلاني عارف اعمل كنترول على تصرفات بحسها احيانا مبالغ فيها، بترجعني الاسباب الحقيقية واكون فاهمة وفي حالة وعي. حلو. انا مش عارف بقى المعلومات دي خدتها من عندي دلوقتي ولا من حد تاني. رائع. عشان كده بقول يا جماعة، انا اديت لك دلوقتي اساس واديت لك معلومات، وانت بتسمع بقى اللي بيتكلم في موضوع الطفل الداخلي، ابدأ شوف بيوجهك لدور ضحية ولا بيديك معلومات لزيادة الوعي بان انا المسؤول، والموضوع افكار، والموضوع ازاي كنترول الفكرة فتعامل مشاعر وصل لحالة الرضا. لان عارفين في حاجة خطيرة جدا. واحد كاتب واحد كاتب: انا من كتر ما مدربين كتير بيتكلموا على الطفل الداخلي قلت هو ايه الطفل اللي لسه طفل من يوم دي، ومش ناوي يكبر، هيفضل طفل طول عمره، ما يكبر بقى ويريحنا بقى، يخرب بيت ما اعرفش مين. المهم عجبني التعليق ده. المهم، فاللي انا اقصده، ركز معايا كده، ناس كتير من جواهم بيحبوا كل ما هو جديد. خلاص، فبدل ما اقول لك فترة من فترات في مشاعر صدمات في الطفولة وازاي اتعامل معاها، هي نفس المعلومات تقوم متقدمة بشكل الطفل الداخلي. هي ممكن تكون متقدمة بالتنظيف، هي ممكن تكون متقدمة كل مرة بيطلع اسم شيك، لكن هنبص على الروت هتلاقيه هو واحد: أحداث في الماضي رفضتها، فلما رفضتها عملت لك إيذاء، لو تقبلتها هتتشافى. ده التأويل بتاع كل حاجة، اللي هو إرجاعه لعوامله الأولية. المسميات بقى اللي بتطلع كل شوية، للأسف بعض الناس بيحبوا الأسماء المبهرجة، فانتبه من الحتة دي، تبقى عارف ترجع كل حاجة لعواملها الأولية، هتلاقي الدنيا بقت سلسة وبقت بسيطة بمشيئة الله. كتر التعمقات دي وانت مش مستعد هيتوهك ويلخبطك، وممكن تبقى انت اصلا عارف المعلومات بس دخلتها بمسميات تانية. يعني الطاقة هي طاقة، مدارس الطاقة كلها بتتعامل مع الطاقة، ولكن كل حد تعامل معاها بطريقة معينة وراح مسميها اسم معين، فشوية يسموها كذا وشوية يسموها كذا، وتلاقي مسميات جديدة كل شوية، والموضوع ده مش هينتهي. يعني النهاردة إذا في حاجة اسمها ريكي، حاجة اسمها برانا، حاجة اسمها ثيتا، حاجة اسمها كذا، كمان 5-10 سنين هتلاقي فيه 4-5 مسميات مختلفين، كمان 10 سنين هتلاقي 4-5 مسميات مختلفين، وكلهم في الآخر طاقة. وصلت كده؟ كلهم في الآخر بيتعاملوا بنفس الطريقة، بس الناس بتحب كل ما هو جديد. العربية هي عربية، خلاص، في موتور، في دركسيون، في فرامل، في بنزين، في أبواب، في شباك، هيها. ولكن كل شوية حد يعمل بقى حاجة يسميها مرسيدس، حاجة يسميها بي ام، يحط شوية تفصيلات، كل بس هي في الآخر عربية. خلاص كده تبقى عارف ان كله في الآخر عربية، الأساس واحد وفي تفصيلات بتتحط بقى. فانا بقيت فاهم ده عشان ما تشتتش. اعرف الاساسيات عشان لما تيجي تبص على التفاصيل الزياده تشوف بقى التفصيله دي انا محتاجها ولا لا. مش تقعد تجري ورا كل ما هو جديد. انا محتاج في عربيه مثلا حطوا فيها واي فاي، محتاجها ولا لا؟ في عربيه بتقف لوحدها لما اللي قدامك يقف، محتاجها ولا لا؟ في عربيه كذا، وكل ده انواع واشكال. في عربيه بتعمل الشكل ده، انا محتاج الشكل ولا لا؟ محتاج شكل ولا محتاج قوه؟ ولا محتاج صغيره ولا محتاج كبيره؟
هي كلها تفصيلات. فزي ما بيحصل كده في المجال المادي بيحصل كده في مجال الطاقة أو في مجال الوعي، تفاصيل. وهقول لك قاعدة خطيرة كمان، وزي ما في ناس بتتكلم إيجابي في ناس بتتكلم سلبي، فأنت حر. الناس اللي بتتكلم إيجابي هتسمع المفيد وتاخده، واللي بيتكلموا سلبي اللي بيهاجموا الطاقة هياخدوا اللي بيتكلموا سلبي ويهاجموا الطاقة ويفضلوا طول حياتهم كده. زي ما في ناس النهارده بيهاجموا الإسلام مثلا وبيروحوا يشوفوا طيارات من الإسلام بيعملوا حاجات غلط ويهجموا على الإسلام كله من الطيارات دي، هتلاقي برضو ناس بيوقفوا على معلومات غلط عن الطاقة ويهاجموا المجال كله. المعلومات دي هو الوعي واحد والأفكار واحدة، وكل اللي بيحصل في الحياة مستمر طول الأعمار البشر، ولكن أشكالها مختلفة. النهاردة طاقة، زمان كانت مع الآلة الكاتبة، زمان كانت مع العربية في ناس كفروها، زمان كانت مع ال الأسماك في ناس كانوا بيعتبروا كانوا بيحرموا الجمبري معايا لما شافوه معايا، وهكذا. والأسماك كانوا في ناس بيخافوا منها. فاللي بيقرأ في المجال بتاع الوعي ومجال تطور البشر بياخد باله إن كل المرحلة واحدة، اللي بيحصل كعوامل أولية واحدة، ولكن مع تشكل والتجدد هو ده اللي بيلخبط الناس. فانت كن واعي للاساسيات. يمكن عشان كده من فضل ربنا سبحانه وتعالى لما الواحد درس الكلام ده، لما جيت اعمل الكورسات الاكاديميه عملتها منهج عشان ما تشتتش نفسك. خد بالراحه. منهج اسمه النعيم بيبدا بقوه الكلمه والتفكير، تطبيقات الجذب، اختراق المجال الطاقي، طاقه الحياه والشفاء الذاتي، قوانين الاستحقاق. خلاص انا ماشي بمنهج، منهج الحياه الطيبه المتعلق بقى بالحاجات اللي هي بيسموها سوفت سكيلز، موضوع الامان التام، التعاملات، شريك الحياه. فانا ماشي بمنهج، فانا واخد الحاجه خطوات تدريجيه. اللي داخل على اوبن بوفيه هو مش واخد باله ومش فاهم ياكل ايه قبل ايه، هو اللي بيشتت نفسه. فاهدى، خد الدنيا تدريجيه، ما تستعجلش. هقول جمله بقى اختم بيها. بنسبه كبيره من اللي انا بشوفه في الجلسات مع الناس ان اكتر المعلومات المناسبه تفيدك في اللي انت فيه دلوقتي انت عارفها بس ما بتطبقهاش. يلا يا سيدي، هعيد الجملة تاني. من اللي انا شفته في الجلسات وبقابله مع الناس، اكتر معلومات هتاخدك، مش هتخلصك 100%، بس هتاخدك وتعمل لك نقلة تطورك وتاخدك لمرحلة اعلى تستحق بيها انك تعرف حاجات تانية، او تعرف تعمل جلسة، او تعرف تاخد كورس معايا موجودة عندك بس انت ما طبقتهاش. والمفاجأة ان في ناس ممكن يقوم دافع واخد كورس والمعلومة عنده وهي حلها، هي حل اللي هو فيه، بس هو لازم عم يدور على الجديد، ولازم ما يبص كده هو ما قالش حاجة جديدة. هو ايه الجديد؟ ما انا عارف. اوكي، ما انت عارف، يخرب عقلك. طب ما انت ما طبقتهاش ليه؟ يعني انت قاعد النهارده عارف ان انا المفروض لما اجي اشرب اعمل كده واعمل كده واعمل كده، وقاعد عطشان، وانا عطشان انا زوري باظ، انا حلقي ناشف عايز اشرب. يا عم في حاجه اسمها ازازه ليها غطا، الغطا بيتفتح باللف، هتلف وهتفتح. ما بيقولش معلومه جديده، ما انا عارف المعلومه دي، انا عطشان. يا عم تعمل معلومه انت عارفها وطبقها اهو وشربت. في ناس كده كتير يقول لك ما انا عارف المعلومه دي. ما انت عارف يا فرحتي. وبالتالي مهم جدا تكون واخد بالك من المعلومه دي. ربنا يجعل كل ايامكم جنات ونعيم. يا رب اكون غطيت موضوع الطفل الداخلي بصوره واضحه. مهم تبقى لما اسمع من الناس. انا قلت وجهة نظري، ما حدش بيحتكر الصواب ولا الحق. ده دوري امام ربنا، اوضح الاشياء الايجابيه، اوضح الاشياء السلبيه. وشوفوا بقى من نعمه ربنا ان انا قلت كل اللي عايز اقوله من غير ما اجيب سيره حد ولا كتاب حد ولا اقول كلمه على حد، لان انا مش دوري اتكلم على اشخاص. كل الناس محترمين، ولكن انا بتكلم في معلومه. ده الاختلاف، ده اللي ممكن يبقى خطا، ده اللي ممكن يبقى كذا. وعلى فكره، وانا عشان يعني تنتبه ليها، انا اصلا ما ينفعش احكم على حد، لان كلنا اللي بيحكم على حد ده معناه ان انا شايف نفسي احسن منه. لا، انا ممكن احكم على معلومه. وعلى فكره ممكن اقول لكم دلوقتي معلومه انا شايفها غلط، ويبقى هو عنده معلومه اعلى مني بس انا مش واخد بالي. عشان كده بقول لك اسمع لكل الناس دايما، عشان تبقى عندك وعي. اسمع من ده واسمع من ده واسمع من ده، هيتكون عندك منظور اعلى، منظور اسمى. ما تحتكرش المعلومات عند حد، ما تفكرش ان حد محدد هو محتكر الصواب. ده اكبر خطأ. وصلت كده؟ واللي عاوز يخلي حد يحتكر، ركز في الحته الدقيقه دي، اللي عاوز يخلي حد يحتكر الصواب هو اللي بيحذر من الناس.
لو انا طلعت جبت اسماء معينين وقلت لك ده غلطان عشان كذا وكذا وكذا، يبقى انا كده بقول لك قال انا اللي فاهم وبسمع مني. فاحذر من اللي بيعمل كده لانه بيكون مخطئ. ربنا يا رب يجعل كل ايامكم جنات ونعيم على الدوام. كنا في هذه الفترة الجميلة، احنا كده قعدنا كام ساعة؟ 3 ساعات وشوية. ربنا يا رب يجعل الفايل ده يعني مفيد لكل الناس بحسب نيتي اللي كنت أقصدها. ويا رب يجعل كل أيامكم جنات ونعيم، وتبقوا عايشين بالطفولة ببراءة بروقان، وطلع الطفل اللي جواك وخليك حقيقي. ممكن يا مخرج بقى لو عايز تطلعها دلوقتي تطلعها حتة كده منها خليك حقيقي، نختم بيها اللايف الجميل ده. خليك حقيقي، خليك حقيقي، خليك حقيقي، خليك حقيقي، ما تبقاش مثالي في كل حاجة في كل وقت. خليك حقيقي عشان هيجي اليوم عليك وتقول زهقت. خليك حقيقي، ما تبقاش مثالي في كل حاجة في كل وقت. خليك حقيقي عشان هيجي اليوم عليك وتقول زهقت. ليه هتجاملهم وتضر نفسك وتلاقي همك خانقك وحبسك؟ خليك حقيقي، ما تبقاش مثالي في كل حاجة في كل وقت. خليك حقيقي عشان هيجي اليوم عليك وتقول زهقت، وتقول زهقت. خليك حقيقي، بطل تمثيل، شيل الماسكات، هتأثر على نفسك مسافات. ما تركز مع نفسك وخلاص، مين فينا بيرضي كل الناس؟ خليك حقيقي، ما تبقاش مثالي في كل حاجة في كل وقت. خليك حقيقي عشان هيجي اليوم عليك وتقول زهقت، وتقول زهقت، تقول زهقت. جواك في طفل انت مكتفه نفسه يعيش حر، انت مخوف وانا عايزة الناس يصرخوا يهتفوا. مش هرضي الناس ولا هتجمل، يلا مش هرضي الناس ولا هتجمل تاني. مش هرضي الناس ولا هتجمل، مش هرضي الناس، مش هرضي الناس ولا هتجمل. مش هرضي الناس. طول ما انت بسيط كله هيقبلك، السيف بيبان كدبه ويقتلك. شوف حاجة تفيد، شوف مستقبلك، انجح وامشي المشوار كمل. مش هرضي الناس ولا هتجمل، مش هرضي الناس، مش هرضي الناس، مش هرضي الناس ولا هتجمل. خليك حقيقي، خليك حقيقي، خليك حقيقي، ما تبقاش مثالي في كل حاجة في كل وقت. خليك حقيقي عشان هيجي اليوم عليك وتقول زهقت. خليك حقيقي، ما تبقاش مثالي في كل حاجة في كل وقت. خليك حقيقي عشان